والمخرجات إن شاء الله اللي استفدتم منها بإذن الله. طيب نبدأ بسم الله وعلى بركة الله، من التسجيل بدأ. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بنرحب بحضراتكم في اليوم الثاني من برنامج تدريب المدربين. سعدنا وتشرفنا فيكم خلال اليوم الأول. وما شاء الله يعني كان حجم التفاعل وحجم النشاط اللي أبديتموه وأظهرتموه كان كبير. والدليل ما شاء الله يعني نجد الآن مشاركات حضراتكم من خلال البادلت بتوضح هذا الشيء. فنجد ما شاء الله منكم من رفع بعض الأنشطة، آه، ومنكم أيضا من نفذ على طول كورس على المايكرو كورس جنريتور. وهنشوف الآن يعني أعمال حضراتكم. وطبعا سعدنا بالأمس بالأخ فراس والأخت ندى، فهم يعتبروا ستارز اوف ذا فيرست داي، هم نجوم اليوم الأول، وإحنا شاركناهم هذه التهنئة بشهادة شكر بسيطة كده على جروب الواتساب. ونتمنى إن شاء الله أن يكون في نجوم يعني نفس نجوم الأمس هم نجوم اليوم، بالإضافة إلى نجوم منافسين آخرين إن شاء الله، حتى يكون في عملية يعني إن شاء الله تنافس على الخير. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. طبعا يعني خلينا كده نشاهد ونملي عيننا ونفرح بمنجزات حضراتكم. أول شيء بنشكر الأخت أروى السلمان، مباشرة ما شاء الله نفذت على ميني كورس جنريتور، نفذت برنامج وشاركتنا إياه. فأتمنى يعني إن احنا كلنا كده نعطي ستارز للأخت أروى، ونعطيها كومنت تعليق تحت المنشور تبعها على البادلت. خليني أشارككم رابط البادلت، وإن كان المفترض إن خلاص إحنا حفظنا الرابط ومحتفظين فيه، ما يحتاج إن أنا أشاركه. بس نفس الشيء برضو أنا بحب إن أنا أشاركه مع بداية كل يوم. هذا هو الرابط على جروب الواتساب، وأيضا بشارككم إياه في التشات بوكس. لان يبدو لي ان في اخ بدر منضم الينا اليوم جديد، بنرحب فيه، وان كان هو لسه ما زال على الطريق يوصل بالسلامه، نقول السلامه اولا. ولكن بنشارككم رابط البادلت على اساس الاخ سلمان لسه داخل اليوم. ولكن الناس اللي معنا من الامس خلاص يعني امورهم تمام. اتمنى ان احنا ندخل كده ونشارك الاخت اروى فرحتها، ونفرح معها، ونعطيها كده يعني بوزيتيف كومنت كده ايجابي لو تكرمتم. هذا هو المنشور تبع الاخت اروى. خلونا الاول نستعرض كده الميني كورس تبعها بشكل سريع، اللي هي سوته بنفسها، عن اهميه مهارات القياده في بيئه العمل. زي ما حضراتكم شايفين الميني كورس فيه عباره عن ايمجز تعبيريه، وايضا تكست بيتكلم عن اهميه مهارات القياده في بيئه العمل، من تعزيز التواصل وتحفيز الموظفين واتخاذ القرارات الصائبة، وبناء الثقة والاحترام وإدارة التغيير، وتطوير المهارات الفردية، وتعزيز الابتكار والإبداع. وإذا حبينا إن احنا نستمر مع الكورس بعد ما قرأنا هذه، بنضغط على كلمة استمرار، ثم نأتي إلى شرح تفصيلي لكل نقطة من النقاط. وهكذا محتويات الكورس نقدر نستمر فيها من خلال الضغط على كلمة استمرار، أو من اختيار الموضوع من على اليسار زي ما هو ظاهر أمام حضراتكم كده. من شريط الأدوات نقدر إن احنا نختار الموضوع المستهدف قراءته أو الاطلاع عليه. فتعلمنا من استخدام أداة ميني كورس جنريتور ازاي ان احنا ممكن نخصص الدورة التدريبية والمحتوى وفق لاحتياجات المتعلمين او المتدربين. نشكر الاخت اروى، اتمنى ان احنا نشكرها الان ونعطيها كده تشجيع وتحفيز. ما شاء الله عليك يا اخت اروى. أو عفوا. انت يا اخت اروى احسنتي، وننتظر الافضل.
أنا شايف ما شاء الله يعني أربعة من حضراتكم أو ثلاثة غيري أعطوها نجوم، ويعني أيضا منكم من علق. أتمنى الكل يعلق. لو إحنا الآن معنا في القاعة يعني 15 مشارك، أتمنى نشوف 15 تعليق إيجابي. لو تفضل. أيضا كنا شاركناكم بالأمس يعني أهم ما تعلمته في اليوم الأول. هنا بنقول مراجعة أبرز النقاط التي تم تناولها خلال اليوم التدريبي الأول. هنا محتاجين من حضراتكم إنك تذكر لي الشيء الجديد الذي تعلمته في اليوم التدريبي الأول في تعليق هنا. اتفضلوا مع حضراتكم 3 دقائق على هذا المنشور. ما هو الشيء الجديد الذي تعلمته في اليوم الأول؟ طبعا يعني ممكن تكون تعلمت أشياء كثيرة، ولكن إحنا بنركز على الشيء الجديد اللي أنت تعلمته خلال اليوم الأول في هذا المنشور. لو تكرمت إضافة تعليق، ويا سلام لو نكتب اسمنا بعد التعليق إذا كان يعني اسمك ما هو ظاهر. إذا مش حابب تكتب اسمك اتس اوكي. ما هو الشيء الجديد الذي تعلمته في اليوم التدريبي الأول؟ أضف تعليقا حول الشيء الجديد الذي تعلمته في اليوم الأول. ولا يا باشمهندس محمود، قدرنا نضيف لك شيء جديد بالأمس. دي شهادة نعتز فيها. الله يسعدك ويبارك فيك. أيضا أخ ثامر بيقول استفادة من برنامج الذكاء الاصطناعي في إعداد برنامج التدريب اللي هو الميني كورس، يعني ميني كورس جنريتور. جميل. يعطيك العافية أخ ثامر. الله يكرمك يا أخ بدر. شكلك بتحب القصص وراعي قصص. خلاص هنعطيك قصص على قد ما نقدر طالما القصة عجبتك. إن شاء الله يديك تشوفها كاملة وتستكمل معنا بإذن الله. آه ما شاء الله. والأخ ثامر فعلا عمل كهوت وأضافه على البادئ. ما أنا آه هرجع طبعا للأعمال اللي تمت. أنا بس رجعت العمل واحد فقط من الأعمال اللي تمت، ولكن أكيد يا أخ ثامر بنرجع وبنعطيك تقييم الآن. بارك الله فيك، حسنت. الأخ ثامر فعلا يا جماعة عمل كهوت تقريبا يعني في زيرو تايم، يعني أول ما خرجنا على طول طبق كهوت. هذا هو عمل تدريب على كهوت، ويعني بيدعونا طبعا ان احنا ممكن يعني نجرب معاه، يعني ممكن ندخل معاه ونشوف. فاتح من عندك يا اخ تامر. طيب يبدو ان الاخ تامر مشغول او كده. مفيش مشكله، بس نشكر طبعا الاخ تامر ونعطيه 5 ستارز ونقول له احسنت يا مبدع. وفضل امرا يعني شاركونا ايضا يعني تغذيتكم وتشجيعكم للاخ تامر بعد اذنكم. طبعا انا سعيد بالاخت اروى ان هي ايضا بدات تتعرف على بادجت اكثر وبدات توظف الالوان. بس انا استاذنكم، اليوم الاول منشوراته كانت باللون الابيض، اليوم الثاني هنجعل منشوراته باللون الاحمر. احنا عندنا اليوم الاول ابيض، اليوم الثاني احمر، اليوم الثالث اصفر، اليوم الرابع اخضر، اليوم الخامس والاخير حيكون لونه ازرق.
وانا منشوراتي، انا مدرب الدوره، في اي يوم بنفسجي. تمام يا اخواني يا اخواتي، عشان تكون الالوان واضحه ومفهومه بالنسبه لنا. اوكي. فاحنا منشورات اليوم هيكون لونها احمر. اوكي. يعني مثلا الاخ عبد الله الان شاركنا منشور. ايوه يا سلام، على طول الاخ عبد الله ما شاء الله عليه استجاب. رائع جدا، ممتاز، جميل. يعطيك العافيه اخ عبد الله. الاخ عبد الله بيتكلم عن اهم الاشياء اللي تعلمها بالامس، اهميه وكيفيه تحديد احتياجات التدريب. طيب، نرجع للمنشور الأساسي والرئيسي اللي أنا منتظر الإجابة من حضراتكم فيه. اذكر شيء وحيد جديد أنت تعلمته بالأمس. فذكر الباشمهندس محمود جمال مشكورا اللي هو الميني كورس جنريتور، كانت جديدة بالنسبة لي. شكرا جزيلا لحضرتك، بارك الله فيك يا باشمهندس. الأخ ثامر بيقول الاستفادة من برامج الذكاء الاصطناعي في إعداد برامج التدريب. وأنت لسه شفت حاجة يا أخ ثامر؟ اصبر علي، ده احنا لسه بنسخن. أبو محمد مدربنا القدير في المالية الخبير بيقول تعلمنا من الوقت اللي كنت فيه موجود منصة بادلت، جميلة للتفاعل بين المتدربين، ومنصة كويزز ممتازة أيضا، وفكرة الشهادات للمتفاعلين محفزة. يعطيك العافية يا أخي هشام، ده كده أشياء كثيرة. بارك الله فيك. الأخت أروى تعلمنا واستفدنا الكثير ونهلنا من علم الدكتور محمد. أبرز ما تعلمته استخدام تطبيقات الذكاء الاصطناعي في مجال التدريب. يعطيك العافية يا أخت أروى، هذا من طيبك. الأخ سعد عزيز القاسمي برنامج الذكاء وأسلوبكم يا دكتور شيق، توصل المعلومة. هذا من كرمك يا أخ سعد، الله يسعدك ويبارك فيك ويحفظك. جميل جميل، أنا سعيد جدا وأتمنى أن يكون عندي عدد مشاركات بعددنا جميعا. ما تبخلوش علينا يا جماعة. بذكركم كل ما هتتشارك معايا، كل ما هتكون مشاركاتك دي علامات في دماغك هتتذكر بيها الكورس حتى ولو بعد سنوات. وده يعني انا بعتبر، انا شخصيا لما اخذت تدريب المدربين كان اهم كورس في حياتي، اهم دوره تدريبيه في حياتي. فمهم جدا ان انا اساعد نفسي خلال هذا البرنامج بالذات، ان انا اضع في راسي علامات بارزه ما انسى فيها ابدا، لا حرف ولا سكنه ولا كلمه ولا اشاره ولا ايماءه حصلت في الكورس من المدرب او حتى من الزملاء الا واحفرها في ذهني وفي راسي. كيف احفر هذه المعلومات في ذهني وفي راسي ما انساها ابدا؟ بالمشاركه والتفاعل. المشاركة بكل أنواعها، بالكتابة، بالتفكير، بالتصميم. يعني الأخت اللي دخلت وعملت كورس على ميني كورس جنريتور، هذه مشاركة. مستحيل إن هي هتنسى هذه الأداة، خلاص انتهى، اتحفرت في راسها. طيب اللي ما طبق عليها، اللي مجرد شاف، يعني تذكره هيكون أقل شوي. فمهم جدا إن احنا نشارك ونتفاعل بالكتابة، بالتعليق، بكل ما نستطيع حتى تكون بمثابة علامة في ذهننا ما ننسى بها الكورس أبدا. أنتظر دقيقة أخرى من بقية الزملاء والزميلات يشاركونا الشيء الجديد الذي تعلمته في اليوم التدريبي الأول، في تعليق تحت هذا الكورس، تحت هذا المنشور. قد بارك الأخت ندى على تمييزها في المشاركة والتفاعل في دورة تدريب المدربين في اليوم الأول. نقدم لكم بكل فخر الأخت ندى، شكرا لكم على تفاعلكم ومشاركتكم، ونتمنى لكم الأفضل والاستمرار على هذا الشيء. وأيضا بنشكر الأخ فراس نفس الشيء، ونتمنى إن شاء الله أن يستمر الأخ ندى، الأخت ندى والأخ فراس على نفس الأسلوب. وأيضا نضيف يعني غدا أسماء أخرى لقائمة نجوم اليوم بإذن الله. جميل. طيب،
محتاجين نسوي تحديث كذا، إذ لربما شاركتمونا شيئا ولم يظهر عندنا. أذكر حضراتكم إن كان في واجب اليوم الأول. هذا الواجب اللي هو طبعا تصميم برنامج تدريبي بناء على الاحتياجات، وهذا هو كان المطلوب. وطبعا اللي أخذ الدرجة كاملة في هذا الواجب هو الأخ فراس، و أو عفوا الأخ ثامر والأخت أروى. هم الوحيدين اللي استجابوا لذلك. دول بيكون ليهم طبعا تقدير خاص على إنجازهم. يعني واجب اليوم الأول، كل يوم هيكون في واجب عملي، كل يوم هيكون في واجب عملي. ونتمنى الاستجابة من حضراتكم في عمل الأنشطة والتكاليف والمهام اليومية حتى نستفيد فعلا من هذا البرنامج. نبدأ بسم الله وعلى بركة الله في محتوى اليوم الثاني. بسم الله. تدريب المدربين تي او تي في عصر الذكاء الاصطناعي. اليوم التدريب الثاني مرتكز على تصميم البرامج التدريبية. يبقى اليوم الأول كنا بنركز فيه عن التدريب وأهمية التدريب ودور التدريب في المؤسسات للأفراد وللفرق وللجماعات أو للمنظمات. وتحدثنا أيضا عن معايير يعني أساسية لتقييم المدرب. وتحدثنا أيضا عن تحليل الاحتياجات التدريبية. اليوم بنستكمل عن تصميم البرامج التدريبية، ولدينا 5 جلسات خلال هذا اليوم. الجلسة الأولى أساسيات تصميم البرامج التدريبية. الجلسة الثانية هنطبق أحد نماذج تصميم البرامج التدريبية الأشهر اللي هو آدي موديل. وطبعا يعني لن نتعرض لها بالشرح لأن يا دوب إحنا نغطي نموذج آدي اليوم. أيضا في الجلسة الثالثة هنتكلم عن نظريات التعلم وتعليم الكبار. وفي الجلسة الرابعة هنتكلم عن أحدث استراتيجيات وتقنيات التعلم التي يمكن استخدامها في التدريب. والجلسة الخامسة تطبيق عملي على تصميم برنامج تدريبي باستخدام أدوات وتطبيقات الذكاء الاصطناعي. هذه هي جلساتنا التدريبية خلال هذا اليوم بإذن الله. الأهداف التدريبية لهذا اليوم بإذن الله أن يشرح كل واحد من حضراتكم، يستطيع أن يشرح أساسيات تصميم البرامج التدريبية وأهميتها، أن يطبق نموذج آلي لتصميم برامج تدريبية فعالة، أن يتمكن من تحديد استراتيجيات التعلم المختلفة، يطبق مبادئ تعليم الكبار في تصميم البرامج التدريبية، يشرح كيفية ربط النظريات التعليمية بالتطبيق العملي لضمان جودة التدريب، يطبق بشكل عملي تصميم برنامج تدريبي باستخدام تطبيقات الذكاء الاصطناعي. هذه هي أهداف التدريب خلال اليوم الثاني بإذن الله. وبنعيد طبعا، ما هو الشيء الجديد الذي تعلمته في اليوم التدريبي الأول؟ اللي حاب يفتح المايك، أنا عايز أسمع رأيين فقط. ايه الشيء الجديد من خلال المايك او من خلال الكتابه نصا؟ ولكن خلونا من خلال المايك. عايز 2 من حضراتكم يقول شيء واحد تعلمه من يوم امس جديد. تفضلوا. اختار انا يا شباب، اسمحوا لي يعني اقول لكم يا شباب. اختار انا. اللي مش هيجي بالطواعية هيجي ها، فخلونا متفاعلين احسن ومتشاركين احسن. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا مرحبا، اهلا وسهلا. هلا فيك يا مرحبا.
والله انا ودي بصراحه، لكن ما حضرت امس. بس انت سمعت القصه تقول. سمعت القصه فقط بس عجبتني. الله يسعدك يا اخ فان بدر. شاء طب الله ممكن تعرفنا بنفسك، لان امس الكل عرفنا بنفسه. نعم، معك بدر الشمري، عضو هيئه تدريس في احد الجامعات. ما شاء الله، اهلا و- وسهلا. وبالاضافه الى عملي الاساسي كمدير فرع في شركه توزيع مياه، ومدرب معتمد في احد المعاهد الاهليه للدبلومين السلامه والصحه المهنيه والحمايه البيئيه. ما شاء الله، يعني زميل يعني. اي نعم. الله يسعدك يا اخ بدر، وتشرفنا فيك ونسعد فيك. حياك. وان شاء الله متواصلين على خير، ونتبادل يعني زي ما بيقولوا كده الفرص التدريبيه باذن الله. باذن يعني ان شاء الله للجميع، ان شاء الله بالتوفيق. شكرا لك يا اخ الله. بدر. تفضل. شكرا لك. لا، انا عندي بس في مشكله، اللي هي يعني كيف تجهز المحاضرات. هي هذه فقط النقطه اللي انا. هذا اليوم حنتكلم عنه طال عمرك. اوكي. تمام. الله يعطيك يلا العافيه. الله شكرا يسعدك، لك. بارك الله. العفو. يحفظك ربي يا اخ بدر، وسعداء بيك وبانضمامك لينا. ونتمنى ان شاء الله نتشاهد اليوم الاول على خير، وتتابع معنا بقيه الايام، ونستفيد باذن الله، ونسمع رايك باستمرار. وسعداء بتفاعلك ومشاركتك الطيبه والتعرف على شخصك الكريم. هنا بيضيف بعض الإخوة والأخوات يعني كيف تحديد الاحتياج التدريبي. بتذكر الأخت خلود، الأخ ثامر. أنا أتكلم لكن يبدو في إشكالية في المايك. أعانك الله أخ ثامر، بارك الله فيك. يعني وصلت الأخت خلود تطبيقات الذكاء الاصطناعي وتطبيقات وضع الاختبار زي كاهوت والفورمز والكويزز. ممتاز، حلو جدا. يعطيكم العافية، وسعيد جدا بما تفضلتم فيه. نأتي إلى اليوم الثاني. هنا طبعا بنذكر حضراتكم ان احنا يعني كان ابرز النقاط التي تم تناولها خلال اليوم التدريبي الاول كانت مقدمه الى تدريب المدربين، والجلسه الثانيه كانت تحليل الاحتياجات التدريبيه، والجلسه الثالثه كانت تطبيق ادوات الذكاء الاصطناعي في التدريب، والجلسه الرابعه والاخيره كانت التطبيق العملي والختام. ممتاز. نأتي الآن إلى الجلسة الأولى من برنامجنا اليوم، عن أساسيات تصميم البرامج التدريبية. طبعا هذا السؤال اللي طلبه الأخ بدر، إحنا هنحاول بقدر الإمكان نغطيه اليوم، ولكن إحنا هنغطيه اليوم يعني بشكل نقدر نقول عليه الأساسيات، يعني البيزكس. ولكن إذا أراد الأخ بدر أن يكون في تخصيص لبرنامج تصميم البرامج والحقائب التدريبية، ده ممكن يكون مقترح من المقترحات اللي احنا ندرسها، وندعو يعني حضراتكم للحضور معنا فيها خلال مثلا يعني بعد انتهائنا من هذا البرنامج. ممكن يكون شورت كورس، يعني كورس قصير كده لمدة يومين تدريبيين اونلاين، نتكلم فيه بشكل تفصيلي اكثر عن يعني تصميم البرامج التدريبيه from A to Z. وممكن ايضا لو عندكم اي اقتراحات اخرى مرتبطه بنفس الموضوعات الخاصه بالمدربين، زي مثلا مدرب الشركات وكيف يتعامل مع الشركات، وكيف انه يقدم عروض زي الهيكل التنظيمي للدوره، ثم بعد كده يعني يرفع الاحتياجات او يساعدهم في رفع الاحتياجات. ممكن ايضا نخصص ايام لميني كورسز، دورات صغيره زي كده متفرعه من تدريب المدربين. باذن الله يعني اي طلبات احنا نسعد بتلقيها، ونسعد ان احنا ايضا نلبيها ونستجيب لها باذن الله. واحنا معاكم ومع اكاديميه الجزيره العالميه ما يقصرون. يعني اكاديميه راقيه تسعى الى التطوير وافاده يعني حضراتكم بشكل كبير. وبالعكس اي مقترح لاي برنامج تدريبي تكميلي لما بدأناه في أي من الخمسة أيام، نحن قادرون على تنفيذه بمشاركة أكاديمية الجزيرة والتعاون معها بإذن الله إن شاء الله. يعطيكم العافية. يا أخي سعد، أنت هتحصل على الحقيبة كاملة، وبالأمس أنا شاركتكم محتوى اليوم الأول. البرزنتيشن لليوم الأول أنا رفعته مباشرة قبل من أقوم على ما أقوم من على اللابتوب. أنا رفعته مباشرة على البادلت. طال عمرك بارك الله فيك، موجود على البادلت الآن. هذا هو. يعني لو دخلت انت على البادلت تقدر تحمل محتوى اليوم الاول. هذا هو محتوى عرض اليوم الاول.
من 19 ساعة أنا رافضه. هذا هو يا إخواني محتوى اليوم الأول. هذا. كمل. ماشي يا إخواني أخواتي، هذا هو محتوى اليوم الأول كامل. بالعكس، بالإضافة أن هنشارككم أيضا كتيب للدورة، هيكون ملف وورد يعني كامل متكامل بإذن الله. جميل. بسم الله. في الجلسة الأولى عن أساسيات تصميم البرامج التدريبية. في هذه الجلسة هنتناول عدة موضوعات، منها زي ما هو ظاهر أمام حضراتكم كده مقدمة إلى تصميم البرامج التدريبية، مكونات البرنامج التدريبي الناجح، تعريف البرنامج التدريبي، أهمية البرنامج التدريبي في تطوير الموظفين، أنواع التدريب، مكونات البرنامج التدريبي الناجح. هنتكلم عن مكوناته من الأهداف والمحتوى والأنشطة والتقييم. جميل. سؤال: ما هو تعريف البرنامج التدريبي؟ أنا بسأل حضراتكم سؤال. الآن طلب منك إنك تجهز برنامج تدريبي في مجال عملك، أيا كنت طبيب، مهندس، مدرس، مدرب، استشاري، مدير إنتاج، مدير عمليات، مدير مالية، مدرب مالية. طلب منك إنك تقدم برنامج تدريبي. فانت علشان تقدم برنامج تدريبي لازم تكون عارف يعني ايه الاول برنامج تدريبي. فما هو تعريف حضراتكم للبرنامج التدريبي؟ ممكن اسمع من حضراتكم او تشاركونا في الشات بوكس في المحادثات النصيه. اللي حب يفتح المايك يتفضل، اللي حب يكتب يتفضل. ما هو تعريفك للبرنامج التدريبي؟ يعني ايه برنامج تدريبي؟ بشارك أستاذ محمد. نسعد طبعا بيك يا ابو محمد، اتفضل، بارك الله الله فيك. يحفظك، تسلم لي. البرنامج التدريبي يشمل المادة العلمية، يعني اللي هي آه ما وراء شرائح العرض. هي م- المادة العلمية كاملة. يشمل م- شرائح العرض، يشمل الاكسرسايزز اللي بدها تتم، أو أو الاكتيفيتيز أو الكيس ستاديز اللي بدها تتم. مثل هون يشمل كل هيدي البرامج التفاعلية، ويشمل البري اند بوست اسسمنت كويشنز، الفيدباك كويشنير اللي بتجي. هو يشمل كل العملية التدريبية بما تتضمن من مواد أو ماتيريال كاملة متكاملة بخطة واضحة، كيف هاو تو انجيج الحضور، حتى وصولا لأخذ الفيدباك تبعهم، ومتابعة حتى أوقات بتكون من بعد انتهاء الدورة. فهذا يعتبر كامل برنامج تدريبي. طبعا بيدخل فيه تريننج نيد اناليسز، تحليل الاحتياج التدريبي. هيدا من وجهة نظري. رائع جدا، أشكرك يا أخ هشام على ما تفضلت فيه. الأخ هشام يعني أعطانا محتويات البرنامج التدريبي بشيء من التفصيل، الله يعطيه العافية ويبارك فيه. وأيضا الأخ فراس أو الأخ ثامر، معلش أنا دايما بقول فراس، معلق في ذهني فراس، واكل عقلي فراس، الله يهديه. واليوم هو فليب ومستأنس ومبسوط. معذرة يا أخ ثامر. الأخ ثامر هنا في التشات بوكس بيقول هو برنامج لتنمية المهارات والقدرات لأفراد معينين، لأفراد معينين. ممتاز جدا، رائع جدا ما تفضلت فيه يا أبو محمد، الأخ هشام والأخ ثامر. وخلينا نلخص أهم ما ذكرتوه زي ما حضراتكم تفضلتوا. البرنامج التدريبي هو خطة تعليمية منظمة تهدف إلى، يبقى أول حاجة هو خطة تعليمية منظمة تهدف إلى تطوير معارف أو مهارات أو اتجاهات اللي احنا بنسميها سلوكيات الأفراد، من خلال الآتي. إيه هو الآتي ده بقى اللي ذكره أبو محمد الآن وفصل فيه ما شاء الله عليه؟ اللي هو أنشطة مخططة تتماشى مع احتياجاتهم واحتياجات المؤسسات التي ينتمون إليها. ويعد البرنامج التدريبي طبعا جزء أساسي من استراتيجية التطوير المهني اللي بيكون داخل الوزارات والهيئات والشركات الكبيرة والصغيرة وحتى المتوسطة.
ويعتمد على تصميم محتوى تدريبي يحقق أهداف محددة قابلة للقياس. لأن احنا طبعا عارفين القاعدة الجميلة لأستاذ الإدارة الحديث بيتر دراكر اللي بتقول ما لا يقاس لا يمكن تحقيقه. لذلك أنت علشان تضمن تحقيق أهداف البرنامج التدريبي لابد أن هذه الأهداف تكون قابلة للقياس. هذا هو تعريف البرنامج التدريبي. لو احنا عايزين نتذكر التعريف الطويل ده يا جماعة، هل في طريقة تساعدنا على تذكر هذا التعريف الطويل؟ نعم، في طريقة اسمها الكي ووردز، يعني الكلمات المفتاحية. فالكي ووردز هي عبارة عن كلمة لو أنت تذكرتها في السطر بتفتكر كل الكلمات اللي بعدها. ففي السطر الأول إيه الكلمة المفتاحية يا جماعة؟ البرنامج التدريبي هو خطة تعليمية منظمة. وين الكلمة المفتاحية هنا؟ خطة تعليمية. ممتاز، خطة تعليمية، ممتاز. طيب، تهدف إلى تطوير معارف مهارات اتجاهات الأفراد. وين الكلمة المفتاحية في هذا السطر؟ تطوير. تطوير. يبقى الأول خطة، السطر الأول خطة، السطر الثاني تطوير. ممتاز. طيب، من خلال أنشطة مخططة تتماشى مع واحتياجاتهم واحتياجات المؤسسة. وين الكلمة المفتاحية هنا؟ احتياجات. احتياجات. ممتاز. خلاص، يبقى احنا كده التعريف اللي هو من 4 سطور أو من 3 أسطر احنا عرفنا ان هو عبارة عن خطة لتطوير، ها، لتطوير، تمام، والاحتياجات الاحتياجات. تتماشى مع الاحتياجات. ممتاز. فبالتالي انا لما افتكر كلمه خطه هعرف ان هي خطه، هفتكر بقى اللي بعدها خطه تعليميه منظمه تهدف الى تطوير معارف. فلما افتكر كلمه تطوير هفتكر معارف ومهارات واتجاهات الافراد من خلال انشطه مخططه تتماشى مع احتياجاتهم واحتياجات المؤسسات التي ينتمون اليها. ده شكل او طريقه من طرق تذكر التعريفات الطويله، هي الكلمات المفتاحية. وأنا عندي برنامج كنت قدمته قبل كده للطلاب المتوسط والثانوي والجامعة، اسمه ذاكرة ثلاثية الأبعاد، بتساعد الطلبة على استذكار وحفظ المعلومات والتعريفات الطويلة اللي زي كده. وكان من ضمن هذا البرنامج الخرائط الذهنية، الكلمات المفتاحية، أسلوب القصص، أسلوب الرسومات والتخطيطات اللي بتساعد على حفظ المعلومات بشكل تصوري او بشكل صور او قصص، او كلمات مفتاحيه تربط على طول في الذهن ويكون تذكرها سهل وسريع على الطلاب. ومره جالي طالب يشتكي ابوه، يعني راجل كان ليه منصب كبير في الدوله، ابنه كان في كليه الحقوق. بيقول لي يا دكتور الولد بيرسب في القانون الجنائي، رسب كذا مره، ممكن تجلس معاه تساعده؟ قلت له انا ماليش علاقه بالقانون ولا تخصصي ولا مجالي. قال لي انا عارف، بس انت راجل بتعرف ازاي تعلم وتعرف ازاي تدرب، فممكن تساعده. فبالفعل يا جماعه جلست تقريبا والله العظيم في جافا تايم اللي في الملك عبد العزيز، حي المروج، معاه بالظبط يمكن قبل المغرب ساعه وبعد المغرب ساعه، حتى صلينا المغرب في جافا تايم نفسه. والولد بفضل الله طلع بعد الساعتين دول دخل الماده ثاني يوم، بفضل الله ربنا كرمه واجتاز الماده، بالرغم ان هو كان راسب فيها اكثر من مره. فهتقولوا عملت ايه معايا يا محمد، انت ساحر يعني؟ هقول لكم لا، استخدمت تقنيات الذاكره ثلاثيه الابعاد، عملت له المنهاج بشكل خرائط ذهنيه، جلست معاه قعدت اقرا، عملت بس اول باب وعلمته ازاي يبني خريطه ذهنيه من اول باب في الكتاب. خلاص يا فلان يا فراس تعرف تكمل الباقي؟ قال لي خلاص يا استاذ ما عليك. وراح فعلا الولد ما شاء الله عليه سوى الخرائط الذهنيه وارسل لي ايه على الواتساب. قلت له ممتاز، احسنت، حاول بقى تركز في الخرائط الذهنيه ديت. ودخل الاختبار بفضل الله وتوفيقه اولا واخيرا طبعا، واجتاز الماده بفضل هذه الطريقه. طيب، أهمية البرنامج التدريبي يا جماعة اللي احنا بنعده في تطوير الكفاءات، لا شك احنا بنعمل برنامج تدريبي علشان يحسن أداء الموظفين، لأن احنا بندرب كبار يعني موظفين، أو حتى لو بندرب طلاب. فهو أيضا بيسد الفجوات في المعارف أو المهارات أو الاتجاهات، وأيضا بيساعد في إعداد القيادات المستقبلية، وأيضا تعزيز إنتاجية العاملين والموظفين لو أنت مدير وهم موظفينك. وأيضا هيزيد في القدرة التنافسية لك عزيز القائد أو عزيز المدير ولفريقك ولمنظمتك.
وأيضا يمكن الموظفين من مواكبة التغيرات وتحسين الرضا الوظيفي، وفي الأخير تحسين رضا اللي هم المعنيين، أو بيسموهم أصحاب المصلحة أو أصحاب المنفعة، أيا كان اسمهم، اللي هم باللغة الإنجليزية اسمها ستيك هولدر، ستيك هولدرز، وإن كنت أنا أعتبر الترجمة الصحيحة هي المعنيين أو المعنيون. فهذه هي فائدة البرنامج التطويري أو البرنامج التدريبي في تطوير الكفاءات. طيب السؤال الثاني، أنا عايز أعد برنامج تدريبي، هل في أنواع للبرنامج التدريبي أو للتدريب؟ نعم، هناك أنواع عديدة ومختلفة، منها التدريب التقليدي. يعني التدريب التقليدي المعروف وهنتكلم عنه وعن مفهومه بالتفصيل الآن. ومنها التدريب القائم على المحاكاة، اللي هو باستخدام السيميوليتور، زي ما بنروح كده في جامعة الأميرة ونور الأخوات يضربوا على القيادة، فبيجدوا كده زي سيارة على الأرض بيجلسوا عليها ويقودوا كأنهم بيقودوا سيارة، ولكن هم في الأساس مش راكبين سيارة، راكبين حاجة اسمها سيميوليتور، محاكاة أو نمذجة، تسمى المحاكاة أو النمذجة، الموديلنج. أيضا التدريب الإلكتروني زي ما إحنا الآن بنمارس معاكم هذه الدورة، يعني بنوفر بها وقت وجهد وتكلفة كمان. التدريب القائم على الألعاب اللي هو بيسموه الجيميفيكيشن، يعني تستخدم تقنيات اللعب ليس من أجل اللعب ولكن من أجل التعلم أو من أجل أهداف غير اللعب. أيضا المدمج اللي هو يجمع بين الحضوري والأونلاين، ومن البرامج التدريبية اللي أنا تشرفت بتقديمها مع وزارة المالية كان برنامج 2 يومين أونلاين و3 أيام حضوري. أحسنت يا أخي سعد، بارك الله فيك. لعب الأدوار. التدريب المدمج اللي هو بيجمع بين التقليدي اللي هو في القاعة الصفية أو الفندق أو في مقر العميل، والتدريب الأونلاين عن بعد من خلال الزوم والتيمز والويبكس وغيرها من الفصول والقاعات الافتراضية زي ما احنا متواصلين مع حضراتكم الآن. أيضا من أنواع التدريب المعروفة والمشهورة التدريب التكيفي، الادابتيف ليرنينج. واحد هيقول لي ايه التدريب التكيفي ده يا عم محمد؟ انت جاي تتفرع، انا اول مره اسمع الكلمه دي. يعني التكيفي دي جايه من التكييف، يعني هتكيف الطلاب؟ لا يا حبيبي، التكيفي يعني ان يتم تكييف الكورس وتعديله، وتعديل مستوى صعوبته ومستوى يعني التركيز فيه على المهارة ولا على السلوك ولا على المعرفة، على حسب ردة فعل المتعلم أو المتدرب نفسه. يا سلام! يعني والمتدرب بيتعامل مع الكورس أو مع الدورة التدريبية، الكورس يبدأ يتفصل ويتخصص ويتكيف على مقاسه. هو ده التدريب التكيفي. وكيف بيعملوها دي يا محمد؟ انت بتخترع يا محمد، انت بتبتكر؟ من وين انت جايب المعلومه الغريبه العجيبه دي؟ هقول لك، هتشوف مني كل حاجه، هعلمك كل حاجه بس بالراحه عليا. فده اسمه التدريب التكيفي. ماشي يا محمد، يا ما نسمع منك ونشوف، خلينا نكمل معاك، هنبلعها لك المره دي. ايضا من انواع التدريب هو التدريب على راس العمل او اثناء العمل، اللي هو بيسموه الاو جي تي، اللي هو اون ذا جوب تريننج. وطبعا المهندسين والفنيين والكليه التقنيه معظم دراستهم بتكون التدريب اثناء العمل. صح ولا لا يا باشمهندس محمود؟ ايضا من انواع التدريب هو التدريب النقال. يعني ايه النقال؟ يعني اللي هو الموبايل فون، يعني باستخدام الهاتف الايش النقال، الجوالات، يعني السمارت فونز. فده ايضا شكل من اشكال التدريب الان، خاصه في مسؤولي المبيعات. من الصعب انك تخليهم يتركوا فروع المبيعات ويعني والعملاء والشو رومز اللي هم واقفين فيها، او المحلات او الفروع اللي هم يعني بيخدموا فيها عملائهم، ويجوا يحضروا دوره تدريبيه. فتقول لهم طيب احضروا اونلاين معانا الساعه 5 يقول لك ايه ده؟ لا، الساعه 5 ده دي عز الزحمه وعز الطلبات عندنا. طيب ايه رايكم احنا هنسجل لكم الكورس ونحط لكم اياه على الجوال مع شويه انشطه وتطبيقات عمليه بعد كل فيديو، وكل واحد يشوفه من جواله على حسب وقته. يقول لك الله، ممتاز قوي، بس انت كيف هتعرف ان انا شفت؟ اقول لك لا يا حبيبي، ما انا عندي ام اس او البلاتفورم بتبين لي مين دخل ومين ما دخلش، وعندي اوتوميتد سيستم بيعطيني تقارير اللي دخل شاف الفيديو، شاف 20% ولا 50% ولا 100%.
واللي حل الكويز اللي بعد الفيديو الاول ما هيفتح له الفيديو اللي بعده الا ما يحل الكويز صح بنسبه 70%. اوف، ده الموضوع جد. يعني لازم فعلا نتابع. امال ايه؟ امال انت فاكرها لعبه؟ امال احنا هنعمل لك تطبيق كده على الجوال، وهنكلف كورس وهنكلف نفسنا، وفي الاخر انت تعمل نفسك شفت الكورس وانت لا شفت ولا حاجه. اصبح بديل يناسب هذه النوعيه من اصحاب الدوامات اللي صعب انك تفرغه وتخليه يترك عمله ودوامه علشان يحضر كورس حضوري او كورس اونلاين. ايضا التدريب التعاوني اللي ممكن يعني يتعاون فيه الشباب نفسهم داخل بيئه العمل، وهنتكلم عنه بالتفصيل وعن معناه. واللي يكون منه في ايضا تمثيل الادوار زي ما ذكر الاخ سامر قبل قليل في الشات بوكس. والتدريب القائم على المشروعات زي ما احنا بنعمل معاكم كده بنهايه كل يوم، بنطلب منك مشروع ونقول لك يلا سوي لنا كورس مصغر، سوي لنا كويز زي ما الاخت اروى مشكوره والاخ ثامر كده. الاخت اروى عملت لنا الكورس والاخ ثامر عمل الكويز على كاهوت. فده تدريب قائم على الايش؟ على المشروعات. ممتاز. طبعا التدريب التقليدي ما يحتاج ان احنا نشرح فيه، اللي هو التراديشنال تريننج، اللي هو بيعتمد على الحضور الشخصي للمتدربين في قاعات صفيه او تدريبيه، وبيكون في تفاعل مباشر بين المدرب والمتدربين، وبنستخدم فيه الاساليب العاديه زي المحاضرات والمناقشات، واحيانا بيكون في تطبيقات عمليه. التدريب الالكتروني زي اللي احنا حاضرين فيه الان بيكون عبر منصات تعليميه رقميه باستخدام الانترنت، وبيكون في مرونه ان مش لازم نحضر كلنا في نفس المكان. والزمان ممكن يكون ايوه نفس الوقت، ولكن المكان متباعدين. وبيشمل استخدام الفيديوهات التعليميه والاختبارات والتفاعليه والمحاكاه. وفي طبعا الالكتروني نوعين: المتزامن وغير المتزامن. المتزامن زي ما احنا الان جالسين في نفس الوقت، وغير المتزامن زي مثلا اعتذر مننا اليوم الاخ فراس قال والله انا في ليب، فانا هتابع معاكم كده من بعيد لبعيد، بس هشوف المحاضره في المساء مثلا او بكره الصباح. فده يعتبر، واذا في سؤال ولا حاجه هتواصل معاك يا دكتور محمد عبر الواتساب او كده. فانا قلت له توكل على الله. فده اسمه تدريب غير متزامن. تمام. وايضا بيشمل استخدام الفيديوهات والاختبارات التفاعليه والمحاكاه الرقميه. التدريب المدمج اللي هو البلندد ليرنينج، ومهم برضو يا جماعه ان احنا نعرف المصطلحات اللي بالانجليزيه لهذه الايش الكلمات. البلندد ليرنينج يجمع بين التدريب التقليدي اللي هو الصفي والتدريب الالكتروني اللي هو عن بعد، ويتيح يعني الجمع بين التفاعل الشخصي واستقلاليه التعلم عبر الانترنت. وبيعزز من فعاليه التدريب باستخدام اساليب متعدده، لان في بعض المتدربين يا جماعه ممكن الحضور ما يقدرش يحضر، او لما يحضر هو شخص انتروفيرت يعني منغلق، فيكون الى حد ما التدريب الحضوري بالنسبه لي مش مريح قوي، ولكنه يستمتع وينطلق اكثر في التدريب عن بعد. فاحنا بنتيح في التدريب المدمج يعني انماط او اساليب متعدده حتى تتنوع وتتناسب مع انماط المتعلمين المختلفه. التدريب التعاوني اللي هو الكولابريتيف تريننج، اللي هو بيعتمد على التفاعل والعمل الجماعي بين المتدربين، وبيشجع التعلم من الخبرات المشتركه وتبادل الافكار، ويستخدم في فرق العمل او المشاريع المشتركه زي ما احنا كده يا جماعه عمالين نتواصل من خلال البادلت، هذه الاداه الجميله التشاركيه التفاعليه اللي احنا برضو هنتعلم عليها اليوم كيف ان احنا نعمل البادلت. ما شاء الله الاخ بدر عرفنا بنفسه هنا ايضا، نرحب فيه ونشكره. اهلا وسهلا بك يا اخ بدر، ما شاء الله ماجستير في العلوم الاحياء، ما شاء الله ربنا يزيدك، ربنا ينفع بك يا اخ بدر والجميع ان شاء الله. فهذه الاداه اللي هي بادلت اللي احنا عمالين نتفاعل من خلالها هي عباره عن اداه بتسمى كولابريتيف تول. حتى انا بسميها كده انتراكتيف كولابريتيف تول، اداه للتفاعل والتعاون. فسبحان الله لما يشارك مننا اي واحد معلومه الكل بيقراها وبيشوفها، لما يرفع مننا اي واحد ملف او صوره الكل بيقراها وبيشوفها. فسبحان الله كأن هذه اداه يعني جعلت من مشاركات المتدربين بينهم وبين بعضهم البعض وسيله لتبادل المعرفه والتعلم. فكأن المتدرب نفسه أصبح بيشارك، أو هو بالفعل يعني أصبح بيشارك في البرنامج التدريبي مشاركة فعالة،
وبيفيد ويستفيد، بيفيد ويستفيد في نفس الوقت. فدي أداة جميلة جدا للكولابريتيف ليرنينج، للتعلم التشاركي. أيضا من ضمن أنواع التدريب هو التدريب القائم على المحاكاة أو النمذجة، اللي هو السيميوليشن بيزد تريننج أو موديلنج بيزد تريننج. بيستخدم تقنيات المحاكاة لتمثيل مواقف أو بيئات تدريبية بيتيح التعلم في بيئة آمنة قبل التطبيق الفعلي، شائع في الصناعات ذات المخاطر العالية مثل الطيران والطب. وخليني أوريكم كده فيديو جميل وعجيب، ولكن قبل ما نشوف الفيديو أنا أستأذن حضراتكم لأن أنا نسيت نفسي واسترسلت من الاستمتاع معاكم. ونسينا صلاة المغرب وهي جوهرة، صح ولا لا؟ فإحنا هناخد بريك الآن لمدة 10 دقائق، وبعد العشر دقائق إن شاء الله نرجع نستكمل مع حضراتكم ونوريكم مقطع عن عملية النمذجة والمحاكاة. شكرا لكم ونلتقي بكم بعد 10 دقائق. السلام عليكم. الله يعطيكم العافية وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. بنرحب بحضراتكم بعد بريك صلاة المغرب، ونستكمل مع حضراتكم لقائنا الشيق. وكنا بنتكلم عن أنواع التدريب، ومن ضمن أنواع التدريب قلنا التدريب بالمحاكاة. فأنا شاركتكم الآن مقطع على البادلت. خلينا نشاهد هذا المقطع ونشوف إيه المقصود بالتدريب بالمحاكاة. بسم الله. And you were going to love how we did it, Dick. You got to tell him. Tennis court. Okay. صوت الصورة واضحة لحضراتكم للمقطع لما شغلته؟ كانت واضحة؟ قلنا حاجة يا جماعة، 1 2 أي حاجة. مفيش أي استجابة ليه؟ وأنا في وادي وأنتم في وادي ولا إيه؟ ممتاز، كانوا واضحين، يعطيكم العافية. ماكدونالدز، الله عليك أخ ثامر. يلا بسم الله نمشي. And you were going to love how we did it, Dick. You got to tell him. Tennis court. Okay. He brings me out to this tennis court, and he's drawn this line, the exact dimensions of our kitchen. Sink on the right, extruder on the left. Extruder. Bagging and hood. Hood. Okay. Garnish. This is burger finish. Got it. And then this is burger slide. We could just move those. Okay. Multi-mixer soft drinks. Okay. We bring out our whole staff, and we have them go through the motions, making pretend burgers and fries. All right, Steve, anticipate that. You gotta keep the tray level. Okay. And Dick is running around with this stick, marking where all the equipment should be. Tuck in. Tony, are you gonna skip the pickles when we're really doing it? They do it over and over, hashing it out, choreographing it like some crazy burger ballet. What's going on over there? Yes. No. No. Everybody stop! Stop! Garnish 1. Garnish 2. You've got pickles, you've got onions. It's a goddamn hamburger. Come on, clear off. Let's clear it off. It's time for the pink chalk. And then rip your orange. See all this open space here now? We've rearranged the fry situation, so now it's stage left, the deep fryer stage right. Begin. That's great. Come on, guys. They're pretty tied up here. Yeah, watch it. The Lazy Susan. It's the timing of the Lazy Susan. Those are finished burgers. You can't... Hold it. I still think there's a third version. What do you want to move? I want to move everything. Back to stage left, please. I think we got it all drawn. This is better. Is that all right? I think so. I guess let's assume our battle stations. Okay. Finally, after about 6 hours of this, we get it just right. It's a symphony of efficiency, not a wasted motion. Good form, Jasper. Feel good about those pickles. Catch up. Use your Lazy Susan.
Put your back into it, Seth. And pickles and pickle and mustard. We take the layout to a builder, custom build the kitchen to our exact specs. Ta-da! The Speed D system is born, the world's first ever system to deliver food fast. It is totally يا إخواني يا أخواتي، ممكن بعد إذنكم كده تشاركونا في الباب اللي تحت المقطع أهم ما تعلمتوه واستفدتم من هذا المقطع لو تكرمتم، بما يتعلق بموضوعنا وهو أنواع التدريب. طبعا في فوائد كتير في المقطع، احنا عايزين نركز على موضوعنا. هذا هو المقطع شاركتكم إياه، خذوا يوضح التدريب المحاكاة بعنوان ماكس بي دي سيستم. شاركونا كده، واللي حابب يشاركنا صوتيا يتفضل. ايش رايك يا استاذ بدر في هذا المقطع؟ يا اخواني يا اخواتي، ما رايكم؟ طار فضلكم وطار عمركم في هذا المقطع. ماذا يمكن ان نتعلم من هذا المقطع؟ طبعا ده يا استاذ كان فيلم حقيقة جميل جدا. شفتوا اخ عبد الله؟ ايوه عبد الله، كان مقطع من فيلم جميل جدا. الفيلم طبعا اسمه ذا وهم فاوندر، اسمه ذا فاوندر ايوه المؤسس. ده ايوه نعم المؤسس. الفيلم كان حقيقة رائع شديد، نعم وده بيحكي هم عايزين يعملوا اقصر وقت عشان تدليفر البرجرز. كانوا بيتعلموا انه يخططوا المطبخ تبعهم بحيث انه الحركة تكون سهلة نعم وتكون مرتبة، على أساس إنه هم عندهم زمن محدد need to be achieved عشان نعم يوصلوا البرجر للكاستمر. فبالتالي ده أعتقد إنه تدريب يعني تيم ورك حكاه عشان بالمحاكاه. يطلعوا بحاجة يعني. فده تدريب ما أنت سميته تكافلي ولا تدريب شنو؟ تدريب أيوه بالمحاكاه. التدريب بالمحاكاة. نعم، يعني فهو هم حقيقة كانوا كان ممكن تيم ورك جميل. يروحوا المطبخ نفسه، بس علشان يروحوا المطبخ ده ممكن يكلفهم ادوات، معدات، طبعا مواد، واخطاء ممكن تؤدي الى حرائق. ولكن هم علشان تكون البيئه امن عملوا وتكون سيميوليشن. واقل تكلفه، ويكون التحكم في سلامه المتدربين عاليه، عملوا سيميوليشن وموديلنج. وبعدين الجميل فيه انه فيه فن، يعني a lot of fun out of that صح، training في يعني. نوع من المرح. يا سلام عليه ايوه ايوه. يا اخي، الاخ عبد الله ده راجل ملهم في التدريب ما شاء الله عليه. يعني بيقول كلام درر صراحه. الله احنا يديك العافيه يا استاذ. لو اتحنا المجال للاخ عبد الله يعني هناخد درر. الله يسعدك يا اخ عبد الله، تسلم. وسعيد الله يكرمك الله سعيد يكرمك. جدا بمشاركتك القيمه هذه، ونتمنى المشاركه المستمره. هنا بيضيف الاخ ثامر، الله، برضه ثامر، شكل ثامر كده راسم على ذا ستار اوف ذا داي، هو شكله بيرسم عليها كده من البدايه. ما بيلعب الاخ ثامر. بيقول ان المحاكاه سهله في عمليه التدريب، وسرعه فهم الفكره والتاكد من انه هو المطلوب فعله، بالاضافه امن واقل تكلفه. يا اخ ثامر، اشكرك واتمنى المشاركه من الجميع زي الاخ ثامر والاخ عبد الله والبشمهندس محمود. شكرا لكم جميعا، بارك الله فيكم. طيب، خلونا نستكمل ايضا انواع التدريب. من انواع التدريب اللي ذكرناها يا اخواني يا اخواتي، يعني التدريب القائم على الالعاب، اللي هو الجيمفايد تريننج، اللي هو بيتضمن دمج عناصر اللعب مثل النقاط والمكافآت لتعزيز التحفيز. ودي نقطة مهمة جدا، واشهد واقرب واوقع تطبيق لهذا ديولينجو. ما ادري انتوا استخدمتوا ديولينجو ولا لا؟ هو تطبيق على الجوال مجاني جميل جدا لتعليم اللغة الإنجليزية، ممتع، مشوق، بيستخدم يعني اسلوب اللعب والمستويات والكؤوس والنقاط والصعوبه تزيد كل ما تتقدم في اللعبه.
بيجعل فعلا التدريب ممتع وجذاب للمتدربين، مفيد للموضوعات اللي بتحتاج إلى تعزيز المهارات السلوكية والعمل الجماعي. وعلى فكرة موضوع الجيميفيكيشن يا جماعة أو الجيميفايد تريننج احنا ممكن يعني نستخدمه، او موضوع الجيميفيكيشن او بيسموها احيانا الفان ثيوري، نستخدمها لتحقيق اهداف يعني عديده جدا وساميه جدا ونبيله جدا. وهوريكم كده مقطع على السريع، على السريع. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. هذا المقطع يا محمد اسمه فان ثيوري. ايوه، هنا نوريكم كده الفان ثيوري. So last year, we released Video GPT, which allows ChatGPT users to turn their text prompts into a fully قبل ما تشاهدوا المقطع خليني أشارككم إياه على البادلت، لأن أنا بحب إن أنا أشارك كل المواد والمصادر اللي هو بتعتبر يعني هتكون مرجع لكم إن شاء الله بعد الكورس، وهو نظرية المتعة والمرح. سواء بقى هتستخدمها في التعلم، هتستخدمها في حاجات تانية، هنشوف. خلينا نشوف المقطع ونتعلم منه كيف ان احنا نسقط الفان ثيوري او الجيميفايد تريننج في تعليمنا. طبعا هذا هو احد محطات المترو. يستخدموا الدرج الكهربائي اللي هو الاسكليتور، يستخدموا الستيرز اللي هو الدرج العادي. هيعملوا ايه؟ فمبادره من فولكس فاجن في المسا، دي فريق التلعيب او فريق يعني الفن او الانترتين تبعهم، او الايديوتين او ترينتين، وقعدوا يعملوا تلعيب في الدرج العادي. وخلينا نشوف النتيجه. كان التحدي: Can we get more people to choose a stair by making it fun to do؟ هل احنا نقدر نشجع اكثر الناس ان هم يستخدموا الدرج، بان احنا نجعله اكثر متعه علشان يستبدلوه بدلا من الكهربائي؟ ده كان التحدي. خلينا نشوف كيف نجحوا في هذا التحدي. خفيه حطوها وبداوا يعملوا جيميفاينج، بدأ يعملوا تلعيب للدرج، والتضاح بدأ وجيه الناس تستخدم الاندر جراوند، فوجدوا شكل الدرج غريب، شكل بيانو، يطلعوا عليه وجدوه فعلا بيعمل اصوات موسيقيه. يا جماعه نجحوا في التحدي لدرجه ان 66% زياده من الناس تركوا السلم الكهربائي وبداوا يتجهوا الى السلم العادي. 66% زياده، والصوره خير دليل. This is the fun theory. ايه رأيكم في المقطع؟ ونأتي هنا اللي حاب يشاركنا ماذا نتعلم من هذا المقطع كتابيا يكتب تعليق او صوتيا يتفضل يفتح المايك ويقول لنا رأيه. تفضل المايك معاك.
هنسكت كتير. طيب إذا ما في حد أنا ممكن برضو أشارك بأنه يا سلام يا في لا فعليا. ده انت شكلك بقى يا اخ عبد الله كده هتنافس الاخ ثامر. ده كده كلام كبير. اتفضل يا اخ عبد الله، اتفضل. لأن الليلة عندي نية اتفضل. ممكن نحول التدريب التقليدي باستخدام الفن ثيوري لتدريب ممكن يكون جيد جدا ويدي نتائج مرجوة كبيرة، عكس التدريب التقليدي اللي هو ما بيكون فيه نوع من المرح. يعني ممكن من خلال المرح نوصل المادة التدريبية بكل سهولة ويسر، لأنه بتخلي كل المدربين to be engaged في العملية التدريبية. وهنا بيضيف الاخ ثامر برضه، الاخ ثامر مش سايبك، خلي بالك مش تركك يعني. بيضيف هنا في تعليق جميل لطيف، بيقول شيء محفز جدا وانا اتفق معاه فعلا، لكن يحتاج الى ابداع لتحقيقه. فعلا الامر ما هو بسهل. زي ما حضرتك ذكرت احنا ممكن فعلا نخلي المتدربين هاي انترتيند وهاي يعني انجيجد وهاي انفولفد ان ذا تاسكس، ولكن هذا امر يحتاج الى ابداع وتفكير خارج الصندوق. بيضيف ايضا الباشمهندس محمود جمال: التحفيز بالمتعه يمكن ان يغير ويعدل السلوك للافضل وللاحسن. اتفق معاك يا باشمهندس محمود وبشده. وايضا اتس از ات كوست افكتيف. عبد الله احمد يعني يعتبر هنا كوست افكتيف، يعني بيقدر نتحكم فيه في التكلفه ويكون في تحكم في التكلفه. ماشي كويس جميل. طبعا هنا لو هنتكلم من عمليه الكوست افكتيف، استخدام الدرج العالي العادي هيوفر استهلاك الكهرباء للدرج الكهربائي. هيوفر كمان التروس والقطع الغيار والصيانه وهيوفر وهيحسن صحه الناس، وهيحسن نبضات القلب والدوره الدمويه و بس خلي بالكم يعني هم ممكن يفرحوا بيه اول يوم يومين ثلاثه شهر بالكثير، ولكن كيف يعني الوصول للنجاح صعب، ولكن الاستمرار على هذا النجاح هو الاصعب. فهنا هم امامهم تحدي، كيف ان هم يحفزوا سلوك الباسنجرز او الكميوترز اللي هم الركاب، يعني ان هم يستمروا على استخدام الدرج الايش العادي بدل من الدرج الكهربائي. هنا الامر يحتاج الى مزيد من الابداع والابتكار. طب مين عنده فكره كيف ان احنا نستمر في تشجيع الركاب والباسنجرز والكمبيوترز على استخدام الدرج العادي بعد ما سووا اللي سووه هذا يا شباب؟ حد عنده فكره؟ ها. خلينا نشوف بقى عندكم مستوى الابداع والابتكار والانتاج عالي ولا لا. ها. هم الان نجحوا ان هم يحولوا سلوك الركاب والماره من الدرج الكهربائي الى الدرج العادي. طيب السؤال هنا كيف يجعلونهم يستمرون على استخدام هذا الدرج؟ انا شخصيا جات لي فكره الان وليده اللحظه، ان هم مثلا ممكن يعملوا زي مسابقات. المسابقات دي مثلا كل ما ترقى الدرج هذا ورقه وتكتب فيها اسمك، تمام، وتكون في اعلى الايش او في اسفل الايش يعني بشكل بسيط، او مثلا ديجيتال سكرين تسجل فيها ايميلك او رقم جوالك مثلا على السريع وانت ماشي مثلا يعني، او مثلا كود تعمل له سكان وتدخل، فيشوفوا بعد كده مين اللي طلع ورجع ونزل على هذا الدرج بنهايه اليوم او بنهايه الاسبوع او بنهايه الشهر، ويكافئوه ويكرموه. فانا اشوف ان الوصول ان احنا نغير سلوك المتعلم من استخدام يعني وسيله الى وسيله اخرى في العمليه التعليميه وينتقل اليها، ده شيء جيد، ولكن الافضل منه كيف ان احنا نحافظ على سلوك المتعلم على الاستمرار واستدامه يعني تعلمه حتى نهايه الكورس او المساق التدريبي او التعليمي اللي احنا بنقدم له اياه. فكتير مننا بينجح انه يبتكر اسلوب او طريقه فيها تلعيب، فيها فن، فيها انترتين،
ولكن من يستطيع أن يأخذ المتعلم أو المتدرب في رحلة التعلم حتى يصل إلى نهاية المساق أو نهاية الكورس أو نهاية الدورة التدريبية أو نهاية المنهاج. هذا هو التحدي الحقيقي وهذا هو النجاح الحقيقي. ممتاز. يبقى احنا عمالين نتكلم عن انواع التدريب ونعطيكم امثله ونماذج عمليه واقعيه بقدر الامكان. التدريب التكيفي الادابتيف ليرنينج او الادابتيف تريننج يعتمد على تحليل اداء المتدربين وتكييف المحتوى وفقا لاحتياجاتهم، ويستخدم الذكاء الاصطناعي لتحسين تجربه التدريب ومناسب للتدريب الفردي. وعلى فكره يا جماعه انا عملت معاكم الادابتيف ليرنينج ازاي يا محمد؟ اهو هوريكم، ركزوا معايا كده. احنا مش امس عملنا تدريب المدربين عفوا الكويز. الان انا هفتح الكويز. الكويز الان خلص. بعد ما خلص الكويز، وطبعا انا قدرت اصلا من امس ان انا اعمل كده، بس انا ما قلت لكمش السر ده. ان انا اعمل كده يعني ايه؟ ان انا اعمل داونلودنج لاداء حضراتكم في الكويز. وهكتب كده التقييم القبلي. انا بالفعل اطلعت على مستواكم بالامس وانا بوريكم اهو يا جماعه بشكل عملي. هذا هو التقييم القبلي لتدريب المدربين اللي حضراتكم سويتوه من يوم السبت، واطلعت فعلا على مستوى حضراتكم واحد واحد فيكم، فرد فرد، نافر نافر. يعني هنا بالاسم، كل واحد بالاسم كم سؤال أجابوا صح وكم سؤال لم يجيب عليه وكم سؤال أجابوا خطأ بالاسم، وسكور كل واحد فيكم. وبعد كده جلست يعني أعدل وأطور المنهاج تبعي بما يتوافق وأكيفه بما يتوافق مع احتياجاتكم والتحديات التي لديكم. فلما أشوف مثلا كده الأسئلة الأكثر صعوبة والأكثر تحديا لديكم اللي ما أجبت عليها أو تمت الإجابات عليها خطأ، فأنا أستطيع هنا أن أنا أكيف وأخصص طريقة عرضي وطريقة تقديمي للمنهاج بما يتناسب مع مستوى حضراتكم. طبعا هنا التقييم بيبين ان الاجابات الصحيحه من المتوسط، الاجابات الصحيحه من الكل 71%، والمشاركين عددهم 17 اللي جاوبوا، والمحاولات كانت 19. وهنا طبعا يعني بيبين اوفر فيو ترتيب كل واحد فيكم بدءا من الاول الاخت خلود الحاربي حتى الاخير. شيء جميل وشيء رائع. ففهمنا يا إخواني يا أخواتي كيف إن إحنا نخصص عملية التدريب بناء على تحليل الاحتياجات التدريبية. طيب خلينا أوريكم برضو طريقة أخرى في الفيديوهات لعملية التدريب التكيفي، عشان أنا حاسس كده إن أنتم مش مقتنعين برضو بالموضوع اللي أنا أنت عمال تأفلم علينا يا محمد وتقول أنت عمال تخصص وتكيف. يا عم أنت عمال أصلا تتكلم وخلاص. طيب خلينا أوريكم المثال ده والنموذج ده. هو ليس دعاية يعني، ولكن خلينا نوريكم شيء لعلكم تستفيدوا منه. دي عبارة عن منصة تستطيع انك يعني تستخدمها بشكل طبعا مدفوع. هذه المنصة فيها تكييف للتعلم على حسب ردة فعل المتعلم ومستواه واختياراته. وخلينا نوريكم شيء عملي. ده طبعا كان مدير مبيعات في جنرال موتورز، وبعد ما طلع وكان هو مسؤول عن التدريب بعد ما كان ماسك مدير مبيعات، قام عامل خلاصة فكره في هذه المنصة. تمام. وانا كنت جلست مع الوكيل الحصري اليوم هنا في الرياض، شاب كده سعودي مجتهد بيحاول ان هو يسوق ويبيع هذه المنصة. ولكن يعني انا بعرضها عليكم من باب كيف نعرف طريقة الفيديوهات اللي بتعتمد على التعلم والتدريب التكيفي من هذا المقطع. خلينا اوريكم اياه. Hi there. Thanks for taking the time to check out Lightspeed VT. Now, in order to help me understand what you're looking for, let me ask you this. Are you here because you're looking for a better way to train your team or organization, or are you thinking about creating and selling an online course? يا جماعة الراجل بيرحب بينا في المنصة، بيقول انت جاي معايا هنا علشان تدرب فريقك، ولا جاي معايا هنا علشان انت راجل عايز تحسن دخلك وتكسب فلوس من انك تقدم كورس وتعمل فلوس. فلما انت تختار، وقام موقف الفيديو ومنتظرني اني انا اجاوب، هو واقف الان
حتى عمال يرمش بعيونه الان اهوت، ومنتظر ان انا اختار خيار من الخيارين. فانا لو اخترت انا جاي هنا وداخل هنا عشان ترين ماي تيم، هيوديني على سيناريو وحي... وهيكيف كلامه على اختياراتي انا. ولو انا اخترت انا جاي هنا علشان اصنع فلوس، يعني انا مدرب وعايز استخدم المنصه دي علشان اقدم فيها دورات التدريبيه، هيكيف المحتوى ما بعد اختياري بالطريقه اللي تتناسب مع احتياجاتي وتطلعاتي. تخيلوا يا جماعه. وداخل كل مساق برضه خيارات بيسالك اياها علشان يشوف. خلينا نكمل كده مع الاختيار الاول. انا جاي هنا علشان ادرب فريق. You want to train people better? Of course you do. And we can help you do that better than anyone else on earth. Here's why. Number one, we've got the most advanced interactive training system on the planet, and it was specifically designed to make sure that people actually learn. طيب انا هرجع مره تانية يا جماعه وادخل على المنصه. اوكي مره تانية، وهختار الاختيار الثاني علشان اوريكم ان هو هيعطينا سيناريو مختلف. الان احنا دخلنا مره ثانيه. اوكي وشغلنا المقطع. Hi there. Thanks. Taking the time to check out Lightspeed. يا واحده يا شباب بغير الشبكه بس. Hi there. VT. Hi there. Thanks for taking the time to check out Lightspeed VT. Now, in order to help me understand what you're looking for, let me ask you this. Are you here because you're looking for a better way to train your team or organization, or are you thinking about creating and selling هنا an بقى خلينا online نختار course? الاختيار الثاني. انا جاي هنا عشان اعمل الكورس تبعي، يعني ميك ماني، فهختاره. You want to make money. Now you're talking my language. Well, you يا جماعة definitely came to كيف ان هو تم تصميم الفيديو على المنصة بطريقة التدريب التكيفي. يعني الفيديو بيمشي بمسار حسب احتياج واختيار ومتطلبات المتعلم او المتدرب. اختار الاختيار الاول بيمشي في مسار غير لو اختار الاختيار الثاني. هذه هي بعض نماذج التعلم التكيفي. الكلام ده مقنع ولا مش مقنع بالنسبة لكم يا اخواني يا اخواتي؟ ها؟ Does it make sense for you؟ الكلام ده مقنع بالنسبة ليكم ولا لا؟ حبايبنا، هل فعلا قدرنا نشوف نماذج عملية الآن وتطبيقية للتعلم التكيفي من خلال هذه المنصة مثلا على سبيل المثال وليس الحصر؟ طبعا في منصات تانية كتير يا جماعة بتعتمد على أسلوب التعلم التكيفي، ومنصات أيضا سعودية وطنية زي منصة إلهام، منصة عصارة، وغيرها من المنصات المتطورة الحديثة. يبقى ده نموذج للتعلم التكيفي في الفيديو. طيب خلينا نكمل انواع التدريب. ايه تاني من انواع التدريب يا جماعه اللي ذكرناها؟ اللي هو التدريب باستخدام الهاتف النقال، الموبايل ليرنينج، يتم عبر الاجهزه المحموله مثل الهواتف النقاله والاجهزه اللوحيه. اللي هو الموبايل ليرنينج يمنع او يمنح المتدربين القدره على التعلم في اي وقت ومكان، بيشمل محتوى مختصر وسريع مثل الفيديوهات القصيره والاختبارات التفاعليه زي اللي سويناه، اللي هو المايكرو كورس اللي سويناه بالامس. ايضا التدريب القائم على المشروعات اللي هو البي بي تي، البروجكت بيزد تريننج، او بيسموه احيانا البي بي ال.
اللي هو البروجكت بيزد ليرنينج، اللي هو التعلم القائم على المشروعات او التدريب القائم على المشروعات. وانا قلت مهم جدا يا اخواني يا اخواتي ان احنا نعرف المصطلحات دي باللغه الانجليزيه. وان انت ممكن تكون بيكون عميلك مثلا فئه ما تتحدث اللغه العربيه، مسؤول التدريب او التطوير في الشركه يكون نون ارب سبيكر، فمهم جدا انك تكون عارف هذه المصطلحات حتى تعرف تاخذ وتعطي معاه وتتكلم في طرق واساليب التدريب الحديثه والمتطوره اللي انت بتعتمدها في تدريبك. التدريب القائم على المشروعات بيركز على تعلم المهارات، ده طبعا يعتبر يعني مستوى متقدم وبيكون مناسب اكثر لتعلم الكبار وليس الصغار. وطبعا تكون مشروعات واقعيه، يعني تحديات، مشاكل بتواجه فعلا المتدربين في عملهم، وانت بتخليهم يعني يشتغلوا على حلول ابداعيه لها. بيعزز التفكير الابداعي وحل المشكلات، ومناسب للموضوعات التي تحتاج الى تطبيق عملي. وهنا هنقارن اشهر انواع التدريب اللي ذكرناها خلال العشره انواع السابقه، اللي هو التدريب التقليدي والتدريب الالكتروني والتدريب المدمج، كما هو ظاهر امام حضراتكم. يعني تستطيعوا انكم تطلعوا على هذه المقارنه وتقرؤوها بالتفصيل فيما يعني كما يحلو لكم. وايضا حنشارككم بنهايه اليوم بنشارككم هذه السلايدز فيها هذه المقارنه ايضا. وكده نكون خلصنا يعني الجلسه الاولى يعني في الحديث عن انواع التدريب. اذا حابين ان احنا نسترسل شويه في الجلسه الثانيه وبعد كده ناخد بريك على راس الساعه، قولوا استمر. اذا حابين ناخد بريك الان لصلاه العشاء، ناخد يعني ناخد بريك زي ما تحبوا، نسترسل شويه نص ساعه كده. اصلا لسه العشاء ما اذن عند بعض، فاشوف ان احنا نسترسل، باقي لسه نص ساعه في بعض الاماكن في السعوديه على صلاه العشاء، فخلينا نسترسل. ممتاز، جميل. فهنتكلم عن تعريف الأهداف التعليمية أو التربوية أو التدريبية. فبنسأل حضراتكم سؤال: ما هو تعريف الأهداف التعليمية أو التدريبية أو التربوية؟ حد عنده تعريف لهذه الأهداف؟ يعني إيه أهداف؟ مم. وهل إحنا محتاجين الأهداف والوضع أهداف في تصميمنا لمحتوى تدريبي، في تصميم البرنامج التدريبي محتاجين ان يكون في هدف او هدفين او ثلاثه لهذا البرنامج التدريبي؟ لا شك طبعا. لذلك يعني لو هنعرف كده موضوع الاهداف يعني واهميتها، فهنقول الاهداف التدريبيه او التربويه او التعليميه هي هي العبارات التي تحدد النتائج المتوقعه من المتدربين في نهايه الدوره التدريبيه. يعني في الاخير أنا بصمم الدورة التدريبية أو البرنامج التدريبي حتى أحقق هذه الأهداف، فلذلك بصيغ عبارات بتحدد النتائج المتوقعة في نهاية الدورة. وبتساهم الأهداف لا شك في تحديد ما يجب أن يتعلمه المتدربون أو ما يجب أن يكتسبوه من مهارات ومعارف بعد إتمام وإنهاء البرنامج التدريبي. هذا هو باختصار يعني معنى الأهداف. طيب هل الأهداف التدريبية الجيدة أهمية؟ طبعا. إيه الأهمية؟ على سبيل المثال اللي هي بتوجه العملية التدريبية التوجه الصحيح، وبتركز نحو المحتوى ونحو المهارات أو المعارف أو السلوكيات أو التوجهات اللي احنا محتاجين نكسبها للمتعلمين أو المتدربين. بتحفز المتدربين للعمل نحو تحقيق هذه الأهداف. ايضا بتوفر اساس لتقييم مدى فاعليه التدريب. يعني تخيل كده احنا بندرب برنامج تدريبي، وبعد ما تم تقديم البرنامج التدريبي عايزين نحكم على هذا البرنامج التدريبي، هل كان فعال وحقق الاهداف والنتائج المنشوده ولا ما كانش فعال؟
فهنعرف ازاي اذا ما كانش في اهداف احنا كتبناها علشان نعرف اذا كنا حققناها ولا لا. فبالتالي بدون الاهداف لن نستطيع ان نحكم على مدى فاعلية التدريب. طيب ايه هي مجالات الاهداف؟ الاهداف ليها مجال او جانب بيسموه الكوجنيتيف، اللي هو الجانب المعرفي، اللي هي اهداف تتعلق بقدرة المتدرب على تذكر وحفظ واستذكار وتفسير المعلومات او المفاهيم او المبادئ النظرية اللي تم تقديمها خلال البرنامج التدريبي. ايضا في منها جانب مهاري اللي هو سايكوموتر، اللي هي أهداف تتعلق بتعلم المهارات العملية واليدوية أو الحركية. وفي منها جانب وجداني فكر، اللي هي أهداف اللي بتهدف إلى تطوير المواقف والقيم والاتجاهات والسلوكيات الإيجابية وردود الفعل تجاه الموضوع أو المفاهيم التدريبية اللي بيتم تقديمها للمتعلمين أو المتدربين. يبقى ديت مجالات الأهداف: المعرفي، المهاري، الوجداني. طبعا في تصنيف بلوم للأهداف التدريبية أو التعليمية، ذكر بلوم أن الأهداف مستويات. أولها يعني وده الحد الأدنى وهو التذكر، إن أنا بكون بقدم المادة التعليمية أو التدريبية وهدفي إن المتعلم يعني يضمن إنه يقدر يسترجع الحقائق والمعلومات الأساسية اللي درسها في الدورة التدريبية. وده أدنى مستويات الأهداف وفق الهرم أو لتصنيفات بلوم للتعلم. أيضا الأعلى منها والأرقى منها شوية هي الفهم، يعني مستوى أعلى شوية. إن أنا بعد ما يعني أدرس المادة التدريبية وأكون قادر على تذكرها، إن أنا كمان مش أذكرها يعني كده حافظ مش فاهم، لا ده أنا حافظ وفاهم. يعني ما أرددش المادة كده زي البغبغان، يعني ترديد كده بدون فهم، لا. فهنا الأعلى من التذكر هو الفهم، اللي هو يشمل القدرة على تفسير الأفكار والمفاهيم وشرحها. طيب إيه الأعلى من التذكر والفهم؟ إيه وفي أعلى منهم؟ طبعا في التطبيق، إنه يقدر يتذكر المادة التدريبية وفاهمها ومستوعبها، وأيضا يستطيع إن هو يطبقها، يعني يستخدم المعلومات اللي درسها في الدورة التدريبية في مواقف حياتية أو مهنية ويحل بيها مشكلات ويواجه بيها تحديات. يا سلام، حلو جدا. طب وهل في أعلى من التطبيق؟ طبعا. ممكن إن أنا بضع هذه المادة التدريبية مش بس علشان المتدرب يتذكر ويفهم ويطبق، ده أنا عايزه كمان يحلل. يا سلام، يعني إيه يحلل؟ يعني يكون قادر على تفكيك المعلومات إلى مكوناتها ويفهم العلاقات فيما بينها. يعني إيه مش فاهم؟ عامل زي الطفل كده لما تجيب له لعبة، فالتذكر إن هو إيش؟ يلعب باللعبة، ده زي التذكر. طيب لما تجيب له اللعبة ويبدأ الولد يفهم اللعبة، يفهم ان علشان اللعبه تتحرك لازم يحط الباتري ويضغط على زر اون واف واوف علشان اللعبه تتحرك، ويمسك الريموت وايش ويوجهها. فهنا اصبح ايه يا جماعه؟ مش بس يعني يتذكر اللعبه، لا ده فاهمها. ولما يبدا ابوه يعلمه ازاي يتحكم فيها ويستخدم الريموت، فابوه بعد كده يعطيه الريموت فيبدا الولد يمسك الريموت بنفسه ويحرك اللعبه. فهنا التطبيق. طيب اما التحليل ايه بقى يا جماعه؟ ان الولد يكون قادر على ان اللعبه لما توقف فيعرف ان ممكن يكون هو ما ضغطش على زر الاون في اللعبه، فيروح يضغط على زر الاون. فلما يروح كده ويضغط على زر الاون يلاقي زر الاون شغال، فيقوم عارف ان ممكن يكون الاون مفتوح بس الباتري اللي في اللعبه نفسها خلصت، فيقوم فاكك الباتري وحاطط باتري جديده. فهنا الولد بدا يحلل، برضه اللعبه ما اشتغلتش، فيروح هنا على الريموت يشوف اذا كان هو ضاغط على زر الاون في الريموت ولا لا. فهنا مضغوط على زر الاون في الريموت، بس ممكن تكون الباتري بتاعه الريموت ايش تبغى تتغير فيغيرها. فهنا الطفل الصغير
يعني انتقل من مرحلة التذكر والفهم والتطبيق إلى التحليل. يعني قادر على تفكيك المعلومات إلى مكوناتها وفهم العلاقات فيما بينها. حلو جدا. ثم نأتي إلى مرحلة أعلى من التحليل وهي التقييم، ويشمل القدرة على إصدار أحكام وتبرير القرارات بناء على معايير معينة. هنا اللعبة بقى يا جماعة لما يكون خلاص الولد يعني فهم اللعبة وهضمها وأتقنها واستمتع فيها لحد ما خلاص كسرها وفككها وركبها 100 مرة. فلما يجي بعد كده الولد يشتري لعبة جديدة شبيهة بيها وتكون متطورة أكتر، فيكون هنا قادر على إن اللعبة هذه فعلا هي اللعبة اللي بيحلم بيها وهي اللي هتحقق له طموحاته وفيها المواصفات اللي هترضيه، وإن اللعبة هذه أفضل ومتطورة أكثر عن اللعبة السابقة ولا لا. فهنا بدأ قادر على التقييم، قادر يقيم مستوى وامكانات ومميزات اللعبه الجديده اللي هيشتريها، وهل فعلا السعر المعروضه فيه يكافئ المميزات اللي فيها ولا غاليه، ولا فعلا سعرها لقطه ومناسبه. ثم بعد كده المستوى الاعلى من اهداف التعلم لبلوم هي الانشاء، او في ناس بتسميها الابتكار او الابداع، اللي هو يتعلق بدمج المعلومات لانشاء افكار جديده او انتاج عمل اصلي جديد. ان الولد بعد كده يكون قادر على اختراع اللعبه هذه from A to Z. هي دي يا جماعه مستويات اهداف التعلم وفق لهرم بلوم للتعلم. واضح؟ فانت الان لما تيجي تصمم منهاج تدريبي، انت ايه الاهداف التي تريد ان يتقنها المتدربون؟ هل مستوى التذكر بس، ام مستوى التذكر مع الفهم، ام التذكر مع الفهم والتطبيق؟ وقد يكون هذا مناسب للتذكر والفهم زي مستويات التعلم في مدارسنا. اما مستويات التعلم للكبار لا، احنا عايزين نرتقي بقى، مش مجرد تذكر وفهم، هنا عايزين تطبيق. طيب المستوى الاعلى الاداري ممكن يصل الى مستوى اللي هو المستوى المشرف او التيم ليدر، التحليل. طيب المستوى الاعلى القيادي فهنا ممكن يصل الى مستوى التقييم او الانشاء. فهنا يا اخواني يا اخواتي من المهم جدا ان ندرك تصنيف الاهداف وفق هرم بلوم للتعلم، حتى اذا جلسنا نضع الاهداف التدريبيه او التعليميه او التربويه للمنهاج التدريبي اللي احنا هنصممه، نكون محددين بالظبط الدوره دي احنا محتاجين فيها تذكر ولا فهم، ولا لا عايزين نرتقي الى التطبيق، ولا لا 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 ده احنا عايزين نرتقي اكثر الى التحليل، ولا لا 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 ده احنا عايزين نرتقي اكثر واكثر الى التقييم والنقد، لا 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 ده احنا عايزين نرتقي الى الانشاء والابداع. فهنا مهم جدا ان تتعرف على مستوى المهاره او معلومه او تذكر قبل ان تنشئ البرنامج التدريبي. وهنا شرح لكل نوع من تصنيفات بلوم. مثلا التذكر، أن يعرف المتدرب ما المقصود بالأهداف التدريبية. فهنا تذكر بس أن يعرف المتدرب ما المقصود بالأهداف التدريبية، يقول التعريف، فده تذكر. أما الفهم أن يشرح المتدرب أهمية الأهداف التدريبية. فأنت وأنت بتصيغ الهدف عايز المتدرب يعرف بس ولا عايزه يعرف ويشرح؟ طب والتطبيق بقى، مثال أن يطبق المتدرب معمليا قانون نيوتن، يعني يدخل المعمل ويطبق قانون نيوتن للجاذبية مثلا. وبالنسبة للتحليل أن يحلل المتعلم نتائج تجربة عملية، يعني التجربة العملية تتم أمامه، ولما تتم أمامه هو يحلل النتائج. طب التقييم أن يبرهن المتعلم أو الطالب على صحة نظرية فيثاغورس. أما الإنشاء أن يصمم المتدرب محتوى تدريبي عن الأهداف التدريبية. فهذه أمثلة لتصنيف بلوم للأهداف التدريبية. أيضا في صياغة الهدف التدريبي لا بد أن يكون بنموذج سمارت اللي هو معروف لدى الجميع، اللي هي الاس من كلمة specific يعني محدد، الام من كلمة measurable يعني يقاس، الاي من كلمة achievable يعني قابل للتحقق، الار من كلمة relevant
يعني مرتبط، وفي ناس بتقول رياليستيك يعني واقعي، والتي من كلمة تايم بيزد يعني له إطار زمني. هذا هو نموذج سمارت للأهداف. المعايير الخمسة هذه ينبغي أن تتوفر حينما نصيغ هدف تدريبي أو تعليمي. وأمثلة على هذه المعايير محدد مثلا زي لما تقول كده الهدف هو زيادة مهارات الكتابة التقنية في مجال العمل، فأنت بتحدد الكتابة تكون تقنية وتكون في مجال العمل. تمام. بس هنا ما محدد، بس لا يمكن أن يقاس. ليه؟ لأن أنت ما قلتش الزيادة دي بنسبة كام في المية، ما حددتش. هل زيادة بنسبة 20% عن العام، ولا 80 ولا 100؟ ما حددت. فهنا هنخلي الهدف يمكن قياسه كتابة تقرير تقني خالي من الأخطاء في غضون أسبوع. فهنا أنت حددت أن يكون خالي من الأخطاء وفي غضون أسبوع. فهنا يمكن أن يقاس. تمام. ويسهل تحقيقه التدريب على أدوات الكتابة التقنية خلال الأسبوعين المقبلين. فكأن أسبوع ده يعني مدة قليلة جدا، فأنت خليتها إيش أسبوعين، أفضل من أسبوع علشان يكون في وقت مناسب لتحقق هذا الهدف. وايضا يكون ذو صله. يعني ايه ذو صله؟ يعني تعلم تقنيات كتابه تقارير تقنيه لدعم كفاءه العمل. يعني احنا ليه بندربهم على الكتابه التقنيه او عن كتابه التقارير؟ ليه؟ علشان دعم كفاءه العمل. فهو ذو صله بالعمل ولا مش ذو صله؟ طبعا. يعني ما ينفعش ان احنا ندرب شيء ليس له علاقه بنجاحنا في العمل. ويكون لي تايم اللي هو وقت اتمام التمرين الكتابي في غضون اسبوعين من بدء التدريب، اللي هو الاسبوعين اللي اتكلمنا عنهم. هذه هي معايير سمارت وامثله على معايير سمارت في صياغه الاهداف. على فكره يا جماعه، في مره من المرات وانا كنت في مجال التعليم قبل 10 سنوات الكلام ده او اكثر، لا يا رب، قبل 14 سنه، وكنت انا مسؤول التدريب والتطوير في احد الشركات التعليميه بالرياض. فدخلت مره في قسم من الاقسام وكان جالس مشرف ماده ما مع معلمي القسم، وقاعد بيتكلم معهم في غرفه الوكيل عن صياغه الاهداف. فوجدت المشرف نفسه برغم ان هو كان قيمه وقامه في تخصصه في مجاله يعني ما شاء الله عليه يعني، الا انه كان عنده لبس في انه يعلم المعلمين الخمسه سته اللي كانوا جالسين معاه كيف يصيغ الاهداف بطريقه سمارت. لذلك انا اتمنى الان كل واحد من حضراتكم بعد اذنكم ان يكتب لنا هدف ذكي تحت هذه البطاقه في البادلت. تخيل كده كورس او دوره وانت عايز تدربها، وانت هتكتب له الان هدف سمارت. اكتب هدف ذكي لموضوع دوره تدريبيه. عايز بس كده تكتب لي الهدف، جمله الهدف بالضبط. الاخ تامر، ما شاء الله عليه، الاخ تامر متميز اليوم تميز عالي. تدريب الطلاب على استخدام الحاسب الآلي في أسبوع. رائع جدا يا أخ تامر، ولكن تدريب الطلاب على استخدام إيه في الحاسب الآلي؟ ما حددت. هنا برضه لازم تحدد. ها، على استخدام مثلا برنامج وورد مثلا في أسبوع. فتقدر تعدل يا أخ تامر، تضغط على الثلاث نقاط اللي جنب تعليقك وتختار كلمة تعديل، وأنا هعدل من عندي. على استخدام ها برنامج الوورد على الحاسب مثلا الآلي في أسبوع. الأخ بدر الشمري، كيف تصمم دورتك التدريبية؟ لا يا أخ بدر، هذا ليس بهدف، هذا سؤال. هذا سؤال، احنا عايزينك تصيغ هدف، ولكن خليني أتعلم كده أو أعدل الهدف معك، يساعدك على تعديل الهدف.
أن آم، تصمم دورتك التدريبية المصغرة، أن تصمم دورتك التدريبية دورتك التدريبية مش عارف. تصمم دوراتك التدريبية إيش يا أخي بدر؟ والله حيرتني. مثلا برامج العلوم. أيوه، دوراتك التدريبية عن، أنت قلت لي أنت بتدرب إيه يا أخي بدر؟ مثلا دورات يعني الأمن دورات والسلامة المهنية أنت بتدرب ولا بتدرب إيش أنت؟ تقنية الحماية البيئية. الحماية البيئية. دورة تدريبية، أن تصمم دوراتك التدريبية عن الحماية البيئية، أو عن أساسيات أساسيات يعني. الحماية البيئية بنهاية الأسبوع مثلا. تمام، ممتاز، جميل. مين تاني يا جماعة كتب لنا هدف؟ مفيش بس غير الأخ بدر والأخ تامر، وأين بقية الإخوة والأخوات؟ بدر إضافة اليوم ما شاء الله، إضافة ممتازة. يا حبايب، شاركونا أهدافكم طال عمركم. طيب، عموما أنا هنتظر منكم إجابات أخرى تتابعونها مع مرور الوقت، مش هنوقف فيها. طيب، نأتي إلى خطوات صياغة الأهداف. زي ما حضراتكم شايفين كده، عندنا 5 خطوات رئيسية في صياغة الأهداف. أول حاجة تحديد الاحتياجات التدريبية، فأنت بتصيغ الهدف بناء على الاحتياجات التدريبية. كتابة الأهداف بشكل دقيق بطريقة سمارت زي ما ذكرنا. التأكد من قابلية التنفيذ، يعني قابل للتحقق. مراجعة الأهداف مع المتدربين، وجميل برضو يا جماعة إن احنا نراجع الأهداف، حتى نشرك المتدربين مع الأهداف. ويعطونا برضو مرئياتهم، زي ما أنا سألتكم كده، ماذا تتوقع أن تتعلم بنهاية الدورة؟ كأني أنا بشاركك معايا في صياغة الأهداف، صح ولا لا؟ تحديد مؤشرات الأداء اللي هنحكم فيها على مدى تحقق هذه الأهداف. أيضا في صياغة الأهداف يا جماعة بيقولوا حاجة، قاعدة اسمها 3 بيز، 3 بي، اللي هي possible، ويكون بوزيتيف، ويكون ايضا بيرسونال. يعني ايه بوسيبل؟ يعني ممكن، هدف ممكن مش مستحيل. وبوزيتيف يعني ايجابي، يعني ما تقولش ان نخسر او ان اخسر وزني، لا، ممكن مثلا تقول ان انحف 3 كيلو مثلا. يعني تخلي الصيغه ايجابيه، ان احسن لياقتي، ان مثلا ابني عضلات، ازيد خفه مثلا. آه، ايضا انه يكون بيرسونال، يعني ان يرتقي مستوى كتابتي في التقارير بما يرضي مديري. ايه رايكم؟ طب لو المدير تغير او اتنقل، او انت اتنقلت من هذا المدير، هتهون عن هذا الهدف وهتتخلى عنه. فلا بد ان الهدف يكون مرتبط بيك انت شخصيا. فتقول ان يتحسن مستوى كتابتي الفنيه بنسبه كذا في المية مثلا. فما تربطش هدفك بشخص غيرك، تمام، او بحد غيرك. ده بالنسبه لي بعض المعايير في صياغه الاهداف. ايضا يعني هنتكلم الان عن اختيار محتوى ملائم لاحتياجات المتدربين. آه، مهم جدا ان احنا نتعلم كيف نختار محتوى ملائم لاحتياجات المتدربين. اشوف ان احنا ناخد بريك لمده 10 دقائق، ونرجع بعد الصلاه، او يعني إلى 5. نرجع إن شاء الله الساعة 7:10 حتى نتحدث عن اختيار محتوى ملائم لاحتياجات المتدربين. وأتمنى أنكم تستكملوا صياغة الأهداف الذكية تحت البطاقة المنشورة في الباكيت.
حفظ سورة الرحمن في 7 أيام. ممتاز. جميل. شكرا دكتور. ناخد بريك لصلاة العشاء ونستكمل إن شاء الله بعد ربع ساعة، الساعة 7:10. يعطيكم العافية. مساكم الله بالخير جميعا. بنرحب بحضراتكم عليكم السلام يا حي. بعد. الله يحييك يا أخ بدر ويحيي الجميع. بعد بريك صلاة العشاء، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. نتمنى إن شاء الله يعني أن يكون السؤال اللي كنت عرضته عليكم فكرتوا فيه وشاركتونا الإجابات فيه على الحائط التفاعلي البادلت. أذكركم بالسؤال مرة أخرى. السؤال كان بيقول: هل يمكنه أن تكتب هدف ذكي لموضوع دورة تدريبية؟ ما شاء الله وصلتنا إجابات أخرى من الأخ عبد الله. بيقول: تدريب الإدارة التنفيذية على التخطيط الاستراتيجي في 5 أيام لوضع استراتيجية شركة ما ل5 سنوات قادمة. ممتاز، جميل جدا. طيب تعالوا بقى كده يا جماعة، يعني واحد واحد كده منكم يقول لنا: هل فعلا ال5 معايير حقت سمارت اللي هي سبيسيفيك وميجر اللي هي محدد ويمكن أن يقاس وقابل للتحقيق ومرتبط وله إطار زمني في الهدف اللي صاغه أخونا عبد الله، هل هي متحققة ولا لا؟ تدريب الإدارة التنفيذية على التخطيط الاستراتيجي. طيب هنا علشان التخطيط الاستراتيجي فيعتبر يعني، هل التخطيط الاستراتيجي كبناء الخطة ولا تنفيذ الخطة يا أخ عبد الله؟ فنقول مثلا على بناء وتنفيذ مثلا، أو على بناء الخطة الاستراتيجية في 5 أيام لوضع استراتيجية شركة. أنت بتقول لوضع يبقى بناء كده. لوضع استراتيجية شركة ما ل5 سنوات قادمة. أنا أشوف فعلا إن هو محدد، إن هو بيركز على بناء خطة الاستراتيجية. يبقى تدريب الإدارة التنفيذية على بناء الخطة الاستراتيجية في شركة مثلا إكس لل5 سنوات القادمة. أنا أشوف إن هو أيضا محدد، يمكن أن يقاس، أيضا له إطار زمني مرتبط، وأيضا واقعي. يعني ممكن فعلا في 5 أيام نساعد فريق الإدارة التنفيذية على هذا الشيء. طيب نيجي للأخت أروى، فنعطي هنا للأخ عبد الله 5 من 5. ما شاء الله تبارك الله. الأخت أروى بتقول: بالنسبة لمجال تخصصي علم النفس، لو كان موضوع الدورة إدارة القلق والتوتر، الهدف أن يكون المشاركين قادرين على تحديد مصادر القلق والتوتر في حياتهم وتطوير مهارات فعالة لإدارة القلق والتوتر. طيب هو جميل، الأهداف جميلة يا أخت أروى. قادرين على تحديد مصادر القلق والتوتر في حياتهم، ده هدف. وتطوير مهارات فعالة هذا هدف ثاني. فأنت كده كأنك إيش يعني، بس إحنا محتاجين نبين كده إن دول إيش هدفين. تمام، يعني هذا هدف أول وهذا هدف إيش ثاني. تمام، يبقى إحنا عندنا الآن هدفين: هدف أول وهدف إيش ثاني. قادرين على الآتي مثلا، والآتي هذا في منه هدفين: هدف أول وهو تحديد مصادر القلق والتوتر. قادرين أن يكون المشاركين نقول مثلا بنهاية الدورة اللي هي مثلا مدتها مثلا 3 أيام مثلا، قادرين على الآتي: 1. تحديد مصادر القلق والتوتر في حياتهم. 2. تطوير مهارات فعالة لإدارة القلق والتوتر. رائع جدا يا أخت أروى، يعطيكم العافية لمن شاركنا، الأخ عبد الله والأخت أروى. ونتمنى أيضا المشاركة من بقية الزملاء والزميلات. شكرا لك. طيب ما نأتي إلى سؤال يعني: ما أهمية اختيار محتوى جيد؟ طبعا الأهداف الجيدة أو الذكية لا تكفي لتحقيق دورة
فعالة. فلا بد ان احنا نختار المحتوى الجيد اللي يحقق هذه الاهداف، محتوى يتلائم مع تحقيق هذه الاهداف. فطبعا بدون المحتوى فكأن الاهداف هي عامله زي العظم اللي بيبني كده، او اللي شغال في مجال الانشاءات، فلما يبني بيت او فيلا بيبني العظم فكأنها هي الاهداف. الجدران وكده هي المحتوى اللي هيحقق به هذه الاهداف. فلذلك من المهم جدا ان يتم اختيار يعني محتوى ملائم لاحتياجات المتدربين. ده شيء مهم طبعا. وحتى يكون هذا المحتوى ملائم لاحتياجات المتدربين لابد ان يتوفر فيه الشروط الآتية: أن يكون مناسب لمستوى معرفة المتدربين، لا أكثر ولا أقل. لأن لو أكثر المتدربين هيشعروا بالإحباط. لو كان المحتوى أصعب بكثير من مستواهم فهيحبطوا وهييأسوا، وهيشعروا يعني ان المحتوى يعني اكبر من مستواهم، وهيشعروا ان هو مش مفيد ليهم. فبالتالي من المهم ان يتناسب المحتوى مع معرفة المتدربين السابقة. تمام. ايضا ان يكون ملائما لاحتياجات المتدربين، يعني مرتبط باحتياجاتهم. ما ينفعش ان انت تعلمه مثلا عن موضوع التخطيط الاستراتيجي وبناء الخطه الاستراتيجيه وتنفيذ الخطه الاستراتيجيه وهو في الاساس واحد لسه في اول 3 سنوات من حياته المهنيه. اما لو انت بتتكلم عن ناس في مستوى السينيور او ناس في المانجيريال ليفل في المستوى الاداري، وتقول له تعالى مدربك على وضع الخطه الاستراتيجيه واليه تنفيذها، فهيكون هنا ملائم لاحتياجاته، لان هو في المرحله هذه فعلا بيتطلع ان هو ينسب او يمسك منصب اداري او قيادي، فلازم يكون عنده مهاره التخطيط والتفكير الاستراتيجي، فهيكون مناسب معه. فلا بد ان يكون ملائم لاحتياجات المتدربين. ايضا ان يكون محدث. يعني ما تجيبليش محتوى على الانترنت عن بناء وتنفيذ الخطه الاستراتيجيه، المحتوى ده اللي مطوره من 10 15 سنه، وتيجي انت علشان يعني توفر على نفسك الجهد والوقت فتنزل المحتوى من على الانترنت وتقدمه زي ما هو عادي انك تنزل محتوى من على الانترنت وتقدمه، ما فيش مشكله. بس لازم انك تحدثه، تتاكد ان المحتوى هذا محدث، انه مطور. خاصه كورونا وما كورونا يعني غيرت استراتيجيات كثير من الشركات. فانت ما قبل كورونا اتوقع ما هيتناسب الان في عالم البيزنس وعالم الشركات. فلا بد ان يكون محتواك محدث حتى فعلا يكون ملائم لاحتياجات المتدربين. طيب، لذلك في سؤال اكيد بيدور في ذهننا الان بعد ما حددنا الاهداف: كيف اختار المحتوى التدريبي المناسب لتغطية وتحقيق هذه الأهداف؟ أكيد هذا السؤال الآن بيدور في ذهننا. احنا هنجاوب على هذا السؤال من خلال النقطة الأولى، وهي تحليل احتياجات المتدربين. الأول تعرف المتدربين فين والمفروض يوصلوا لفين. فبالتالي بيكون عندك حاجة اسمها الفجوة، وانت دورك انك تردم هذه الفجوة. ممتاز. وبالتالي هتضع أهداف لردم هذه الفجوة. يبقى أنت لما تعرفت على أين يقع المتدربين الآن من المهارة والمعرفة والخبرة والممارسة والتطبيق، وماذا ينبغي عليه أن يصلوا إليه، فهنا أنت صار عندك فجوة، فبدأت تحط أهداف تردم هذه الفجوة المعرفية أو المهارية أو السلوكية. ثم الآن هتستخدم المصادر والتطبيقات والأدوات الذكاء الاصطناعي والإلكترونية والرقمية اللي محمد سرور عمال يدربنا عليها خلال البرنامج هذا. هنستخدم هذه المصادر المعرفية الأول والمعلوماتية الخاصة بالمحتوى العلمي والبنائي، ثم بعد كده تتأكد من وضوح المحتوى بشكل بصري، بشكل كتابي، بشكل مسموع، بشكل مرئي، بشكل مقروء، بشكل تطبيقي، ان المحتوى واضح مع مراعاة الزمن المتاح لإتقان كل هدف وفق الوسيلة أو الأداة اللي انت هتستخدمها. فهنا يكون اختيارك للمحتوى التدريبي وطريقة عرضك ليه هتكون فعلا قادر على تغطية الأهداف والفجوات لديك. لذلك من المهم جدا انك تنوع في الوسائل التعليميه، لان في ناس يعني بيلفتوا الاشياء البصريه، المنظوره، المشاهده، الرسومات، الصور، الالوان.
أيضا في ناس بيجذبها الأشياء المسموعة، زي الفيديوز أو الأوديوز أو التراكس أو الساوندز أو كده. في ناس أيضا بتحب تتعلم باستخدام أدوات الإنترنت والتقنية الحديثة والسمارت جاجت أو السمارت فونز. فالتعلم عبر الإنترنت أيضا دي من ضمن الوسائل. أيضا التعلم التفاعلي، يعني أن يتفاعل المتدرب ويتجاوب وياخذ ويعطي ويكون له أثر. أيضا الأنشطة العملية التطبيقية، المحاكاة، وأيضا التعلم بالمحاكاة الواقعية. دي كلها وسائل تعليمية ينبغي أنك تنوعها في محتوى الدورة حتى تحقق الأهداف. طيب، الكلام ده حلو يا محمد. كيف نوظف كل هذا في تغطية المحتوى التدريبي؟ فهنا نأتي إلى دور استراتيجيات لتحسين فعالية المحتوى التدريبي. عندنا استراتيجية بيسموها التنظيم المتسلسل. يعني يجب أن يتم ترتيب المحتوى بشكل منطقي، بحيث يبنى كل جزء على ما قبله، ويساهم التنظيم الجيد في تسهيل استيعاب المتدربين للمعلومات. يعني ايه يا جماعة؟ يعني تمشي مع المتدربين خطوة بخطوة، زي مثلا طلوع الدرج درجة درجة، وأكل العنب حبة حبة، صح ولا لا؟ وصعود الدرج درجة درجة درجة. فلا بد تسلسل وعرض محتوى الدورة يكون يعني خطوة خطوة، درجة درجة درجة، ستيب باي ستيب، خطوة بخطوة. فما تبدأش بالصعب، ابدأ بالسهل، ثم المتوسط، ثم الايش الاصعب، وتكون المعلومة الأولى يعني توصل للمعلومة الثانية، والمعلومة الثانية تؤكد المعلومة الأولى بالممارسة بالتطبيق، والمعلومة الثالثة مستوى أصعب وفهمها يكون مترتب على فهم المعلومة الأولى والثانية، اللي هي هتوصل إلى مستوى الإبداع والابتكار والإنشاء. فهنا لابد ان احنا نتبع في عرض محتوى الدورة التدريبية التنظيم المتسلسل، وهذا هو الاشهر. ايضا استخدام الامثلة الواقعية. يجب ربط المحتوى بالواقع المهني للمتدربين، يعني القصص، دراسات الحالة، السيناريوهات، المشاكل، التحديات، افضل الممارسات، التطبيقات المماثلة في دولة أخرى قريبة مننا في نفس المستوى الاقتصادي، اللي هو بيسموه البنش مارك، أو المعايير المرجعية أو المقارنة المرجعية. لا بد أن أنت يكون عندك أشياء أكثر تطبيقا وقيمة، تلمس فعلا مشاكل وتحديات لدى المتدربين. أما لو أنت بتكلمهم من منظور مفاهيمي ومعلوماتي وفقط، وليس هناك مجال للتطبيق، فهنا هيكون دورتك خالية الدسم، ليس لها أثر على واقع المتدربين. أنا عايزك وأنت جالس كده المتدرب يجي يعرض أمامك مشكلة، فأنت تعطيه الحل وتمكنه منه وتمرسه عليه وترفع من مهارته فيه. يقول لك طيب يا دكتور، أنا هرجع إن شاء الله اليوم الورشة وأطبق الحل ده، ولما أرجع هقول لك النتيجة. فيجي لك تاني يوم يقول لك تصدق يا دكتور أنا طبقت الحل بتاعك، وبالفعل فعلا حليت المشكلة اللي كانت عالقة أمامي وكانت مدوخاني وكانت منغصة علي حياتي. الله يجزاك خير يا باشمهندس، الله يجزاك خير يا أستاذ، الله يجزاك خير يا دكتور. أنا عايز كده، عايزك يعني تكون للمتدربين كأنك حلال مشاكل، بانك تشجعهم الاول، لان في كتير على فكره من المتدربين والمتدربات بيحرجوا ان هو يطلع مشاكله. فانا عايزك تشجعه الاول، توفر له بيئه امنه من المشاركه، زي ما احنا بنتشارك على بادلت، وبنرفع وبنقول ارائنا ومقترحاتنا ومشاكلنا وتحدياتنا، من غير حتى ما يشارك اسمه. يعرض بس المشكله، او من خلال جروب او كده، او من خلال اي وسيله تواصل، ومن ثم تشرك وتشرك المتدربين دون ان يعني احد يتهكم او يعني يتطنز او يتمسخر على احد، لان ده بيخلي كثير من المتدربين خلال الدورات يحجم عن المشاركه. فهنا لما المدرب يستطيع ان هو يوفر بيئه امنه لمشاركه المشكلات والتحديات، وفعلا يشتغل عليها المدرب مع المتدربين لحلها، فهنا أصبح التدريب مرتبط بأمثلة واقعية في حياة المتدربين، وهيكون للبرنامج التدريبي قيمة. أما أنك تعطيهم نظريات وأساسيات ومفاهيم، هذه كويسة،
ولكن لا فقط مستوى الدورة، خاصة لما يكون إحنا الدورة التدريبية بتستهدف يعني لامتلاك المهارة والتطبيق والممارسة. ما ينفعش إن أنت تنحصر فقط في المفاهيم والنظريات والأسس، لابد إن أنت تتعدى إلى التطبيق والممارسة وحل المشكلات. أيضا التكرار والمراجعة، احنا دايما بنقول التكرار يعلم الشطار. يجب تكرار النقاط المهمة بطرق مختلفة لضمان الفهم التام للمحتوى، مثل استخدام أنشطة تطبيقية وأسئلة مراجعة. زي اليوم احنا مثلا بنعطيكم أسئلة عن اليوم الأول واليوم الثاني، وهنقول لكم حلوها نفس طريقة الأسئلة اللي هي كانت التقييم القبلي، اللي احنا ممكن نسميه فورماتيف اسسمنت، اللي هو التقييم البنائي. فجميل ان يكون في تكرار ومراجعه. ودايما بسالكم كده في كل يوم، ايه اهم النقاط اللي اتعلمتها في اليوم اللي فات؟ ليه؟ علشان اراجع معاك وانت تراجع معاك. فدي استراتيجيات لتحسين فعاليه المحتوى التدريبي. ايضا لابد ان احنا في بنائنا للمحتوى التدريبي والمحتوى التدريبي ان احنا نراعي اساليب التعلم، الليرنينج ستايلز او الليرنرز ستايلز، اللي هي انماط المتعلمين. طبعا انماط المتعلمين بيسموها الفاك، واضافوا اليها الار اللي هو الريدنج اند رايتنج، فسموها الفار. والاشهر الفاك موديل او الفاك ليرنينج ستايل. الفاك الفي من كلمه فيجوال، يعني بصري. يعني كثير من المتعلمين، اكثر من 70% من انماط المتعلمين بصريين، يعني بيتعلم عن طريق الرؤيه، عن طريق حاسه النظر. تمام. وفي حدود ال 20% اوديتوري، يعني سمعيين، يتعلم عن طريق السماع. وفي حدود 4% كينستاتيك، اللي هو بيتعلم عن طريق الحركة أو الحس. والنسبة القليلة جدا اللي هي الريدنج اند رايتنج، اللي هو نمط القراءة والإيش والكتابة. فدي أنماط المتعلمين الأربعة: الفيجوال البصري، الاوديتوري السمعي، الكينستاتيك الحركي، الريدنج اند رايتنج اللي هو نمط القراءة والإيش والكتابة. فأنت لما تيجي تجهز محتوى لابد انك تنوع عرضك للمحتوى حتى تجذب الشخص البصري، فيجد فيديوهات، يجد صور، يجد الوان، يجد رسومات. وايضا تجذب الشخص السمعي، لان انت حاطط تراكس، حاطط ساوندز، حاطط مؤثرات، حاطط مثلا اصوات دخول، اصوات خروج مثلا. ايضا يناسب الشخص الحركي اللي هو بيحب يستخدم حواسه في التعلم، يحب يلمس، يحب يمسك، يحب يتفاعل، زي من خلال الجيمز، الجيميفيكيشن، الادوات، البناء، التشييد، التركيب، التنطيط، يحب يتنطط، يحب يحط يده في الرمل وفي الطين، لانه حركي. انسان بيحب يلمس، يستخدم حواسه في التعلم، بيتعلم من خلال حواسه. وفي نمط اخر بيتعلم لما يقرا او يكتب. فلا بد ان يكون في انشطه بتفعل نمط القراءه والكتابه، وانشطه بتفعل نمط الحركه، وانشطه بتفعل السماع، وانشطه تدريبيه بتفعل البصر. لذلك المتعلمون البصريون هم الاكثر، الغالبيه بيفضلون استخدام الصور، الرسومات، البيانات، الخرائط الذهنيه، الالوان لفهم المعلومات. لذلك من المهم جدا ان احنا نستخدم ادوات زي العروض التقديميه، الباوربوينت المرئيه، الرسوم التوضيحيه والانفوجرافيك والفيديوهات التعليميه. اما الشخص السمعي اللي هو الاوديتوري، يعني بيحب ان هو يسمع المعلومه من خلال المحاضره، المناقشات، او التسجيلات الصوتيه. وادوات التعلم الانسب لهم هي المحاضرات الصفيه او المسجله، المناقشات الجماعيه، والبودكاست او الكتب الصوتيه. فما يحبش يقرا كتاب، ولكنه يحب يسمع كتاب. تمام. المتعلمون اللي هم نمط الريدنج اند رايتنج ستايل، نمط القراءة والكتابة، اللي هم بيفضلون التعلم من خلال القراءة والكتابة، مثل قراءة الكتب والملاحظات أو كتابة الملخصات. أمثلة على أدوات التعلم: الكتب والمقالات، تدوين الملاحظات، قوائم المصطلحات والتعريفات. النمط الأخير هم المتعلمون الحركيون، اللي هم العمليون، يحب يتعلم بالتطبيق والممارسة والحواس والتجارب والأنشطة الحركية. لذلك هم بينشطوا أكثر في التجارب العملية والمختبرات، ويحب أكثر يندمج في لعب الأدوار اللي هو الرول بلاينج، والأنشطة التفاعلية أو الألعاب التعليمية.
هذه هي أنماط المتعلمين. لذلك إحنا في أساليب التعلم وأنشطة التعلم ومحتوى الدورة لابد أن تجذب الحسي والسمعي والبصري ونمط القراءة والكتابة. مثال عملي: لنفترض أنك تقوم بتدريب فريق على مهارات التواصل الفعال، فسيكون مراعاة أساليب التعلم كما يلي: الفيجوال اللي هو البصري، هتعرض فيديو بيوضح أمثلة على التواصل الجيد والسيء. طيب أما الأوديتوري هتناقش معاه بشكل جماعي أهمية التواصل. أما الريدنج أند رايتنج هتوزع نص يحتوي على نصائح حول التواصل الفعال. أما أسلوب الكينستاتيك اللي هو الحركي أو التطبيقي أو العملي، هتدخله في رول بلاينج، لعب أدوار لممارسة مهارات التواصل في مواقف مختلفة. فهتقول له مثلا أنت عميل وهذا مثلا مسؤول مبيعات، وتعمل يلا حوار ونقاش وحوار وسؤال وجواب، وتبين لنا ازاي انت كرجل مبيعات هتستجيب للعميل واحتياجاته وهتقدر انك تقنعه بالمنتج او الخدمه اللي انت بتقدمها في انشطه الادوار. هذه هي اساليب التعلم، وهذه هي امثله للانشطه التدريبيه التي ينبغي ان نراعيها حتى نحقق اهداف التعلم وفق انماط المتعلمين اللي هو الفار ليرنينج ستايلز. واضح يا اخواني اخواتي؟ يا شيخ بدر، ايش رايك في الكلام هذا؟ والله ما شاء الله تبارك الرحمن، كلام جميل. الله يرفع قدرك يا اخي بدر، الله يرفع. الاخوات، ما سمعنا احد من الاخوات اليوم محجمات عن المشاركه اليوم. لماذا؟ حد زعلكم ولا ايه؟ اخواتنا الفضيات، هل في سؤال، استفسار، اعتراض، اي حاجه يا جماعه؟ شاركونا، سمعونا صوتكم بس، طمنونا عليكم. في اضافه، في تعليق؟ طب حد عايز كده ينتف ريشي، اي حاجه يا جماعه، اي حاجه. ها، ضل عايزين نسمع كده احد الاخوات الفضليات. ما رايكن دام فضلكن فيما تم عرضه حتى الان؟ هل من اضافه؟ هل من تعليق؟ هل من سؤال؟ هل من استفسار؟ هل من اعتراض؟ السلام عليكم دكتور. وعليك السلام ورحمه الله الله وبركاته. أهلا. يسعدك، معك والله معك واضح، الله يبارك لك. طيب ايش اللي لفت نظرك حتى اليوم، حتى الان، يعني اكثر شيء لفت نظرك؟ والله يعني أنا مستمتعة الصراحة، بس هذه المعلومات بالنسبة لي ما زالت يعني موجودة عندي يعني. حلو يعني. أي عرفت، لكن ما إن في. شاء الله أنتظر المزيد الأفضل إن شاء الله. ان شاء الله باذن الله. الله يسلمك. يعني ما احنا عمالين نبيع ميه في حاره السقايين، اصبروا علينا شويه يا جماعه، وانتم مش سهلين برضه. لا معك دكتور، الله يبارك الله لك. يحفظك، ظهرك الله الله فيك. يسلمك. طيب بالنسبة للشباب اللي هم يعني مجالهم شوية بعيد عن التعليم والتدريب والتدريس، مين يعني يحب يشاركنا؟ بعيد، مجاله بعيد، ما درب قبل كده ولا مرة. في أحد معانا يا جماعة ما في ولا مرة قدم دورة تدريبية؟ ولا كلكم ما شاء الله قدمتوا دورات تدريبية قبل كده؟ في أحد من الحضور ولا مرة قدم دورة تدريبية؟ مم. إسحاق، هل أنت قدمت دورة تدريبية قبل كده؟ نعم عملت دورات تدريبية سابقا. ما شاء الله عليك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أيوة. معلش حضرتك ذكرنا كده مجال حضرتك في ايه بالضبط؟ أنا استشاري جراحة عامة، مسؤول عن تدريب مقيمين. طبيب يعني، ما شاء الله. نعم. يعني حلو، نحب نسمع رأيك في الجزئية اللي عرضناها الآن في موضوع الأهداف واختيار المحتوى وفق لاحتياجات المتعلمين. هل يعني ما تم عرضه الآن
فعلا هتجد ان هو هيساعدك في تعديل محتوى الدوره بما يحقق الاهداف ويتناسب مع انماط المتعلمين ولا لا؟ اكيد. هو طبعا الواحد يكون لما يكون واضحه كل مقيم، كل بيجينا روتيشن، بيكون عنده اهداف معينه من لما يجي عندنا على المستشفى. فطبعا اكيد نعم. نكون عارفين شو اهدافه، بنقدر نوصل له اياها بطريقه حسب شو الهدف تبعه، شو الليفل تبعه، شو مستواه هو. فاكيد جدا، بتساعد رائع اكيد. جدا، ممتاز. طيب، وان انا انوع المحتوى بين انه يكون شيء بصري، بين انه يكون شيء مسموع، بين انه يكون شيء مقروء او مكتوب، بين ايضا انه هو يكون شيء عملي تطبيقي. هذا مهم على اساس ان احنا انماط الناس واستجاباتهم للتعلم مختلفه. في واحد يجذبه الاشياء المقروءه، في واحد يجذبه الاشياء المكتوبه، في واحد ثاني التطبيق بيده. فلا بد ان انت ايضا تجتهد انك تنوع في المحتوى بما يتناسب مع انماط المتعلمين. اشكرك يا دكتور اسحاق مظبوط. وسعيد. طب انت بتعمل ده ازاي؟ يعني في دوراتك التدريبيه بتعمله ازاي؟ ما احنا في عندنا تطبيق عملي اصلا في اوريدي في سيميوليترز، مثلا بالحالات جراحه المرضيه بكون عندنا في سيميوليتر. اضافه انه اوريدي ايوه. الليفل تاع المقيمين اوريدي بيكون بيشاهد معك في عندنا، انه بيكون شايف في طبعا فيديوهات للعمليات بيكون بيحضرها، غير انه بيكون قارئها اصلا كخطوات. فكل واحد بالليفل تبعه احنا نعطيه المعلومه اللي بتناسبه والسكيلز اللي بتلزمه حسب الليفل تبعه. جميل جدا. فجميل ان احنا نراعي اساليب وانماط المتعلمين بان احنا ننوع المحتوى، مش بس تقعد تتكلم وتناقش وتحاور، لا، في ايضا معينات بصريه بيسموها معينات بصريه، في معينات نعم. سمعيه، في معينات حركيه، في معينات ملموسه، في معينات تطبيقيه. فلا بد ان يكون لديك تلك المعينات. في المعينات الرقميه ايضا، هذه المعينات بتساعد على توصيل المعلومه واستيعابها من قبل المتعلمين. اشكرك دكتور اسحاق، شاكر مقدر مشاركتك بكلمه. شكرا بارك شكرا الله فيك. جهدك. يعطيك العافيه. طيب، خلينا نستكمل يا اخواني يا اخواتي عوامل تحسين المستوى التدريبي. ان يكون في تفاعل مع المتدربين بشكل مستمر. يعني ما تبقاش انت في وادي والناس في وادي، كل شويه توقف تسال تستفسر تتناقض، زي ما انا بعمل معاكم كده. يعني انا حريص ان يكون في تفاعل وتشارك مستمر، اتلمس في احتياجاتكم. هل انتم متفاعلين، فاهمين، مستوعبين، مركزين، مهتمين؟ يعني ما يقعدوش ساكتين يعني لازم يتشاركوا كده، لازم يتكلموا. برضو يعني لما يكون في اي جوانب اضافيه او جوانب ناقصه، يعني تعبر، تقول والله معلش يا دكتور انت مش مشير الشاشه، ممكن ده تفاعل برضو. ممكن انا اتعمد هذا الشيء وانتظر حد كده يكلمني، يعني انت ما شاركت، ما شيرت، ما عرفت، انت بتشرح والشاشه مش واضحه مثلا. فده على يعني تثير كده حفيظه المتعلمين، تنكشهم يعني، تشغلهم، تدمجهم، تشاركهم، تفاعلهم، تخليهم يتكلموا، تخليهم يعبروا، تخليهم يتكلموا، تخليهم يكتبوا، ما تخليهمش ساكتين. واضح يا اخواني يا اخواتي؟ تتمشكل معاهم يعني زي ما انا بتمشكل معاكم كده، بس طبعا دون ان تحرج احد. دون ان تحرج ايش احد، اياك انك تحرج احد. طبعا بمزح معاك. يعني باختصار، خلي المتعلمين والمتدربين معاك كده على نفس الموجه، على نفس الهواء، على نفس المستوى. يعني خليك كانك كده معلش فران. الفران لو النار زادت هتحرق، ولو خفتت هتخلي العجينه يعني من الداخل يابسه ومن الخارج، يعني من الخارج يابسه ومن الداخل غير لينه، غير مستويه. فلا بد ان انت تظبط معيار النار اللي تجعل المتدربين متفاعلين معك طول الوقت. ايضا يعني لابد انك تثير حفيظه المتدربين بانهم يفكروا، انهم يحلوا، تعرض لهم مشكله وهم يندمجوا في الحل. فهذا النوع ايضا من انواع تحسين المحتوى التدريبي. ايضا انك تدمج التكنولوجيا والتقنيه وادوات الذكاء الاصطناعي في التدريب الان.
هذا ايضا شكل من اشكال تحسين المحتوى التدريبي. التاكيد على اهميه التقييم المستمر، زي ما انا قلت لكم احنا سوينا تقييم قبلي وهنسوي تقييم نهائي وهنسوي اليوم تقييم على اول يوم وثاني يوم. فهنا التقييم والتحسين المستمر. توفير تقنيات التغذيه الراجعه الفعاله، يعني كل شويه حاول تشوف المتدربين معك ولا لا. ها شباب معايا متابعين فاهمين؟ في احد عنده سؤال؟ في احد عنده اعتراض؟ في احد عنده نقاش؟ يعني خذ منهم، خليهم يعطوا رايهم. اذا كانوا محرجين ان هم يقولوا رايهم كلاما شفويا، ممكن نصيا كتابيا. فلذلك احنا موفرين اكثر من وسيله، منها جروب الواتساب. طب واحد يحرج لان رقمه موجود وظاهر، طيب حاطين البادلت. البادلت انت ممكن تدخل بدون ما تذكر اسمك وتكتب وتشارك كل انطباعاتك زي ما انت عايز. فمهم جدا انك تجمع التغذيه الراجعه من المتعلمين والمتدربين باستمرار. توفير المحتوى بطرق متعددة، يعني مش بس تعتمد على الباوربوينت، ولا بس تعتمد على السبورة، ولا بس تعتمد على الفليب شارت، ولا فقط على الفيديوهات، ولا فقط على السيميوليتور. كل هذه نوع، وفر المحتوى بطرق متعددة. تعزيز التعلم الذاتي المستمر. فأنا بعطيكم تاسك وبعطيكم بداية، مثلا ازاي تعمل كورس صغير، وعلى طول ما شاء الله الاخت اروى الله يجزاها خير طبقت على طول، وعلى طول كيف تعمل كاهوت على طول الاخ ثامر طبق ما شاء الله. فهنا يعني انت ممكن تحطهم على بدايه المعلومه وهم اللي يكملوا اكتساب المعلومه بنفسهم. اكيد الاخت اروى كانت مركزه معايا او ركزت بنسبه، ولكن ممكن احتاجت شيء فدخلت على الاداه، والاداه نفسها بيكون فيها معلم تيوتر بيسموه. فممكن تكون سمعت فيديو او دخلت على اليوتيوب وشافت فيديو. او الاخ مثلا ثامر لو سمى كاهوت اكيد فقط حاجات، فقام داخل على اليوتيوب كيف تسوي كويز على كاهوت وشاف فيديو. فهنا عززنا التعلم الذاتي الايش المستمر. هذا شيء مهم. ده بالنسبه لي. طيب انتوا الان وقت الصلاه يا اخو سعد، احنا اخذنا بريك للصلاه بس ما في مشكله. لو حضرتك حابب تستأذن للصلاه تفضل صلي، بارك الله فيك وعاود. الله يكفيك. تفضل الله. طيب ناتي الان الى ارشادات لتصميم ماده تدريبيه شامله. آه يعني اول حاجه لازم يكون في تنظيم واضح، يكون في توفير انشطه تفاعليه، تحاول تستفيد من الوسائط المتعدده. يعني انا اذكر اول ما بدات التدريس، انا في الاساس خريج تربيه لغه انجليزيه جامعه الازهر. فعلى طول يعني اول ما خلصت 2000 كنت 2001 في نفس السنه قبل ما تطلع الشهاده قدمت لاحد المدارس ومسكوني معلم لغه انجليزيه ابتدائي. الكلام ده في 2000 في شهر 9 2000 اللي هي نفس سنه التخرج. انا اتخرجت في شهر 6، في شهر 9 كنت الحمد لله معلم في مدرسه مع بدايه العام الدراسي. وكانت لسه الشهاده الكرتون دي ما طلعتش، يعني البيان النجاح هو اللي طلع بس. سبحان الله. يعني المهم اشتغلت سنة وبعد كده سافرت السعودية وبعد كده رجعت في 2005. مسكت وظيفة في مصر في التربية والتعليم. فرحت بقى، عارفين بقى اللي راح قرية تبع ما ادري مركز ايش في ابعد بلاد المسلمين، انا رحت مكان زي كده، مكان نائي. تخيلوا يا اخواني يا اخواتي، ما كان في معلم انجليزي متخصص مسك في هذه المدرسة من 14 سنة. كل معلمين اللغة الإنجليزية في هذه القرية كانوا بيشتغلوا معلمين بالحصة، ومعظمهم وغالبيتهم كانوا غير متخصصين. فأنا رحت المدرسة، عارفين السبورة اللي هي عبارة عن سودة على الجدار كده ومبنى قديم متهالك. هذا الشيء أنا وجدته، ولكن وجدت كنز في هذه المدرسة. وهذا الكنز كان مغلق بالقفل بالضبة والمفتاح زي ما بيقولوا عندنا في مصر. اسمه غرفة مصادر التعلم. تخيلوا، دخلت غرفة مصادر التعلم، إذا عبارة عن فصل دراسي كامل متكامل، موجود فيه كمبيوتر، هو مش حديث بس موجود، ومشبوك بإنترنت، وفي سيديهات تعليمية. الكلام ده 2005 أنا بتكلم في قرية بعيدة جدا.
في قرى يعني محافظة الدقهلية. أنا من طنطا وكنت متعين في الدقهلية اللي هي المنصورة، في أبعد حتة في الدقهلية اللي من مصر يعرفها اسمها المنزلة، في قرية تبع المنزلة. المهم حتى ملهاش مواصلات، يعني كنا بننتقل من المنزلة إلى القرية بسيارات الصيد، لأن بحيرة المنزلة معروفة اللي هي يعني مشهورة بصيد السمك. فكان من المنزلة لهذه القرية السيارات اللي هي الونيت هذه، نركب في الصندوق ورا مش جنب السواق، اللي يركب جنب السواق ده أمل يعني. المهم وجدت كنز كبير في هذه المدرسة، وهو غرفة وسائط التعلم، ولكنه يعلوه التراب. ولكن لما فتحت السيديهات وجدت سيديهات على المادة رائعة غاية في الروعة، عبارة عن سيديهات كاملة متكاملة. فخصصت جدول، وكان معي زميل آخر مدرس لغة إنجليزية آخر تعرفت عليه خلال رحلة التعيين وكده، من أيضا من المحافظة تبعي. أنا كنت ماسك صف أول وثالث، وهو كان ماسك ثاني ونصف ثاني. المهم خصصنا جدول بيننا للحصص فيما بيننا، ان احنا يكون كل فصل على الاقل يوم في الاسبوع يدرس حصه انجليزي في غرفه مصادر التعلم هذه. فهنا فعلنا الوسائط المتعدده اللي هي موجوده، واثرت فعلا على مستوى تعليم الطلاب والطالبات في هذه المدرسه. ويعني بدأنا نقدم للطلاب والطالبات مستوى تعليمي متميز، يسمع ويشوف ويرى ويطبق. وأيضا عندنا طابعة نطبع له أوراق النشاط وأوراق العمل. ويعني كان تفاعلنا مع الطلاب، واستخدمنا أيضا يعني جبنا بوسترات جاهزة أو لوحات تعليمية ووزعناها على الفصول. فكان تفاعل واستخدام الوسائط المتعددة، من مرئية من بصرية من مسموعة من مقروءة من مطبوعة، أدى ذلك إلى ارتفاع مستوى تحسين الطلاب والطالبات في هذه المدرسة بشكل ملحوظ. مهم جدا ان انت تستفيد من الوسائط المتعدده لديك في منشاتك. دور هتلاقي فيه معينات، مساعدات، لوحات، ارشادات، بروشورات، مطويات، بنرات، سبورات، اجهزه، ادوات، ورش. حاول انك تستفد من الوسائط المتعدده المتوفره حواليك والمتوفره والموجوده بدون تكلفه. تمام. واذكر ايضا والله العظيم كان معي في بدايه حياتي التعليميه ايضا مدرسي علوم، كانوا يعني يروحوا، انا نفس الشيء بسويه ايضا، كانوا يذهبون معلش في بعض المستودعات والهناجر الموجوده، يجيبوا ادوات وفوارغ وعلب وكده، ويعملوا مثلا منها المجموعه الشمسيه، يعملوا منها مثلا الكره الارضيه، يعملوا مجسمات، يعملوا يعني محاكاه. فمهم جدا ان احنا نستفيد من الوسائط المتعدده البسيطه. ايضا عمليه التقييم المستمر. طيب السؤال هنا، الانشطه التدريبيه، ما المقصود بالانشطه التدريبيه؟ ما هي الانشطه التدريبيه؟ وما فائدتها؟ وما جدواها؟ وهل احنا كمدربين في عرضنا لمحتوانا التدريبي علينا ان نعتمد على الانشطه التدريبيه؟ بسمع من حضراتكم مرئياتكم حول الانشطه التدريبيه. مين يتفضل علينا بالمشاركه؟ يعني صح وخطأ ولا كيف بالضبط؟ جميل، ممتاز. يعني اسئله تمارين صح ولا لا، دي تعتبر شكل من اشكال الانشطه التدريبيه زي صح وخطا، اختار من متعدد. ماشي كويس. ايه تاني؟ ايه تاني يا اخواني يا اخواتي؟ اللهم صل على محمد. انا دائما اقول لهم على اختر ويجي بالاختبار. انت بتسهلها على الناس فربنا بيسهلها عليك اخوة. اللهم امين. من يسر على الناس يسر الله عليه. بس طبعا لازم يكون في اسئله يعني الى حد ما تطبيق،
يعني زي ما بيقولوا كده تختبر فيها ايش مهارات التفكير العليا، زي ما اتكلمنا كده عن ايش هرم يعني اهداف التعلم لبلوم اللي اتكلمنا عنها. يعني مش بس يكون انت تمارينك وانشطتك واختباراتك واسئلتك بتختبر مثلا الحفظ والفهم والتذكر بس، لازم يكون في التركيب، لازم يكون في التطبيق، يعني زي كده. تمام. هنا الاخ عبد الله احمد بيقول competency on new device. يعني الجدارات المطلوبه لتعليم مثلا جهاز جديد او معده جديده او اله جديده. وعليكم السلام ورحمه الله. فايضا دي يعني من ضمن الايش الانشطه التدريبيه. جميل. تعريفنا للانشطه التدريبيه باختصار يا اخواني يا اخواتي، هي عباره عن جزء اساسي من محتوى اي برنامج تدريبي ناجح. احنا اتكلمنا ان احنا عندنا اهداف وبنحاول ان احنا ندي محتوى حتى نقدم برنامج تدريبي يحقق هذه الاهداف. فمن ضمن المحتوى التدريبي هي الانشطه التدريبيه، هي جزء من البرنامج التدريبي، حيث الهدف من هذه الأنشطة التدريبية هي تحفيز المتدربين على التفاعل والمشاركة بشكل عملي. هذا هو الهدف من الأنشطة الإيش التدريبية. أنت بتحفز المتدربين أن يتفاعل ويتشاركوا بشكل عملي وتطبيقي. طبعا الأنشطة التدريبية بتلعب دور مهم جدا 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 في تعزيز الفهم، ومش بس كده، وتطبيق المفاهيم النظريه، يعني المعلومات والمعارف النظريه هذه احنا عايزين نخلي المتعلم والمتدرب يطبقها ويحل بيها مشاكله وتحدياته، كما تساهم في خلق بيئه تدريبيه نشطه تعزز من مشاركه المتدربين وتفاعلهم مع المجتمع. جميل جدا. طبعا اهميه الانشطه التدريبيه تحفيز التفاعل زي ما ذكرنا، تعزيز التعلم النشط، زياده الاحتفاظ بالمعلومه وعدم نسيانها، تنمية مهارات العمل الجماعي، مواكبة التنوع في أساليب التعلم. طب إيه أنواع الأنشطة التدريبية؟ منها الأنشطة باستخدام التكنولوجيا، ومنها الأنشطة العملية، ومنها الأنشطة التفاعلية، ومنها الأنشطة التعاونية، ومنها الأنشطة التنافسية زي المسابقات وكويزز وكاهوت اللي احنا سويناها مع حضراتكم. تصميم الأنشطة بشكل فعال، الهدف من ان احنا نواكب اهداف التدريب. يعني بتصمم الانشطه بشكل فعال حتى تواكب اهداف التدريب، ويكون في ايضا تنوع في الانشطه حتى يعني يستجيب لها انماط المتعلمين المختلفين، وايضا يكون في تفاعل ومشاركه من قبل المتعلم، يعني تدعو المتعلم للتفاعل. زي كده العاب الجيم يا جماعه، الالعاب الالكترونيه ليها ابنائنا وبناتنا بيندمجوا فيها وبيدخلوا فيها جو كده، ويبقى عايز ياكل ويبقى عايز يشرب ويبقى عايز يروح الحمام، ومش عايز يقطع اللعبه حتى يكمل المستوى، حتى يكمل النقاط، حتى ياخد الاول، حتى يخلص يقفل الليفل زي ما بيقولوا. ليه؟ لان فيها كل هذه الايش المحفزات، فيها تنوع، فيها تفاعل، فيها تحفيز وتحدي، فيها تقييم وتغذية راجعة مستمرة. فلذلك بتجد أبنائنا وبناتنا الصغار أو حتى الكبار يعني متحمسين مع الألعاب والأنشطة التدريبية فلذلك أو التعليمية. لذلك نريد أن تكون أنشطتنا التدريبية أو التعليمية بنفس مستوى النشاط والحماس والميكانيزم أو الآليات اللي احنا بنشوفها في ألعاب الفيديو جيمز. لذلك حتى تعزز محتوى الأنشطة التدريبية لديك بنعطيك هذه النصائح الهامة: استخدم أدوات الذكاء الاصطناعي والأنشطة المبتكرة، ركز على التعلم الموجه نحو المتدرب نفسه، الأنشطة لازم تكون مرتبطة بالواقع المهني للمتعلمين أو الموظفين اللي أنت بتدربهم. أيضا تفاعل مع الموظفين أو المتدربين، يكون في تفاعل بينهم وبين بعضهم البعض، زي ما انا كده واحد كتب وحل وسوى مثلا الكورس او سوى الكويز، بقول لكم يا جماعه اعطوهم ستارز، اشكروهم، قدموا لهم تغذيه راجعه ايجابيه، تفاعل بين المتدربين. ايضا المرونه في الوقت، يعني مش شرط ان انا انجز كل الاعمال وقت الكورس، فلذلك انا بعطيكم وقت قبل، كان في اعمال بتنجز قبل الكورس، وبعد كل يوم في اعمال بتنجز. ايضا التوازن بين الانشطه الفرديه والجماعيه والتغذيه الراجعه الفوريه. طبعا مهم يكون في انشطه بيقوم فيها كل واحد فينا لحاله، وايضا انشطه جماعيه بنقوم فيها مع بعضنا البعض.
يعني زي الكويز التقييم القبلي انتوا سويتوه لحالكم، اليوم احنا هنسويه مع بعض في نهايه اليوم ان شاء الله. ففي كده توازن بين الانشطه الفرديه والجماعيه. ممتاز. التقييم في التدريب، ما هو الهدف من التقييم؟ طبعا احنا قلنا عندنا اهداف بنسعى الى تحقيقها، والاهداف هذه بنصمم محتوى حتى يحقق هذه الاهداف، وبنستخدم في المحتوى وبنراعي انماط المتعلمين، الحس والسمع والبصر والقراءه والكتابه، واتكلمنا عن الانشطه التدريبيه، واتكلمنا عن انواع التدريب. في الاخير احنا عايزين نقيم هل فعلا تدريبنا حقق الاهداف هذه ولا لا. فلذلك جدا من المهم، لان بدون تقييم لن تضمن تحقيق الاهداف. فما هو الهدف من التقييم؟ طبعا التقييم في التدريب بيعد جزء اساسي من اي برنامج تدريبي لضمان فعاليته وجودته. والهدف من التقييم هو قياس مدى تحقق الاهداف التدريبيه وتحليل تاثير التدريب على المتدربين والاداء العام. ويمكن تقسيم انواع التقييم الى 3 مراحل، اللي هو التقييم القبلي اللي هو قبل التدريب، والتقييم البنائي اللي هو اثناء التدريب، والتقييم البعدي اللي هو ما بعد التدريب. القبلي بيسموه بري اسسمنت، اثناء التدريب بيسموه فورماتيف اسسمنت، بعد التدريب بيسموه بوست اسسمنت، التقييم البعدي. هذه هي الانواع او المراحل الرئيسيه لعمليه التقييم. التقييم قبل التدريب الهدف منه ان انت بيساعدك على تحديد احتياجات المتدربين وفهم المستوى والسياق اللي ينبغي انك تخصص فيه التدريب تبعك. طبعا ادوات التقييم متعدده، منها الاستبيانات والملفات التقييم الاوليه، منها تحليل الاحتياجات التدريبيه، ايضا المقابلات او الجلسات النقاشيه، وايضا الكويزات القصيره زي ما احنا سويناها مع حضراتكم. التقييم اثناء التدريب الهدف هو متابعه تقدم المتدربين اثناء البرنامج التدريبي، وضمان ان المحتوى بيتم تقديمه بشكل فعال ومناسب للمتدربين. فمن ادوات التقييم اثناء التدريب الاختبارات القصيره زي ما احنا هنعمل معاكم اليوم بنهايه اليوم. التغذيه الراجعه الفوريه، ان انا اسال حضراتكم ايه رايكم مستفيدين كده كده. المناقشات الجماعيه والانشطه العمليه. ايضا التقييم الذاتي، كل واحد نرسله لينك ونقول له ايش رايك في الدوره، في اليوم الاول، في اليوم الثاني، وهكذا. التقييم بعد التدريب الهدف منه قياس مدى تحقق الأهداف التدريبية وتحليل تأثير التدريب على أداء المتدربين. وأدوات التقييم ما بعد التدريب زي الاختبارات النهائية أو التقييمات الشاملة، استبيانات تقييم التدريب، دراسات الحالة أو المهام الواقعية، التقييمات الدورية في مكان العمل. زي ما احنا سوينا كده التقييم القبلي، في نهاية الدورة هنسوي التقييم البعدي. وايضا كل واحد من حضراتكم هيعطي رايه كامل متكامل في ال5 ايام كامل. هذه هي انواع التقييم. ايضا في التقييم المستمر، يعني بالاضافه الى التقييم قبل واثناء وبعد التدريب، من المفيد ايضا تطبيق التقييم المستمر طوال البرنامج التدريبي لضمان تكامل الاهداف التدريبيه والنتائج، زي الملاحظات، استطلاعات الراي، استخدام ادوات تقييم رقميه لتتبع تقدم المتدربين بشكل فعال. طيب، نصائح ايضا هامه لتعزيز عمليه التقييم. يعني اهميه ان التقييم يكون متكامل، وايضا يكون مرتكز على البيانات، ونطبق دائما التغذيه الراجعه، ونستخدم التقنيات الحديثه في التقييم، والاستدامه والاستمراريه في عمليه التقييم، وتطوير ادوات تقييم مبتكره تشيل الحرج عن المتدربين، وايضا التقييم عبر التعاون الجماعي. ناتي الان الى استخدام ادوات الذكاء الاصطناعي لعمل نشاط تعليمي باستخدام تطبيق الذكاء الاصطناعي، باستخدام ال H5P أو استخدام الكويزلت. قم بتصميم نشاطا تعليميا باستخدام واحد من هذه الأدوات حول موضوع التدريب الذي اخترتموه. على المشاركين العمل في مجموعات صغيرة أو بشكل فردي لإنشاء النشاط. يمكن أن يكون النشاط عبارة عن اختبار معرفي، تمرين تفاعلي، أو مراجعة لدرس باستخدام البطاقات التعليمية. إيه رأيكم نسوي هذا النشاط مع بعض؟
بس بعد ما نسويه مع بعض هيكون مطالب من حضراتكم، يعني انك تكون قادر انك تسويه بنفسك وترفع لنا اياه وتشاركنا اياه. اول حاجه خلينا كده نشارككم سكرين شوت في هذه الصفحه الحلوه. شوت واحد من اليوم الثاني. ايه الاداه اللي هنستخدمها؟ احنا عندنا اكتر من اداه، هو ذكر اداتين، خلينا نراجع كده. اداه منهم اسمها HS5P، واداه اسمها كويزلت. طيب تعالوا نفتح كويزلت مثلا، او كويزلت عفوا، كويزلت. كويز اللي هي اختبار، ولت. ادي كويزلت يا جماعه. اول حاجه، في احد سمع عن كويزلت هذه قبل كده؟ اللي سمع عنها يكتب واحد، اللي ما سمع عنها يكتب اثنين. كويزلت، اللي سمع عنها يكتب واحد، اللي ما سمع يكتب اثنين. كويزلت. لسه سامر سمع عنها، اما البقيه لا. طيب كويس، يعني هنعرف نديكم شيء جديد ومفيد ان شاء الله. بسم الله. كويزلت. افتح يا كويزلت، افتح يا سمسم. وكويزلت. بالنسبه لي خلينا ننقل كده على شبكه اخرى. طيب هو ايوه، الحمد لله فتح الان الكويزلت. زي ما حضراتكم شايفين كده، فتح، بس في اشكاليه. unexpected error has occurred. يبدو ان هو من الموقع نفسه. لا لا، يفتح يفتح. انا اصلا مسوي حساب وهنشوف عليه قبل كده، بس ممكن ادخل بيه بحساب جديد. خليني كده اعمل ساين اوت.
وأدخل بحساب جديد. طيب، مثلا لوجن، حساب جديد لأول مرة. آه، بلاش لوجن بقى، نختار ساين اوت، ساين ان. ايوه، نختار ساين اب. ندخل مثلا كأننا الآن مشترك جديد زي حضراتكم الآن، فهختار مثلا ايميل جديد أول مرة أدخل فيه. تمام، زي حضراتكم الآن على كويزلت. بيسألني شوية أسئلة، يعني ايه ميلاد، يعني طبعا البلاد زي ما انتم عارفين مكفرة، هيجاوب أي سؤال، بس بلاش ايه السن الصغير أوي ده. وهنا حط لي هو يوزر نيم، وانا ممكن اغير اليوزر نيم لو انا حابب، واحط لي يوزر نيم افتراضي. دي نفس الخطوات اللي حضراتكم هتمشوا بيها حتى تسوي لك حساب. ثاني على الشبكة. مثلا انا تيتشر، ممكن نختار اليوزر نيم ونقول مثلا um، مالك مثلا. يقول لي اوكي، اليوزر نيم ما فيهوش مشكلة. something went wrong. طيب، يبدو ان في اشكاليه في الموقع نفسه، فخلونا كده ناخد يعني ايه، نمشي في السلايدز شويه، ونسكيب الاكتيفيتي ده دلوقتي، ونخليه في اخر يومنا ان شاء الله. يمكن تكون الامور تحسنت، ونستكمل مع الكويزلت ازاي ان احنا نعمل اكتيفيتي على الكويزلت بشكل عملي، حتى يعني نستفيد اليوم هذه الاداه ان شاء الله. نبدا الان في الجلسه الثانيه بعنوان نموذج التصميم لبرنامج تعليمي بشكل كامل متكامل بمنهجية أو بنموذج آدي. طبعا يعني اللي بيعمل في مجال التدريب يسمع عن نموذج آدي، ولكن احنا اليوم هنعطيكم بعض التفاصيل وبعض الخطوات والتركات اللي تساعدكم ان شاء الله على تطبيق هذا النموذج بشكل اكثر احترافيه ومهنيه، ويساعدنا فعلا بتصميم محتوى تدريبي كامل متكامل. طبعا ادي يعني الحرف الاول من 5 كلمات اللي هي مراحل التصميم، اللي هي طبعا عباره عن دائره يعني ما توقف، نون اند سايكل او بروسيس، اللي هي بتبدا بالاناليسز، الاي من كلمه اناليسز، والدي اللي هو الحرف الثاني من ادي من كلمه ديزاين. طبعا اناليسز يعني التحليل، الدي ديزاين يعني التصميم، الدي الثانيه من ديفلوبمنت يعني التطوير، الاي من كلمه امبلمنتيشن يعني التنفيذ، والاي من كلمه ايفالويشن يعني التقييم. وقد ياتي البرنامج التدريبي حتى التقييم
ولما نيجي ننفذ البرنامج التدريبي مرة ثانية فالتقييم يعطينا نقاط تحتاج للتطوير والتحسين، فنبدأ تاني نحلل ونصمم ونطور ونقدم. وهكذا عملية التدريب يا جماعة هي عملية تحسين مستمرة وغير منتهية. فلو انت بتقدم محتوى تعليمي او تدريبي ما ينفعش هو نفس المحتوى اللي انت بتقدمه من سنوات، لازم كل شوية تضيف ليه تحسينات وتطويرات بناء على البرامج السابقة. طلع لك هنا المتعلمين كان في صعوبة في الفهم، هنا المتعلمين ما كانوش منجذبين أكثر ولا متحمسين، هنا مثلا في الفصل المتعلمين أو المتدربين ما أكملوا المسار أو المساق التعليمي للنهاية. فأنت بتاخد التغذية الراجعة هذه وتحسن وتطور فيها الايش؟ البرنامج التدريبي باستمرار. طيب خلونا كده ندور في رحاب آدي موديل ونتعلم أفضل النماذج الكاملة المتكاملة لتصميم البرامج التدريبية. فالموضوعات اللي هنتناولها في هذه الجلسة شرح نموذج آدي اللي هو الأناليسيز التحليل، ديزاين التصميم، ديفلوبمنت التطوير، امبلمنتيشن التنفيذ، ايفالويشن التقييم. بنسأل الأول سؤال، يعني إيه التصميم التعليمي؟ وهل بس هو نموذج آدي لتصميم البرامج التعليمية والتدريبية ولا في نماذج أخرى؟ طبعا في نماذج أخرى يا جماعة. والتصميم التعليمي باختصار هو عملية منهجية تهدف إلى تخطيط وتنظيم وتطوير التجارب التعليمية والتدريبية اللي هي الدورات اللي أنت بتقدمها والبرامج اللي أنت بتقدمها بنعتبرها تجربة. أنت قدمت مثلا وليكن زي أخونا بدر زي ما هو ذكر كده متخصص في الحماية البيئية. هو قدم دورة أساسيات الحماية البيئية مرة، طلب منه ان هو يكررها مره والثانيه والثالثه لمجموعات اخرى. ماذا يفترض على الاخ بدر؟ ان الاخ بدر في كل مره هذه تعتبر رحله او تجربه تعليميه يتعلم منها بعض التحديات اللي تواجهها المتعلمين في هذا التحدي، وبعض التطبيقات اللي استفاد منها المتعلمين، والتحديات اللي واجهتهم. والتحدي اللي واجه المتعلمين خلال هذه الرحلة يحاول ان هو يتجاوزه في الرحلة او في المرة او في الدورة التدريبية التالية. فهذه التجربة التعليمية اتعلم منها الاخ بدر ان الفصل الدراسي الثاني كان فيه صعوبة في الممارسة والتطبيق، الطلاب ما كانوش عارفين يمارسوه ولا يطبقوه. فهنا الأخ بدر يبدأ إيش؟ يحسن أسلوبه، وسيلته، أدواته، حتى في التجربة الثانية اللي هو التكرار الثاني للدورة يكون أفضل وأحسن. لذلك يتضمن التصميم التعليمي العديد من الخطوات اللي بتهدف إلى إيش؟ تحسين تجربة التعلم. كل مرة أنت هتقدم فيها الدورة تكون أفضل، وتكون البرامج التعليمية أو التدريبية اللي أنت بتقدمها مناسبة وفعالة لتحقيق أهداف المنهاج أو المقرر اللي أنت بتكرره مرات ومرات. إيه هي الجوانب الأساسية في التصميم التعليمي؟ مثلا من الجوانب الأساسية أنك تحدد الأهداف، دي أساسيات، ما ينفعش أنك تصمم برنامج تعليمي بدون ما تحدد الأهداف. فلا بد أنك تقوم على تحديد الأهداف. أيضا تحليل الاحتياجات، يعني مهم جدا جدا جدا. أنت لما تيجي تقدم برنامج وتصمم محتوى تعليمي لازم تعرف إيه هي الاحتياجات اللي أنت هتغطيها. أيضا التخطيط للمحتوى يكون متناسب مع تحقيق الأهداف وفق الاحتياجات. اختيار الأساليب والوسائل التعليمية والتقييم والتقويم المستمر. سؤال يا إخواني أخواتي، إيه الفرق بين التقييم والتقويم؟ حد عنده إجابة؟ ما الفرق بين التقييم والتقويم؟ هل لديكم إجابة على هذا السؤال؟ التقييم أولا بعدك التقويم، يعني التقويم بناء على التقييم، هي تعديل أو تغيير أو حسب. يا سلام، رائع جدا. فإحنا بنقيم من أجل أن نرى ما تم تقديمه من محتوى تدريبي وصل للهدف. فإذا وصل الهدف اللهم لك الحمد والشكر يا رب. طيب لما قيمنا لم يوصل للهدف وجدنا ان فيه جوانب معرفيه او مهاريه او سلوك
التزكية لم يكتسبها المتعلم، فبالتالي احنا محتاجين ان احنا نقوم ونعدل ونطور حتى يكون لدينا ما يوصل للهدف. فالتقييم يعني قد يكون منه زي ما ذكرنا كده قبل وأثناء وبعد. والتقويم هو مرحلة بتتبع عملية التقييم. إذا كان التقييم بيبين وصول الأهداف وتحقق الأهداف، اللهم لك الحمد والشكر. أما إذا التقييم وضح أن هناك قصور في تحقيق الأهداف، محتاجين أن احنا نقدم إجراءات تحسينية وتصحيحية حتى نصل إلى تحقيق هذه الأهداف. بتضيف أيضا الأخت أروى التقييم من خلال الاختبارات والمقاييس، ثم على ضوئها نقوم بالتقويم أي التعديل أو التحسين أو التطوير. رائع جدا، ممتاز. نأتي إلى أشهر نماذج التصميم التعليمي، يعني اللي هي بتوفر هيكل مرجعي يمكن الاعتماد عليه في تقديم ويعني تطوير المواد التعليمية وتقييم فعاليات التعليم والتدريب. طبعا أشهرها نموذج آدي، وده اللي احنا هنتناوله بالشرح والتفصيل. طب هو في نماذج أخرى؟ نعم، في مثلا نموذج اسمه ديك اند كيري، في ايضا نموذج اسمه كيمب، في نموذج اخر اسمه رابid بروتوتايبنج، وفي نموذج رابع ايضا اسمه داك وورد ديزاين. كل دي نماذج موجوده ومعتمده، ولكن الاشهر والاشمل والاعم والاكثر يعني اثر هو نموذج ادي موديل. لذلك احنا سنتناول نموذج ادي موديل بشيء من التفصيل والتوضيح الان. طبعا اهميه نماذج التصميم التعليمي ان هي بتوفر لنا اطار منهجي لعمليه التعلم والتعليم وتطوير المحتوى. ايضا بتحسن جوده التعلم، بتساعدنا على التقييم المستمر وتحقيق الاهداف التعليميه. طيب نبدا الان نشرح نموذج ادي بشيء من التفصيل. زي ما ذكرنا ان ادي عباره عن 5 محطات. المحطه الاولى اسمها الاناليسز، يعني التحليل، اللي من خلالها بنسعى الى فهم احتياجات المتعلمين وتحديد الاهداف التعليميه وتحليل المحتوى. المحطه الثانيه اللي هي الديزاين، التصميم، اللي فيها بنضع خطه تفسيريه للمحتوى، بنبين الاساليب التعليميه وبنقيم المتعلمين وتقييم المتعلمين. المحطة الثالثة وهي التطوير، اللي فيها بنعد المواد التعليمية ونطورها بما يتناسب مع الأهداف والمحتوى. ثم نأتي، يعني شوفوا حتى الآن يا إخوان يا أخواتي لم نقدم المحتوى التدريبي حتى الآن. كل هذه الخطوات الثلاث قبل تقديم المحتوى التدريبي: التحليل والتصميم والتطوير. ثم نأتي إلى الإمبلمنتيشن، وهي تنفيذ أو تقديم البرنامج التدريبي، ونشوف بقى ردة فعل المتعلمين ومدى استجابتهم، يعني نخوض التجربة زي ما بيقولوا وناخد فيدباك منهم، ونبدأ بعد ما نقدم المحتوى التدريبي ننتقل إلى المرحلة الخامسة وهي التقييم، اللي بنقيس فيها مدى تحقق الأهداف وتقييم فعالية البرنامج، فعالية المادة، فعالية المدرب، فعالية الأدوات، كل شيء، المعينات، اللوجيستكس، المساعدات، المعين، كل هذه ايش الرحلة اللي مرت بنقيم فيها المحتوى التدريبي بهذه الطريقة. هذا هو نموذج آدي موديل باختصار وتفصيل. طيب نأتي إلى التفصيل، وهي المرحلة الأولى اللي بتسمى مرحلة الأناليسيز، التحليل. المرحلة الأولى زي ما ذكرنا هي أساس لتصميم البرنامج التدريبي أو التعليمي الفعال. وفي هذه المرحلة بنركز على فهم احتياجات المتعلمين اللي هو الجمهور المستهدف، وبنعرف متطلبات البرنامج التدريبي، وبنحاول إن احنا نساعد في تحديد الأساس الذي سيتم عليه بقية مراحل التصميم لهذه الخطوة. دي المرحلة الأولى وهي آدي موديل. بالنسبة للصوت يا إخواني يا أخواتي، واضح ليكم ولا في أي مشكلة؟ في أي تشويش؟ إن أنا جالس في مكان إلى حد ما عام وفي ناس، يعني الصوت تمام واضح؟
ممتاز، حبيت أطمن بس. نأتي إلى المرحلة الأولى. ما هو الهدف من مرحلة التحليل؟ إيه الهدف من الأناليسيز؟ طبعا الهدف إن إحنا نحدد احتياجات المتعلمين، يعني احتياجاتهم، رغباتهم، تطلعاتهم، مشاكلهم، مستواهم، طموحاتهم. نحدد أيضا بعد كده الأهداف التدريبية، ما هو بناء على هذه الاحتياجات أن تصيغ الأهداف التعليمية. وأيضا لا ننسى مدى ارتباط يعني هذه الاحتياجات باحتياجات المؤسسة واحتياجات استراتيجية تبع المؤسسة، والكومبتنسي موديل تبعهم أو الكومبتنسي فريم ورك اللي هي نموذج الجدارات الوظيفية الخاص بالوظيفة اللي احنا بندرب وبنأهل عليها الموظفين. أيضا تحديد الفجوات المعرفية اللي في أداء الموظفين أو المتدربين، ومن ثم تحليل السياق للدورة التدريبية. فبالتالي عملية التحليل مهمة، مرحلة مهمة ومرحلة أساسية، لأن ما بني على صح إلا بعده هيجي صح، أما ما بني على باطل هيكون باطل. فمن المهم جدا زي ما ذكرنا كده المثال بتاع أمس، اللي هو الموظف اللي كان ما شاء الله مبدع ومتميز في كتابة التقارير الفنية، فجأة انتكس وأصبحت التقارير الفنية حقته مليانة أخطاء وبيتأخر فيها وغير دقيقة وبياناتها. فقام المدير الجديد اللي ما يعرفش التاريخ السابق لهذا الموظف قام حطه على برنامج أساسيات كتابة التقارير الفنية. وسألت حضراتكم سؤال بالأمس، هل تصرف المدير الجديد هذا صح ولا غلط؟ حضراتكم قلتوا خطأ. وقلت ليش خطأ؟ لأن المفترض إن هو يرجع إلى سجله الوظيفي وتقييم أدائه الوظيفي، لأن هنا الإشكالية عند الموظف ليست في المستوى الفني في كتابة التقارير حتى يعطي أساسيات الإيش؟ التقارير، ولكن الإشكالية هنا كانت إن صاحبنا زوجته في المرحلة الأخيرة مرضت مرض، وأثر هذا على نفسية الموظف مما جعله يخطئ ويسهى وينسى ويتأخر. فمن المهم جدا ان احنا نحدد الاهداف التدريبيه بناء على الاحتياجات حتى نتمكن من بناء محتوى تدريبي يسد الفجوات، هل هي على مستوى المعرفه ام الاداء ام السلوك. لذلك من المهم جدا ان تحلل الجمهور المستهدف، تحلل احتياجاته، تحلل البيئه التعليميه، ايضا دي مهمه، ومن ثم تحدد الاهداف وتحدد المعايير والمواد. تحليل الجمهور المستهدف من انك تفهم خصائص المتعلمين، ايه الفئه العمريه، ايه مستواهم التعليمي، هل هم عندهم خبرات سابقه ولا حديثي التخرج وموظفين جدد. ايضا يعني تدرس الدوافع والمحفزات اللي بتخلي فعلا يعني المتعلمين يعني يكونوا محفزين او غير محفزين. ايضا تصنف المتعلمين الى مجموعات، وهذا يتطلب منك استراتيجيات تعلم مختلفه زي استراتيجيات التعلم التعاوني، التعلم المتمايز، التعلم النشط، مثلا استراتيجيات يعني التعلم بالاقران وغيرها من الاستراتيجيات المعروفه. ايضا تحليل احتياجات التدريب، تحدد ما يجب تعلمه، ويشمل هذا فهم المهارات والمعرفه اللي تحتاج الى تطوير. مراجعة الأداء الحالي، يعني مقابل الأداء المطلوب، ومن ثم تحديد الفجوات. أيضا استخدام الأدوات مثل الاستبيانات والمقابلات، وتحليل الأدوات هذه لجمع البيانات الضرورية وتحليل الأداء من خلال الملاحظة والمشاهدة. كل هذه مهمة جدا جدا في تحليل الاحتياجات التدريبية. نأتي إلى تحليل البيئة التعليمية، دراسة الأدوات والتقنيات المتاحة. مثلا أنت عايز تدرب الشباب والبنات على الطيران، طب هل أنت عندك سيميوليتور؟ عندي سيميوليتور، خلاص يبقى هنا البيئة هتوفر لك سيميوليتور. أنت عايز تدربهم على اللحام مثلا، اللحام بالحديد، فهل أنت عندك مثلا ورشة؟ طيب الورشة دي فيها أنابيب اللحام، فيها جهاز اللحام، فيها أيضا قطع حديد علشان تعلمهم على اللحام، فيها الواقي اللي بيتحط على النظر، وفيها الفيست او اللبس اليونيفورم اللي هيحميه من شرار اللحام. فلا بد انك تدرس الادوات والتقنيات المتاحه والانظمه الالكترونيه او الادوات التعليميه المتوفره.
تحديد ايه القيود الزمنيه او اللوجستيه اللي ممكن تاثر على تصميم البرنامج. يعني ايه المتوفر من هذه الادوات وايه اللي مش متوفر. ومن ثم بناء على تحليل البيئه التعليميه تبدا هنا تحدد الاهداف التعليميه من صياغه الاهداف التعليميه الواضحه باستخدام معايير زي نموذج سمارت اللي اتكلمنا عنها سابقا، وطبعا اللي هي محدده وقابله للقياس وقابله للتحقيق وواقعيه ولها اطار زمني. ايضا ناتي الى المرحله التاليه في عمليه التحليل، وهي تحديد المعايير والموارد، من تحديد المده الزمنيه المتاحه وتخصيص الموارد المناسبه من ادوات وتقنيات واماكن تدريب. دي بالنسبه لخطوات التحليل في ادي موديل. اي سؤال اي استفسار فيها يا اخواني يا اخواتي قبل ما ننتقل للخطوه اللي بعدها؟ جماعه الخير، يعني الامور طيبه ولا كيف؟ ممتاز يا اخ عبد الله، يعطيك العافيه، شاكر مقدر لك. طيب ناتي، ما هي ادوات التحليل اللي ممكن نستخدمها؟ الاستبيانات، تحليل الاداء، المقابلات، التقارير والاحصاءات. دي كلها ادوات هتساعدنا على التحليل، واحنا اتكلمنا عنها قبل كده يعني بشكل سريع بالامس. ونفترض مثلا مثال على التحليل ان هناك برنامج تدريبي يتم تطويره لتدريب موظفين في مؤسسه على استخدام برنامج اداره المشروعات. خلال مرحله التحليل ماذا سيقوم في حضرتك بتحديد الاحتياجات التدريبيه؟ اول حاجه ينبغي عليك قبل ما تصمم البرنامج التدريبي وقبل ما تقدم البرنامج التدريبي تتعرف الاول على مستوى معرفه الموظفين الحالي حول استخدام البرمجيات الخاصه باداره المشروعات. ايضا ما اذا كان لديهم اي تحديات تتعلق بالتكنولوجيا المرتبطه باداره المشروعات. تحديد الفجوات بين المهارات الحاليه والمهارات المطلوبه. وضع الاهداف التعليميه مثل تمكين المشاركين من استخدام البرنامج لانشاء تقارير المشروع بحلول نهايه الدوره التدريبيه. فانت عايز تدربهم على برنامج اداره المشروعات وليكن ام اس بروجكت. فانت تعرف هل هم عارفين الام اس بروجكت ولا لا، اللي هو المايكروسوفت لاداره برنامج من حزب مايكروسوفت. هل لديهم فعلا تحديات تتعلق بالتكنولوجيا؟ يعني عندهم تحديات في الانترنت مثلا في الاجهزه. هل في فجوه بين المهارات الحاليه والمهارات المطلوبه لاستخدام الام اس بروجكت في اداره المشروعات؟ وبالتالي تقدر هنا لما تعرف هذه المعلومات وتجمعها تقدر تضع الاهداف التعليميه من اللي هتساعدك على تمكين المشاركين من استخدام البرنامج بالشكل الفعال والمناسب. المرحله الاولى هي التحليل. المرحله الثانيه من ادي موديل هي التصميم الديزاين. وطبعا يعني هذه المرحله هي تعتبر مرحله حاسمه، اللي هي على طول بتأتي بعد عملية التحليل، اللي بنحاول فيها ان احنا نحول المعلومات والبيانات اللي احنا جمعناها في مرحلة التحليل الى خطة تعليمية عملية. طبعا عملية التصميم هنا يا جماعة بتركز على كيف يمكننا ان نحقق تلك الاهداف التدريبية من خلال اختيار افضل الاستراتيجيات والادوات المناسبة. لذلك في المرحلة الثانية وهي التصميم الديزاين، الهدف الرئيسي ان احنا نضع خطة شاملة للبرنامج التدريبي تشمل جميع التفاصيل اللي تمكننا من تحقيق الاهداف التعليمية اللي احنا تعرفنا عليها في مرحلة التحليل، ونصمم محتوى جيد يضمن ان المحتوى او المواد التعليمية اللي بنقدمها خلال الدورة من باوربوينت، من تطبيقات، من ادوات، من انشطة، حتى العاب،
سواء إلكترونية أو ملموسة اللي هي فعالة في تلبية وتحقيق أهداف المتعلمين وأهداف التعلم. إيه هي عناصر مرحلة التصميم؟ إن إحنا نحدد الأهداف، نحدد المحتوى التدريبي، نختار استراتيجيات التدريس المناسبة، نختار تقنيات ووسائل التعليم المناسبة، نصمم الأنشطة التعليمية التفاعلية، نحدد طرق التقييم اللي هنقيم فيها مدى استجابة المتعلمين واستفادتهم من المحتوى التدريبي الذي يتم تقديمه. طبعا في مرحلة التصميم لابد ان احنا يكون عندنا صياغة للأهداف وفق معايير سمارت السابق ذكرها، مش محتاجين ان احنا نعيدها مرة ثانية. بالنسبة لمرحلة التصميم أيضا لابد أن يكون عندنا يعني عناصر مرحلة التصميم زي بعد تحديد الأهداف تحديد المحتوى، من خلال أن احنا نحلل احتياجات المتعلمين ونختار المحتوى اللي يتناسب مع الفئة العمرية أو المهارات أو المعارف التي نريد أن نغطي الفجوة بها. لذلك يجب أن يكون المحتوى مناسب مع المحتوى المتعلمين، يعني لا أصعب ولا أسهل من محتواهم، وأيضا يكون في تحدي. ثم نأتي إلى اختيار استراتيجية بعد الأهداف وبعد المحتوى، اختيار استراتيجيات التدريس. يبقى أول حاجة أهداف، ثم محتوى، ثم استراتيجيات التدريس أو التدريب. نحاول نختار الأسلوب الأكثر فاعلية للوصول إلى الأهداف اللي يتوافق مع احتياجات المتعلمين ويحقق يعني المطلوب وفق الإمكانات والوسائل المتاحة زي الأدوات التقنية أو التكنولوجية الرقمية الموجودة داخل المنشأة. زي ما ضربت لكم المثل كده، إن أنا رحت مدرسة برغم أنها كانت مبنى متهالك إلا إن كان في إمكانيات بس ما أحد كان يدري عنها. فأنت عليك أنك تبحث عن الإمكانيات والوسائل المتاحة، من إمكانيات ملموسة، إمكانيات تقنية، وأكيد هتجد ما يساعدك على تقديم برنامج تدريبي فعال وفق الإمكانيات. أيضا بعد ما تختار استراتيجيات التدريب، تختار تقنيات ووسائل التعلم في عملية التصميم. يعني مهم جدا أنك تختار التقنيات التعليمية زي البرمجيات التفاعلية، المنصات، التعليم الإلكتروني، الأدوات التعاونية، الوسائط المتعددة، مقطع فيديو، مقطع توضيحي، رسومات بيانية، محتوى صوتي. كل هذه اللي هي وسائل وتقنيات أو المعينات التقنية اللي تساعد في تصميم محتوى جذاب وفعال. أيضا بعد ما اخترت التقنيات تبدأ هنا تصمم الأنشطة المبنية على التفاعل. يعني إيه التفاعل؟ يعني المتدربين يتفاعلوا معاك، من تمارين، دراسات حالة، أنشطة جماعية، تقييمات تفاعلية، اختبارات موجهة زي مثلا الفورماتيف اسسمنت اللي احنا هنسويها بنهاية اليوم. ثم نأتي إلى تصميم تحديد طرق التقييم، يعني كل مرحلة في البرنامج التدريبي كيف ستقيم مدى تقدم المتعلمين فيها. فبالتالي يجب أن احنا يكون لدينا طرق وأساليب لقياس مدى تحقق الأهداف التعليمية، من خلال مثلا التقييم المستمر أو التقييمات القصيرة أو الاستجابات الفورية وردود الفعل، وأيضا تقييم ما بعد التدريب زي قياس فعالية التدريب ومدى تحسن أداء المتعلمين. وبكده يا إخواني يا أخواتي يكون إحنا لدينا فعلا خطوات عملية هتساعدنا في عملية التصميم ومراجعة وتحليل البيانات وتحديد الأهداف بوضوح، واخترنا استراتيجيات وصممنا المحتوى وحددنا الأدوات والوسائل ووضعنا الخطة الزمنية للبرنامج التدريبي. كده اكتملت عملية التصميم. طبعا في عملية التصميم في حاجة اسمها الستوري بورد أو السيناريو التعليمي، خاصة لما أنت تكون بتصمم كورس يعني هيكون مسجل بشكل كامل على منصة إلكترونية، وتريد أن هذا التسجيل الكورس يكون وفق سيناريو جذاب ويعني مثري وممتع ومفيد. فبالتالي ممكن تحتاج أنك تصمم سيناريو للكورس زي ما بيتم تصميمه كده في عملية السينما والإعلانات. أيضا ممكن تصمم سيناريو تعليمي.
الستوري بورد او السيناريو التعليمي هو اداه تخطيط بتستخدم في التصميم التعليمي لتمثيل المحتوى التعليمي بشكل مرئي ومخطط قبل البدء في تطويره فعليا. فبتصمم المشاهد تبع الفيديو التعليمي اللي انت هتقدمه على المنصة، تمام، خطوة بخطوة بشكل رسومات وتوضيحات تعليمية زي الموشن جرافيك كده، أحسنت أقصى. والآن هندخل على أداة اسمها كانفا، هنتعلم عليها اليوم كيف نصمم ستوري بورد الآن مع بعض بشكل تفاعلي. تعتبر الستوري بورد بمثابة خطة تفصيلية تعرض الهيكل التسلسل الزمني الأنشطة التي سيتم استخدامها في البرنامج التدريبي. طبعا الستوري بورد مهم جدا يا جماعة، لأن هو توضيح بصري للمحتوى وتخطيط مسبق، وبيكون تنسيق وبيبين الفروق، وأيضا بيحسن تجربة التعلم. طبعا عناصر الستوري بورد اللي المفروض تكون متوفرة اللي هو المحتوى، يعني الكلام اللي هينقال في المشهد، وايضا الكول تو اكشن اللي هو التفاعل، يعني هتطلب من المتعلم يضغط كليك ولا يحل سؤال ولا يختار، يعني تفاعل، هتطلب منه انه يتفاعل. ايضا الوقت، يعني المده الزمنيه لكل مشهد لابد انك تكون موضحها. ايضا المشهد هذا هيحقق اي هدف من اهداف التعلم، تقييم، واخيرا او التقنيات المستخدمه والاسلوب التقديمي، هل اسلوب مثلا سرد قصصي، هل اسلوب مثلا مشوق، هل اسلوب معلوماتي، هل اسلوب استفساري، هل اسلوب نقاش وحوار. كل دي يعني لابد ان تكون موجوده في الستوري بورد. طبعا خطوات انشاء السيناريو التعليمي او الستوري بورد تبدا بتحديد تبدا بتحديد الاهداف، يعني الاهداف التعليميه للبرنامج، لان هي اللي بتوجه السيناريو. بعد كده تحديد المحتوى اللي هو تقسيم المحتوى الى يعني مشاهد او اجزاء صغيره لتسهل التعلم. بيقوم المدرب بتحديد العنوان الرئيسي للمشهد، ثم توضيح التفاصيل من خلال النصوص، الرسومات، الفيديوهات، الانشطه. ايضا رسم التخطيط الزمني، يتم تقسيم الدوره التدريبيه الى اجزاء زمنيه، يعني الى ابواب ثم فصول ثم وحدات وهكذا، ويتم تخصيص وقت لكل جزء من الدوره. ايضا تحديد العناصر التفاعليه، هنا مثلا التفاعل هيكون انه يختار، انه يجاوب، انه يكتب، انه يعلق مثلا، انه يحل، انه يلخص. يتم تحديد الانشطه التفاعليه التي سيتم تضمينها في كل وحده، ويمكن ان تشمل الانشطه هذه اسئله زي ما قلنا، اسئله اختيار متعدد، نقاشات جماعيه، او حتى عمليه او محاكاه تفاعليه. ثم ناتي الى الخطوه الخامسه، وهي مرحله التنسيق والتعديل والتطوير. يعني يجب ان يكون في فريق يتعاون معك ايضا لمراجعه الستوري بورد وتصديق المحتوى، خاصه ان هذا المحتوى بيصرف عليه وبيرفع على منصه وبيحول الى فيديوهات، وبيكون في مونتير ومونتاج واعداد. فلا بد ان يكون في فريق ينسق المحتوى بين الاجزاء المختلفه. يجب ان يتم تعديل وتطوير الستوري بورد بحيث يتوافق مع احتياجات المتعلمين. لذلك انا كنت بدرب احد الفضلاء في احد الشركات التعليميه الكبرى المسؤولين عن تصميم المحتوى الالكتروني، فقالوا ان احنا كل سنه مطالبين ان احنا نحدث المحتوى الالكتروني الرقمي كل سنه. هذا تعميم كده. فلا بد يكون في تعديل وتطوير للمحتوى بدءا من الستوري بورد. تطوير المحتوى بمجرد الموافقه على الستوري بورد يتم البدء في تطوير المواد الفعليه مثل الفيديوهات التوضيحيه والعروض التقديميه والاختبارات التفاعليه. هذا الشكل من اشكال الستوري بورد. زي ما حضراتكم شايفين هنا عندنا مثلا العنوان: تصميم تجربه تعلم الكتروني فعاله. زي ما احنا شايفين كده، يعني استراتيجيات تعليميه لتعزيز تجربه التعلم، فاستخدمنا هنا انفوجراف، تمام، في الشاشه، اللي هو اهداف التعلم الشخصيه، الشخصيات، الدمج بين التعلم واللعب، الربط بين تجربه التعلم وواقع المتعلمين، والتحدي. طبعا هنا معلومات، يعني الإبحار والتفرغ، يتم الدخول إلى الشريحة من خلال المستخدم، يعني المستخدم هو اللي يدخل. عند ضغط المستخدم على زر التالي يتم الانتقال إلى شريحة أهداف التعلم، يقرأها، يطلع عليها. طبعا المرئيات والوسائط المتعددة اللي هيشوفها المتعلم
تظهر في المنتصف على الجهة اليمنى. شوف حتى بنحدد يا جماعة في المنتصف على الجهة اليمنى العنوان الأساسي مع تأثير دخول خفيف اللي هو استراتيجيات تصميم لتعزيز تجربة التعلم الإلكتروني. ثم تظهر العناوين الفرعية اللي هي أهداف التعلم، الشخصيات، الدمج من الانفوجرافيك تباعا واحد تلو الأخرى بشكل متزامن مع شرح المعلق الصوتي. يعني استراتيجيات تصميم التعلم لتعزيز تجربة التعلم، فهنا أهداف التعلم، فهنا مع الدخول أهداف التعلم تدخل إيش؟ التعليق الصوتي للقراءة. النصوص على الشاشة استراتيجيات تصميمية لتعزيز تجربة التعلم الإلكتروني اللي هي النقاط الآتية. وبالتالي هنا زي ما حضراتكم شايفين الأيقونات والصور المستخدمة، يعني صورة المعلم، صورة مثلا انفوجراف، وأيضا الأدوات المستخدمة أو الأيقونات المستخدمة في كل شكل من الأشكال اللي بتعبر عنها في الانفوجراف. فده شكل من أشكال تصميم السيناريو التعليمي. طيب قبل ما ندخل في المرحلة الثالثة في آدي موديل وهي الديفلوبمنت، خلونا كده نعلم حضراتكم اليوم أداة جميلة جدا أنا بعتبرها أبو الأدوات اللي أنت يعني مش هتستغني عنها، وأنا شخصيا ما بستغني عنها، لذلك أنا مشترك فيها، وهي أداة اسمها كانفا. سمعتوا عن كانفا قبل كده يا إخواني يا أخواتي؟ اللي سمع عن كانفا قبل كده واستخدمها قبل كده يكتب رقم 1. اللي ما استخدمهاش قبل كده يكتب رقم 2 في الشات بوكس. بعد إذنك. استخدمت كانفا؟ سامر لا، عبد الله لا. ممتاز. بقية المشاركين والمشاركات؟ طيب ممتاز. خلونا نعرف حضراتكم كيف ان احنا نستخدم كانفا بشكل اساسي. طبعا بتسوي لك حساب الاول. طبعا كانفا يعني من الادوات اللي لا غنى عنها للمدرب، بتساعدك في شغلات كثيره، منها يعني التصميم ومنها التسجيل وكل شيء. خلينا كده نكتب في محرك. طبعا الكانفا يا جماعه زي ما انتم شايفين كده بيساعدك على تصميم الانفوجراف، الدوكيومنتس، الوايت بورد، البرزنتيشن، السوشيال ميديا، الفيديو. يعني انا شخصيا الشهاده الشكر انا شاركتها معاكم، عاملها على كانفا هنا. اهي يا جماعه شايفينها طبعا. الفيديوز اللي انا احيانا بعرضها، المنشورات اللي انا احيانا بقدمها على حسابات الفيديو اللي انا عرضت لكم عن تعريفي بنفسي في الورشه التعريفيه اللي كانت خاصه بالبرنامج قبل بدايه البرنامج باسبوعين، كان الفيديو ده انا مسويه على كانفا. فانت تقدر تعمل اشياء كثيره. البطاقه التعريفيه تعملها على كانفا، اشياء كثيره. ملفات مثلا هنا كنت بشارك على لينكد ان مثلا كوروسيل، يعني ملف كوروسيل، كاروسيل، يعني ملف بشاركه بالعربي وبالانجليزي مسويه على كانفا. ايضا الاعلان اللي احنا كنا بنعلن فيه عن برنامجنا التدريبي مسويه على كانفا، هذا هو الاعلان. فكانفا هتساعدك في اشياء كثيره جدا جدا. يعني ما ادري شفتوا الاعلان هذا ولا لا، خليني اوريكم اياه. هذا مسويه انا شخصيا على كانفا. هذا ستجد جوابا، أسرار الكون ستعرفها. ايه رأيكم؟ فاحنا ممكن ان احنا ننفذ اي تصاميم بنحتاجها، اي عروض تقديمية بنحتاجها باستخدام هذه الأداة البطلة كانفا. مثلا عايز تعمل برزنتيشن، عرض تقديمي، هذا العرض التقديمي انا مسويه عن كانفا، على كانفا، عرض احترافي.
كتيره. طيب غير الفيديوز، هل بس فيديوز؟ لا، في اشياء كتيره نقدر نسويها على كانفا، زي ملفات الباوربوينت، المنشورات الانفوجراف. مثلا هذا ملف انا مسويه على صفات القائد، صفات القائد. فهنا مثلا وشاركته على حساباتي على السوشيال ميديا مثلا، على سبيل المثال. اوكي. المهم احنا الان عايزين نصمم على كانفا، وخلينا نكون محددين. عايزين نصمم على كانفا الان سيناريو تعليمي، صح ولا لا؟ فهندخل كده على كانفا، على الصفحه الرئيسيه لكانفا، ونكتب سيناريو، عفوا، كام يا اخواني يا اخواتي؟ جاب لي 13 و201 13281 طالب، سيناريو تعليمي، تمام، لموضوعات مختلفة. أنا ممكن أطلع على السيناريو التعليمي للموضوعات المختلفة اللي هو حاطها، وأستفيد منها، سواء في موضوعي إذا كان قريب منه، وأعدل تعديلات بسيطة، أو ممكن أعمل فروم سكراتش، فروم زيرو. تمام. ولكن خلينا كده نقلب في السيناريوهات التعليمية اللي موجودة قدامنا، وإذا وجدنا حاجة مناسبة أو قريبة ممكن نعدل عليها ونستخدمها في عملية التصميم التعليمي لدينا. طيب خلينا كده نشوف هذا الإيش، الانفوجراف. أيوه، مثلا هذا الانفوجراف نفترض إنه هو عجبني على سبيل المثال مثلا، فنضغط كده على كاستمايز. خلينا نعرض لكم إياه بشكل كامل. هنا بيتكلم مثلا عن الخرائط عبر العصور. فهنا قال لك ايش؟ ان الصوره الاولى هيكون فيها خريطه، وهنا مثلا الخريطه على لوح طيني، ويبدا هنا يشرح مثلا. فده ممكن نستخدم قالب زي كده اذا كان هيتناسب مع موضوع الدرس. وجدنا ان هذا القالب غير مناسب، ممكن يعني نحسن عمليه البحث على كانفا بشكل افضل باللغه الانجليزيه حتى نجد القالب الافضل، وبعد كده نعربه. فنكتب بدل سيناريو تعليمي ممكن مثلا نكتب ستوري بورد. تمام. فكتبنا هنا ستوري بورد، وجاب لي قوالب ونماذج وادوات. وجدنا حاجه قريبه للي احنا شفناها بشكل كبير، وهو اول خيار هذا مثلا. وجدناه، عجبنا جدا. وجدنا خيارات هنا بالاسفل، هي يا اخواني يا اخواتي اكثر قربا مما نريد. هنا وجدنا قالب فاضي، تمام. هنا وجدنا قوالب فاضيه هي شباب، هنا وجدنا قوالب مليانه. فممكن نستخدم هذا القالب الاول الفاضي. اوكي. وايش، ونبدا نشتغل عليه مع بعض. حتى هو عامله كده بشكل الرصاص. خليني كده اظهر لكم ده بشكل كامل. ايش رايكم؟ طيب خلينا نترجمه. هل نقدر نترجمه للعربيه؟ نعم. على اليسار كده في ادوات، تنزل بالاسفل كده هتلاقي فيه كلمه ترانسليت، ترجمه. فتقدر تختار لغه الترجمه من هنا. دكتور، نعم. هل في أحد التطبيقات ممكن أنا أعطيه أمر برسمة معينة ويرسمها لي، سواء من الذكاء الاصطناعي أو برامج الرسام هذه؟ في ممتاز. اول حاجه يعني احنا بس الان بنعرف حضراتكم ان في قوالب جاهزه. انا الان ترجمت للعربي اهو، تمام. اوكي. فهنا يعني زي ما انتم شايفين كتب لي العنوان، الاسم، السنه، والموضوع. اول حاجه البدايه، بعدين الصراع، والفعل المتصاعد، والذروه، ويعني رده الفعل او الفعل، وبعد كده ايش الختام للمشهد.
مثلا. فده شكل قالب من القوالب. طيب خلونا الآن يعني نبدأ نشتغل كده خطوة خطوة في كتابة المحتوى للمشهد. نفترض مثلا احنا عايزين نصمم مشهد ل وليكن، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ايوه. للشاب بيواجهوا تحديات في عملية الايش؟ قيادة فريق العمل. هو كان مهندس وتم ترقيته من مهندس إلى مشرف على مجموعة من الايش؟ من المهندسين الجدد. فالآن هو عنده تحدي إن هو يديرهم ويقودهم ويقيم أدائهم. فأنت عايز ترسم السيناريو حق الموضوع التدريبي هذا. فكأنك أنت بتعطي للمتدربين قصة تمثيلية لشاب بيعاني مما يعانوه لو الدورة نفترض عن قيادة فرق العمل. فبتعطيهم يعني الدورة التدريبية في شكل قصة مشوقة لشخصية افتراضية بتمثل احتياجاتهم وتحدياتهم. فهتتشات مع التشات جي بي تي وتقول له كده: بصفتك خبير في تصميم المحتوى التعليمي المشوق، أريدك أن تساعدني في بناء سيناريو لفيديو تعليمي يتحدث عن قائد شاب تقلد منصب قيادي في مصنعه، حيث كان يعمل مهندس إنتاج، والآن طلب منه أو ترقى إلى أن أصبح كبير مهندسين ولديه مهام إدارية وقيادية، أن يقود فريق العمل. أريدك أن تعطيني سيناريو تعليمي يساعد متدربين كيف سيواجه هذا المهندس والذي سنطلق عليه مثلا اسم طلال. كيف سيواجه طلال تحديات القيادة مع فريق العمل لديه، وكيف سيتجاوز هذه التحديات في شكل تعليمي مشوق. على أن يتم استخدام هذا السيناريو في تصميم فيديو تعليمي أشاركه على منصة إلكترونية. وشكرا. فأنا الآن استعنت بالتشات جي بي تي، وهنا يا جماعة حددت له الإطار. قلت له إيش؟ بصفتك. بصفتك. تمام. بصفتك خبير. فلا بد ان يكون انت عندك قدره على توجيه للتشات جي بي تي. ونضغط على علامه انتر ونشوف. فهنا زي ما حضراتكم شايفين يا جماعه اعطاني مشهد مشهد. فهنا بيقول: رحله طلال من مهندس انتاج الى قائد فريق. عنوان الفيديو: من المهندس إلى القائد، رحلة طلال في القيادة. هيكل السيناريو: المشهد الأول، البداية، الترقية والتحدي الجديد. المكان: مكتب حديث في المصنع. الشخصية الرئيسية: طلال، شاب طموح في أوائل الثلاثينات يجلس على مكتبه ويقرأ رسالة ترقيته. الصوت السردي اللي هو بيسموه الفويس اوفر، يعني هيكون المشهد كده وفي احد بيتكلم اللي هو الناريتور: بعد سنوات من العمل كمهندس انتاج متميز في مصنعه، تلقى قرار رسالة الترقية التي طالما حلم بها. أصبح الآن كبير المهندسين، مسؤولا ليس فقط عن العمليات التقنية ولكن عن قيادة فريق العمل أيضا. لكن مع الفرحة تأتي الأسئلة: كيف سيقود فريقه؟ كيف سيتعامل مع التحديات الجديدة؟ فهنا يا أستاذتنا الفاضلة، إحنا عرفنا إزاي نكتب هيكل السيناريو بالاستعانة بالتشات جي بي تي. ثم نروح بعد كده على الإيش؟ على شكل السيناريو هنا، ونقوم حاطين في المشهد الأول إيش؟ صورة طلال وهو جالس على مكتبه، صح ولا لا؟ طيب من وين نحط صورة طلال اللي جالس على مكتبه؟ نعمل هنا حاجة اسمها أبلود. تمام. لو أنت عندك الصور موجودة على جهازك. طيب ما عندكش الصور موجودة على جهازك، ممكن تستعين بحاجة اسمها الإليمنتس. وممكن هنا تقول إيش؟ مهندس إنتاج جالس
على مكتبه. تمام. وتضغط ايش؟ انتر، بحث. فهيجيب لك صور اهي يا جماعه، لصور عباره عن جرافس ممكن تختار منها. طيب مش عاجبك الجرافس، ممكن تختار من الصور الشخصيه اللي هي الفوتوز. ممكن تختار فيديو، ممكن تختار حاجه اسمها موكس اب، ممكن تختار حاجه اسمها شيبس يعني، او اوديو، او فريمز، او تشارتس. يعني في خيارات كتيره. تمام. فاحنا مثلا هنرجع نقول، فهنختار وليكن شخصيه كرتونيه، فهنختار جرافس وليكن هذه الصوره، ونقوم سحبينها كده وحاطينها فين؟ في مكان المربع الايش؟ الاول هنا. مكان المربع الاول، بس ايش؟ نحذف الايش؟ الصوره الاولى ونحط الصوره كده مثلا. ونبدا بقى نكتب التكست اللي احنا ايش استعنا فيه مع التشات جي بي تي تحت الصوره. طيب بعد كده مثلا المشهد الاول قال لك جالس على مكتبه، وبعد كده المشهد الثاني تلقى خطاب الترقيه، وهكذا. نرجع طبعا للتكست اللي استعنا بيه على التشات جي بي تي. المكان مكتب حديث في المصنع كذا كذا. طيب ممكن نضيف صوت؟ ممكن نضيف صوت. يعني ما احنا ذكرنا هنا ان انت ممكن هنا تضيف ايش؟ صوت، ابلود فويس اوديو. وممكن الصوت انت تكون سجلته بنفسك او بشكل فويس اوفر في استوديو، وتضيفه للايش؟ للمشهد. واضح يا اخواني اخواتي كيف ان احنا نبني سيناريو باستخدام كانفا، ولا مش واضح؟ طيب جميل. خليني اعطيكم من الشعر بيت، اعطيكم من الشعر بيت او زياده كمان. هل تعلمون ان احنا ممكن نشتغل كلنا مع بعضنا على نفس القالب هذا؟ يعني انا هصمم الصوره الاولى، ومثلا وليكن الاخت اروى تصمم الصوره الثانيه، وليكن الاخ ثامر يصمم الصوره الثالثه. يعني نوزع العمل بيننا. ازاي؟ من خلال الضغط على كلمه شير، وبعد كده نقول anyone with the link. اي واحد معاه الرابط كان ايش؟ فيو؟ لا. كان كومنت؟ يستطيع ان يعلق؟ لا. كان اديت؟ يستطيع ان يحرر. ونقوم عاملين كوبي لينك، ونقوم مشاركين اللينك مع حضراتكم على على بادلت. هذا هو اللينك. شارك معي تصميم سيناريو تعليمي عن المهندس طلال. تركتكم الرابط الآن. الآن يا إخواني أخواتي فضلا لا أمرا، كل واحد من حضراتكم يضغط على الرابط، وأيضا حشارككم إياه في التشات بوكس، وحشارككم إياه أيضا على الواتساب. هذا هو في التشات بوكس، وأيضا خلينا نشارككم إياه على الواتساب. لا لا، ادخلوا على الرابط ولا تسووا دخول ولا أي حاجة، بس ادخلوا وحاولوا كده تكتبوا اسمكم في أي مكان. يعني اختار أي نص كده زي كلمة معرض أو صراع اللي فوق الصورة، أو علشان أعرف إنك قدرت تستخدم الأداة فقط. يعني في أي مكان اكتب اسمك بس، حتى تعلمني إنك فعلا إيش تمكنت من استخدام الأداة ووصلت. هنا طبعا دخل معانا، حضراتكم دخلتوا هنا، بيبين لي الآن مين دخل وكان إيديت الصلاحيات. يعني ده الأخ سعد عزيز القاسمي، هذا مثلا الأخت خلود، وهكذا. اللي اسمه مش معرف أو مش كاتب اسمه، هو بيعطيه نيك نيم، يعني اسم افتراضي. بينما مسمي واحد منكم شارك، وهكذا. اللي كاتب اسمه على ايميل بيظهره بنفس الاسم اللي هو كاتبه على الايميل.
يلا تفضلوا اللي دخلوا كده يكتبوا اسمائهم في اي مكان. فهنا احنا اتعلمنا ازاي يكون عندنا قوالب فيها مجموعه من الاليمنتس، من العناصر اللي هي عباره عن جرافس وفوتوز وفيديوز واوديوز، ونقدر ان احنا نصمم فيها سيناريو تعليمي متكامل لعناصر الدوره التدريبيه بتاعتنا في مرحله التصميم. حتى لو طلب منا ان احنا نسوي هذا الشيء بشكل احترافي، احنا قادرين على هذا الشيء. ممكن نستفيد من القوالب اللي موجودة ونطوعها لخدمة موضوعنا، وممكن نبدأ قوالب فروم سكراتش من الصفر يعني. ايوه، هنا الأخ سعد هو بدأ يكتب، وحضراتكم كلكم كتبتوا أسماءكم وهم مشكورين. في اللي بدأ يحط أشكال عيون بتفتح وتغمض. يعني اعملوا اللي انتوا عايزينه يا جماعه، اي شيء. انا بس يهمني انكم تخوضوا التجربه وتدخلون وتجربون. هتجدوا ان الاداه مره حلوه، بس يعني لو انت من الكمبيوتر او من اللابتوب هتكون افضل من الجوال طبعا كتير يعني. طيب بعد ما تخلص تصميمك، انت عايز يعني تحتفظ بيه على جهازك بنسخه، او عايز تشاركه مع فريق العمل عشان تاخد اعتماد الستوري بورد، عايز تشاركه لرئيسك. فممكن تعمل الآتي: anyone with the link can view، يعني يستطيع أن يرى. أنت عايزه يشوف ويعلق، يعني ممكن يحط تعليقات، فتقول كان edit وتقوم مجهز عفوا كان comment، بس مش عايزه يحرر، فتقوم مجهز الرابط جديد ان هو يستطيع انه ايش، انه يناظر او يشاهد ويعلق. يعلق كده في ملاحظات على جنب. وتقوم ناسخ الرابط وتشاركه مع رئيسك او العميل او المسؤول. وبهذه الطريقة انت قدرت انك ايش، تشارك التصميم بعد ما خلص، ولكن ما حيستطيع انه هو يغير فيه او يعدل فيه، بس يقدر ايش، يعلق. خلينا كده نفتح الرابط اللي هو بيمكننا من التعليق. وين هنعلق يا جماعة؟ هنا زي ما انتم شايفين كده ظهرت علامة الكومنت. وهنا مثلا اقول لك مثلا فضلا، مثلا في المشهد الأول أضف صورة كرسي مثلا خلاص، وأرسلت الإيش، التعليق. وين راح التعليق يا جماعة؟ هل التعليق ظهر على التصميم؟ لا، ظهر على جنبي هنا. طيب عايز واحد منكم بقى يضغط هنا على كلمة التعليق يا إخواني يا أخواتي، ويضيف تعليق ويرد علي، يقول لي حاضر علم وينفذ مثلا يعني. يلا يرد علي، اضغط على كلمة كومنت، هذا الشكل، وهيظهر لك مربع النص على اليمين هنا، وتستطيع انك ترد على تعليق. فاذا تستطيع انك ترسل الرابط بشكل تعليق فقط، يشاهد ويعلق. ممكن ترسله بشكل مشاهده بس، لا يعني ما يعلق ولا يسوي اي شيء. فاذا انت بتعطي الصلاحيات من خلال كلمه شير هنا: anyone with the link can view، او anyone with the link can comment، او anyone with the link can edit. اي واحد معه الرابط يقدر يحرر. طيب انت خلاص اخذت الموافقه على الستوري بورد، وعايز يعني تنزله على جهازك وترسله في ايميل رسمي لمديرك علشان يوقع عليه، وترسله الى الفريق علشان يبداوا يصمموه. فعايز تنزله، فهنا هتضغط على كلمه داونلود، تحميل. وهو بيقترح عليك، بما ان انت حاطط عناصر متحركه زي العيون اللي بتفتح، فبيقول لك الافضل انك تحمله بشكل ايه، فيديو. ولكن انت مش محتاج الفيديو، فتقول والله انا عايزه بشكل صوره، او عايزه بشكل PDF، او زي ما انت عايز. خلينا مثلا هنحمله بشكل PDF. اوكي، PDF يعني للايميل وكده، فنختار PDF هذا، نختاره ونضغط داونلود. فهنا بيحمل الايش، السكريبت او الستوري بورد في شكل PDF، وتستطيع ان تشاركه مع الفريق اللي هيشتغل على الخطوات التاليه من التصميم. هذا هو يا جماعه الستوري بورد.
خلينا كده نضعه في ملفات الدورة. أيضا نرفعه على منصتنا اللي بتبين شغلنا. ستوري بورد. انتظر بأن يتم تكميل الملف. 81%، 100% بابلش. خلينا كده نفتح الملف مع حضراتكم بعد ما تم تحميله. هذا هو الملف. نفتح بس. هذا هو الملف. ايش رأيكم؟ فهنا تعلمنا ازاي ان احنا نصمم ستوري بورد، ومش بس ستوري بورد، ده احنا تعلمنا نصمم اي حاجه، فيديو، اوديو، اي شيء. نستطيع ان احنا نستخدم كانفا، باوربوينت برزنتيشن، اي شيء يا اخواني. كانفا معاك هيساعدك في تصميم اي شيء، اي شيء انت تتوقعه وما لا تتوقعه. تقدر تصمم كورس كامل على كانفا، كورس كامل على كانفا. تخيلوا. وهنا طبعا بيجيب لك ايش التصميمات اللي انت اشتغلت عليها. طب اقول لكم شيء كده على السريع يعني، ركزوا معايا كده. لو انا الان عايز اشرح الستوري بورد هذا في شكل فيديو، كيف هشرحه؟ ركزوا معايا كده يا اخواني يا اخواتي في الحته اللي جايه دي. طبعا هنا بيعرضه في شكل فيديو. طب لو انت عايز تضيف له موسيقى، تقدر تضيف له موسيقى او صوت، تقدر من خلال ايش؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ايوه، من خلال هنا ابلود، وتختار انت عايز تضيف فيديو ولا تضيف اوديو. طيب والاوديو هذا بصوتك يعني تعليقي، نقدر نضيف اي صوت، اي صوت تعليق عايزين نضيف. تمام. من الاصوات هذه مثلا على سبيل المثال، او مثلا زي هذا الصوت مثلا. هذا هو. خلينا نشوف كده. نعمل بريزنت. اخواتي ان الموضوع جدا بسيط وسهل. طيب بعد ما انت سويت هذا عايز تعرضه، عايز تعرضه بشكل برزنتيشن، فهتعمل ايه؟ كيف هتعرضه في شكل برزنتيشن؟ خلينا نشوف هنا بريزنت. ركزوا معايا كده. اوكي. هنا بريزنت اند ريكورد. ركزوا معايا. يسجل استوديو الان هيفتح لي. طيب انا هقفل الكاميرا الاول من علشان يقدر يفتحها هنا. يبدا الان وهيسجل صوت. ايوه، شايفين؟ استوديو يا جماعه، استوديو. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بنرحب بكم اعزائي المتدربين. الان كما ترون احنا بنعلم حضراتكم كيف انك تصمم ستوري بورد تعليمي يساعدك في تصميم دورتك التدريبيه. شايفين طبعا ان الستوري بورد بيكون يعني في العنوان وفي اسم المشهد، وفي ايضا المكان والتاريخ والوقت. دي بيانات انت بتعبيها. بتضع طبعا الصوره في المشهد الاول، والعناصر التي تريد ان تظهر في الصوره، ومستوى التفاعل المطلوب من المتعلم، وهكذا حتى تتمكن من تصميم برنامجك التدريبي. وهنا المشهد الأول زي ما حضراتكم شايفين، يجلس المهندس طلال يتلقى ترقيته، ثم بعد كده يتفاعل في صراع مع فريق العمل ويواجه تحديات في إدارتهم. وهنا طبعا شايفين قالب الستوري بورد في أيقونات وأشكال تساعدكم على مزيد من العناصر اللي تساعدكم في التصميم. باختصار حبيت ان انا اوضح لحضراتكم
آلية استخدام وتنفيذ وتصميم الستوري بورد. وشكرا لكم. ايه رأيكم يا جماعة في اللي بيعملوا كانفا؟ بالله عليكم مش خطير؟ انت الآن لو طلب منك انك تسجل كورس احترافي الآن قادر على هذا الشيء ولا لا؟ الآن هو بيحمل الفيديو، هوريكم إياه الآن لايف مباشر بكبسة زر. وعلى فكرة كانفا الحساب المجاني فيه بيتيح لك كل هذه المميزات، مع انه بيحد لك القوالب والنماذج والصور اللي بيطلع لك بتكون محدودة شوية، بس متوفر ما تريده. فعلا خطير شديد يا اخ عبد الله. الله يسعدك. طبعا هنا بيقول لي ايش؟ يور ريكوردنج لايك از ريدي، يعني لينك، عفوا بيعطيني اياه في شكل لينك، فهشارككم اياه في شكل لينك. ماشي، خلينا نشارككم اياه في شكل لينك. هذا هو اللينك يا جماعه، تقدروا تشوفوه الان كلكم كلكم. رابط التسجيل للدوره المصغره. ماشي، ادخلوا بقى يا جماعه على هذا الرابط. وممكن كمان ركزوا معايا هنا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اعمل داونلود هنا، احمل الفيديو على جهازي، بس هياخد وقت شوي، بس هيتحمل. مم. هذا هو. اذا انت قدرت الان تسجل فيديو لايف كانك في استديو، ما انتش محتاج لنظام كاميرات ولا صوتيات ولا مونتاج ولا اي شيء. انت عملت كل حاجه من خلال وان تول اسمها كانفا، ودخلنا على تصميم المشهد واستخدمنا الايقونات واستخدمنا كذا، وحطيت صوتك وحطيت صورتك. لو انت عايز ممكن تقفل الكاميرا فما تطلعش صورتك كمان. هذا هو الفيديو يا جماعة بعد ان تم تنزيله على الجهاز. خليني اوريكم اياه. استنى نحتفظ فيه في ملفات الدورة. ونشوف الفيديو مع بعض. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بنرحب بكم أعزائي المتدربين. الآن كما ايه رأي حضراتكم؟ طبعا صوت الميوزك اللي في الخلفية ده أنا ممكن أشيله عادي. ممكن أشيله هنا الآن أهو، شايفينه؟ بكبسة زر وقفت عليه وضغطت على باك سبيس بس. والآن خلينا كده نشوف التسجيل اللي تم إعداده بدون الميوزك عادي، نقدر نشيله. فده بالنسبة لي استخدام يعني أحد الأدوات الجبارة اللي هتساعدكم في التصميم التعليمي، وهي أداة كانفا. واضح يا إخواني أخواتي كيف إن إحنا قدرنا نصمم ما نريده باستخدام كانفا، ولا مش واضح؟ أي سؤال، أي استفسار فيما تم عرضه الآن في موضوع كانفا؟ طيب. ها. هل أنتم قادرون الآن على التصميم التعليمي؟ أكيد يحتاج ممارسة يا أخ ثامر، وهو ده اللي مطلوب منكم اليوم. معاكم لين الساعة 5 تمارسوا وتطبقوا. طيب، بس هو اول ان وان، كل حاجة هتلاقيها فيه يا أخ ثامر. نأتي الآن إلى المرحلة الثالثة من نموذج آدي، وهي الديفلوبمنت، تطوير. طبعا مرحلة التطوير هي تعد من المراحل الأساسية اللي بتساعدك على تحويل التصميم إلى واقع قابل للتنفيذ. في هذه المرحلة يبدأ المتدربون أو المدربون أو المصممون التعليميون في إعداد المواد التدريبية والموارد التي تم التخطيط لها في مرحلة التصميم. والهدف الأساسي هو إنتاج المحتوى التعليمي بما يتناسب مع الأهداف التدريبية ويلائم احتياجات المتدربين.
هذه المرحلة أهم الأنشطة فيها هي إعداد المحتوى، إنشاء الأدوات التفاعلية، إنتاج المواد التفاعلية، اختبار المواد التدريبية، التحقق من التقييم، اختيار الأدوات التقنية، تنسيق وتنظيم المواد. طبعا الأهداف الرئيسية لمرحلة آدي إنتاج محتوى تعليمي ملائم، تطوير المواد التعليمية، المحتوى التعليمي يعكس الأهداف التدريبية، يكون في توافق بين المواد التدريبية مع الوسائل التكنولوجية. أمثلة على تطبيقات آدي أو التطوير، مثلا لإنشاء أنشطة تفاعلية مثل الاختبارات القصيرة، المحاكاة التفاعلية والعروض التقديمية، استخدام الارتكوليت ستوري لاين لإنشاء دورات تدريبية تفاعلية تحتوي على رسومات متحركة وفيديوهات واختبارات تفاعلية. واحنا هنا يعني مش عايزين نكتر عليكم بالادوات يا جماعه، انا ممكن استخدم كل الادوات دي. باختصار انا عايز اركز معاك على اداه اداتين ثلاثه تعطيك كل شيء انت محتاجه. انا ممكن ادخل على الاتش 5 بي، ممكن ادخل على كويزليت، ممكن ادخل على كتير. لا، انا عايز اركز معاك على ثلاث اربع ادوات لا تزيد عن اصابع اليد الواحده، لانه والله العظيم ادوات الذكاء الاصطناعي كتيره ومربكه، وكل يوم يطلع اداه جديده وكل يوم يطلع تطبيق جديد. مش الشطاره انك تعرف كل الادوات، لا، الشطاره انك تعرف ثلاث اربع ادوات لا تزيد عن اصابع اليد الواحده تعمل لك كل اللي انت عايزه، وتكون هذه الاداه يعني فيها تطوير مستمر وتحديث مستمر. انا الصراحه مستخدم كانفا من سنوات، ولما دخل الذكاء الاصطناعي كانفا طور نفسه وحسن نفسه ودخل تطبيقات وادوات الذكاء الاصطناعي. انا مشترك في كانفا، يعني ادفع تقريبا 50 ريال شهريا لكانفا، مش حاجه بالنسبه للي انا بستفيده من كانفا وبيساعدني فيه. فبالتالي مش الشطاره ان انا خلال الدوره هذه اعطيك ارتكيوليتور ستيرلاين، اعطيك فيوند. انا عندي ادوات كتير اعرفها وطبقتها تقدر تعمل فيها تصاميم واشكال احترافيه كبيره وعظيمه، ولكن انا عايز احد الادوات عليك علشان ما تعبكش. ولكن انا بذكر من باب يعني المعرفه بالشيء، ومن باب يعني زي ما بيقولوا كده الامانه العلميه، ان انا بذكر لك الاداه الام الاساسيه المخصصه لهذه التطبيقات. ايضا استخدام الباوربوينت او جوجل سلايدز لاعداد العروض التقديميه اللي تحتوي على عناصر متعدده زي نصوص وصور وفيديوهات. استخدام كويزلت لانشاء اختبارات تفاعليه او العاب تعليميه للمراجعه. طبعا مرحله التطوير يا جماعه هي عباره عن خطوه مهمه جدا عمليه، اللي بتساعدنا على تنفيذ ما تم التخطيط له في مرحله التصميم. لذلك خلال هذه المرحله بنحاول نجمع كل المواد التعليميه ونختبرها ونتاكد ان هي فعلا فعاله في توصيل المحتوى التعليمي للمتدربين. من خلال استخدام التقنيات الحديثه وادوات الذكاء الاصطناعي يمكن للمصممين ان يضمنوا ان المحتوى التفاعلي المنتج يقدم تجربه تعلم مبتكره ومؤثره للمتعلمين. المرحله الرابعه هي مرحله التنفيذ الامبلمنتيشن. في هذه المرحله بتبدا انت بقى تنفذ البرنامج التدريبي الفعلي، حيث يتحول ما تم تحليله وتخطيطه وتصميمه الى تنفيذه. تمام. فبالتالي يتعامل المتدربون او المدربون مع المتدربين هنا بقى في المرحله دي بشكل مباشر، ويبداون فعلا في تقديم المحتوى التعليمي او التدريبي من خلال الانشطه والعروض التقديميه والتقييمات التي تم اعدادها مسبقا، او عرض ما تم رفعه على المنصه على المتدربين بشكل مباشر. في هذه المرحله اهم شيء ان يكون في تقديم للبرنامج التدريبي، استخدام الادوات التقنيه، اداره للمتدربين بفاعليه، ايضا تشجيع على المشاركه والتفاعل، ضمان جوده التفاعل واداره الوقت والتخطيط والتفاعل المستمر مع المتدربين. الاهداف الرئيسيه لمرحله التنفيذ ان انت تقدم محتوى تعليمي نافع وجذاب، ايضا اداره البرنامج التدريبي بالادوات المناسبه اللي تحافظ على اكمال المتعلمين للمحتوى والمساق وتفاعلهم معك، ايضا ضمان تفاعل المتدربين زي ما قلنا ومتابعه تقدم المتدربين حتى انهاء المساق التعليمي او التدريبي. امثله على التطبيقات المستخدمه في هذه المرحله هي طبعا موديل سيد واستاذ يعني المنصات وجوجل كلاس روم
لإدارة الدورات التدريبية ومراقبة تقدم المتدربين وتقديم المحتوى التفاعلي. ايضا مايكروسوفت تيمز وزومز لعقد الورش التفاعليه او الجلسات التدريبيه المباشره عبر الانترنت، كويزليت او كويزز او كاهوت لتقديم الاختبارات التفاعليه او المسابقات التعليميه لزياده المشاركه. مايكروسوفت تيمز او سلاك كادوات لدعم التفاعل والتواصل المستمر بين المتدربين، زي ما احنا بنستخدم كده البادلت. المرحله الرابعه اللي هي مرحله التنفيذ يا جماعه، هي تعتبر المرحله الرابعه اللي تعتبر باكوره ما تم من قبلها من مراحل. يعني هي المرحله اللي بتتوج المراحل السابقه وتاكد فاعليتها ونجاحها، لان هي الاختبار الحقيقي اللي بتحول النظريه الى تطبيق. وهنا يعني بياتي دور تطبيق الادوات التعليميه والمعينات والمحتوى التدريبي بطريقه تفاعليه نشطه لدعم مشاركه المتدربين، ويكون زي ما قلنا كده مثال الفران. لازم المدرب يكون عامل زي الفران. يعني كلنا يا جماعه بنحب الخبز الفرنسي المعروف هذا، ولكن انت ممكن تروح فرن تكون شكل الخبز جميل وريحته جميله، ولكن تشتري منهم الخبز وتيجي تفتحه كده تلاقيه من بره يابس من جوه ني ما استوى. فانا عايزك تحافظ يا من قدمت محتوى واجتهدت في تصميم المحتوى واجتهدت في التخطيط للمحتوى ورفع المحتوى واستخدام المعينات والادوات اثناء العرض والتقديم. لازم انت تكون زي الفران اللي يظبط النار اللي تسوي العجينه والخبز اللي هم المتدربين من الخارج ومن الداخل. فأنا عايزك أنت دورك محوري، مهما كان هناك أدوات ومعينات ووسائل بصرية فدورك أنت محوري. من خلال استخدام التقنيات الحديثة وإدارة التفاعل المستمر يمكن ضمان تجربة تدريبية مثمرة تساعد في تحقيق الأهداف المرجوة بإذن الله. المرحلة الخامسة وهي التقييم الإيفالويشن. في هذه المرحلة يتم جمع البيانات والمعلومات علشان نقدر نحكم بقى هل البرنامج التدريبي تم تقديمه بطريقة حققت الأهداف التعليمية اللي تم وضعها في البداية في مرحلة التصميم ولا لا. وتعتبر هذه المرحلة هي المرحلة الأخيرة، ولكنها تتطلب أن أنت تعيد النظر في كل جوانب البرنامج التدريبي بدءا من التخطيط والتنفيذ إلى النتائج النهائية للبرنامج التدريبي. الأهداف الرئيسية لمرحلة التقييم: تحقيق أهداف التعلم، تحسين البرنامج التدريبي، مواصلة التطوير. أنواع التقييم منها زي ما ذكرنا كده في مرحلة التقييم القبلي والتقييم أثناء التدريب والتقييم النهائي. طرق التقييم: الاختبارات القصيرة زي استخدام الكويزز، استطلاعات الرأي زي استخدام السيرفيز، أيضا المقابلات أو الجلسات زي المقابلة والشخصية والانترفيو والفوكس جروب، ايضا ملاحظات الاداء اللي هي البرفورمانس اوبزرفيشنز. مكونات التقييم الفعال: ان يكون في ربط بين الاهداف ويكون في تحديد للمعايير ويكون في شفافيه حتى يتم تحقيق الاهداف بالشكل الصحيح، ونتاكد فعلا ان تقييمنا فعال لكل ما تم من عمليه تصميم وتنفيذ وتدريب حقق النتائج المنشوده. طبعا التقييم مهم لتحسين الجوده، للتأكد من فعالية التدريب، ولتعزيز التعلم المستمر. أمثلة من التطبيقات المستخدمة في مرحلة التقييم: برنامج الذكاء الاصطناعي زي ما أنا وريتكم بالأمس، أرسلوا لي المتدربين المبادرات، مدير الموارد البشرية أرسل، مدير المالية أرسل، مدير المبيعات أرسل. قمت أنا مدخلها على التشات جي بي تي وقلت له يا تشات جي بي تي، بصفتك خبير في تنفيذ الاستراتيجية وتحويلها إلى مبادرات، أريدك أن تقيم مبادرة السيد فلان الفلاني في الشركة الفلانية. هل المبادرات اللي وضعها في إدارة الموارد البشرية هتحقق استراتيجية هذه الشركة؟ وممكن أرفق له رابط الموقع تبع الشركة كمان واذكر له اسمها واعطي له نبذة عنها. هنا هو هيبدأ يدخل على الموقع ويشوف أهدافها واستراتيجيات الشركة وتوجهاتها والشراكات اللي سووها، ويدخل على ملف المبادرات اللي رفعها لي مسؤول الموارد البشرية ويعمل تحليل لهذه الأدوات ويقول لي والله فعلا المبادرات دي هتحقق الاستراتيجية ولا مش هتحققها،
سهل التطبيق على ارض الواقع ولا مش سهل التطبيق على ارض الواقع، واقول له يا تشات جي بي تي قيم لي كل نقطه من النقاط هذه بنسبه مئويه. فهنا ساعدني الذكاء الاصطناعي زي ما انا وريتكم بالامس في التحليل والتقييم. ايضا من ضمن الادوات والتطبيقات اللي ممكن نستخدمها جوجل فورمز، سيرفيز مانكي لانشاء استبيانات وتقييم رقمي. المرحله الخامسه اللي هي مرحله الايفالويشن يا جماعه، يعني هي مرحله التقييم من ادي موديل اللي بيتم فيها باختصار قياس مدى تحقق الاهداف التعليميه وتحليل فعاليه البرنامج التدريبي. تشمل هذه المرحله زي ما ذكرنا قبل كده التقييم قبل واثناء وبعد التدريب لضمان تحقيق اهداف التعلم وتحسين جوده التدريب، زي الاختبارات والاستطلاعات والملاحظات. نشاط، هنا بنطلب من حضراتكم في نشاط رقم 2 وده واجب تدريبي حول نموذج مرحلة التصميم باستخدام أدوات الذكاء الاصطناعي. المرحلة أو الخطوة الأولى تشكيل الفريق أو تشكيل الفرق. اختيار موضوع الدورة التدريبية بمساعدة التشات جي بي تي. صياغة من 3 أو تشكيل الفرق عفوا، صياغة من 3 إلى 5 أهداف تعليمية باستخدام نموذج باستخدام أدوات الذكاء الاصطناعي زي تشات جي بي تي. ولا تنسى طبعا انك تستخدم صياغه سمارت. حدد الاهداف التعليميه وصيغ من 3 الى 5 اهداف تعليميه باستخدام نموذج سمارت. استخدم ادوات تشات جي بي تي او النوشن اي اي لتحسين الصياغه. تصميم استراتيجيات التدريب. اختار اساليب التدريب مثل العروض التقديميه. استخدم كانفا، باوربوينت، انفيديو، كانفا، مينيميتر، كاهوت. اعداد مخطط الدوره، تحديد المواضيع الرئيسيه، مده كل جلسه، الوسائل التعليميه المستخدمه. استخدم مورال او ميرو لانشاء المخطط. وهنا عرض النتائج والنقاش. تقديم كل فريق ملخص مدته من 2 الى 3 دقائق. مناقشه المزايا والتحديات لكل تصميم. لو انتم حابين يا جماعه تشتغلوا كفرق انا ما عنديش مشكله. لو حابين تشتغلوا بشكل انديفيدوال او بشكل زوجي انا ما عنديش مشكله. اهم حاجه ان انا عايز كل فريق او كل اثنين او كل واحد يسوي لي هذا النشاط بحلول الغد بقدر الامكان. بشارككم هذا المطلوب وانا وريتكم كيف تسوون هذا الشيء، صح ولا لا؟ طيب باقي بس الجزئيه اللي انا ما وريتكم اياها وجينا نفتح التطبيق ما اشتغل. هي الجزئيه حقت الكويزلت. لعلنا نختم بها اليوم. نشاط 2 من اليوم الثاني. يا رب يا كوزلت تكون امورك تمام. نرجع كده ونسمي بسم الله متابعه وخلينا نكتب كده. غير بس بعد اذنكم عشان هنا في معلومات مشفره. سوي شير مع حضراتكم الان. طبعا انا بعد ما ضغطت على نيكست ظهر لي كده بيقول لي جيت بيتر ريزلتس وذ مش عارف كذا اشتراك سنوي، فانا اقول له كونتينيو تو فري كويزلت يعني استمر بالمجاني. ماشي يا جماعه، خلاص استمر بالمجاني خلاص. طيب هنا دخلنا هو يا جماعه على بيقول لي انت معاك 7 ايام مجاني. اقول له شكرا يا سيدي متشكرين كتر خير. طبعا هنا انت ممكن تبحث. نفترض مثلا انت عايز تراجع مع الناس عن موضوع القياده مثلا، بتتكلم مع الناس عن موضوع القياده، فممكن تبحث كده وتكتب القياده وتشوف هل في كويزلت شيء عن القياده. ناس رخصه القياده، القياده المتهوره، رخصه القياده.
فيو اول كده، اقول له وريني كده مثلا، فبيوريني هو يا جماعه مشاركات هنا القياده. طيب كلمه القياده دي والله يعني ممكن اعمل بريفيو ليها كده، اشوف يعني بريفيو مثلا عرض. فكانه هنا بيتكلم عن ايش تعريفات. طيب ما عجبتني، شوفوا الثاني برضه ما عجبني. طيب انا الان ابدا اسوي نشاط بنفسي بالضغط على علامه الزائد، ركزوا معايا بقى. فهضغط على علامه الزائد بلس، بقول انت عايز تعمل ايه، فبقول له انا عايز اعمل فلاش كارد سيت، ركزوا معايا. فبختار الاختيار الاول اللي هو بطاقات، فهقول مثلا كده القياده مثلا. ايش هو تعريف القياده يا جماعه؟ هو توجيه مثلا الاخرين نحو تحقيق هدف ما، صح كده؟ طيب ده القياده. خلي بالكم انا بعمل ايه، مصطلح والتعريف، ماشي. طيب القائد، ما هو تعريف القائد؟ ها، هو عباره عن ايه؟ الشخص له مهام اداريه وقياديه تتوفر في جدارات شخصيه وجماعيه وتنظيميه تمكنه من تحقيق اهداف المنظمه. ده تعريف مين يا جماعه؟ القائد. طيب عايز اضيف بطاقه ثالثه، ها، الاتباع، او يعني بمعنى اخر المرؤوسين، هم فريق العمل الذي يتبع القائد ويلتزم بتعليماته وفق النظام والإطار التنظيمي لتحقيق أهداف المنظمة، صح كده؟ طيب نأتي هنا إلى المعنيين. المعنيين، إيه هو تعريف المعنيين؟ هنقول كده كل شخص يؤثر أو يتأثر بنجاح المنظمة. الجهات الرقابية ما تعرفها؟ جهات حكومية لها سلطة الرقابة والتقييم والسيطرة على استمرار عمل المنظمة أو إيقافها وفق النظام في الدولة، صح ولا لا؟ طيب أنا خلصت كده 5 بطاقات بتلخص أهم المفاهيم والمعلومات اللي عرضت خلال الدورة بتاعتي، وهسمي كده عنوان الدرس حق إيه يا جماعة؟ القيادة الفعالة مثلا، أوكي. وبعد كده خلاص أنا خلصت البطاقات، فهقول create and practice. طبعا أنت ممكن تكون كاتب التعريفات دي على ملف وورد وتاخد كوبي بيست أو تكتبها، وممكن كمان هنا تستعين بالتشات جي بي تي وتقول له إيه بقى، create from notes، يعني هو يعمل لك بطاقات وتكتب له انت ملاحظات، تمام؟ يعني زي كده بتعطيه ملاحظات. طيب خلينا نختار create and ايش and practice.
احنا قلنا القيادة الفعالة هنا، أو القيادة الفعالة. ركزوا معايا بقى يا جماعة اللي هيحصل، الماجيك اللي هيحصل. قول له كرييت اند براكتس، ركزوا بقى معايا. ها بقول له ستارت ليرن، ركزوا معايا كده. فهنا بيقول لي توجيه الاخرين نحو تحقيق هدف. لا قبل كده احنا نيجي بقى على الفلاش كاردز قبل ما نختبر، انت مش عايزين. بيقول لي القياده، اقوم ضاغط على القياده، هي توجيه الاخرين نحو تحقيق هدف ما. اقول له تمام، فهمتها. يعني انا هطلب من المتدربين ايه بقى يا جماعه؟ اشاركهم البطاقات، اقول له يلا يا حبيبي، يلا يا طالب ادرس، يلا يا متعلم، يلا يا متدرب ادرس هذه البطاقات، او انت تفتحها معاهم كده زي ما انا فاتحها. يلا يا شباب نراجع اهم التعريفات اللي عرضت خلال الدوره. ما هو تعريف القياده؟ مين فاكر يا شباب؟ فما يفتكروش او يفتكروا، فتقول لهم خلاص القياده هي توجيه الاخر نحو هدف. مظبوط يا شباب؟ فيقولوا مظبوط. ننطلق الى البطاقه اللي بعدها. من هو القائد؟ مين يفكرنا بتعريف القائد؟ فتقول لهم يا شباب اهو هذا هو تعريف القائد. شخص له مهام إدارية وقيادية تتوفر فيه إجدارات شخصية وجماعية وتنظيمية تمكنه من تحقيق أهداف المنظمة. قالوا بيقرا كمان، ولو انا عايز اعدل هو جدارات كانت غلط وممكن اعدل جدارات. اوكي سيف واكمل. انت ما عدلتها صح. جدارات، جدار، لا اله الا الله، جدارات. مظبوط كده؟ طيب ممتاز. ثم ناتي للبطاقه اللي بعدها. من هم الاتباع او المرؤوسين؟ هم فريق العمل كذا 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 كذا. ممتاز. البطاقه اللي بعدها. المعنيين هم كل شخص يؤثر او يتاثر بنجاح المنظمه. الجهات الرقابيه، في غلط هنا. الجهات الرقابيه عدلنا، هي عباره عن ايش؟ جهات حكوميه لها سلطه الرقابه والتقييم والسيطره على استمرار عمل منظمه وهكذا. خلاص درسنا البطاقات. يقولوا ايوه جاهزين يا شباب للاختبار؟ جاهزين. يلا يا شباب نختبر، يلا يا شباب نختبر، يلا. مين يقرا السؤال الاول؟ توجيه الاخرين نحو تحقيق هدف ما. تعريف مين ده يا جماعه؟ مين يجاوب؟ هل المعنيين ولا القياده ولا الجهات الرقابيه ولا القائد؟ مين يجاوب؟ ها القيادة. القياده رقم اثنين، اجابه صحيحه. يلا شخص له مهام اداريه وقياديه تتوفر فيه جدارات شخصيه وجماعيه وتنظيميه تمكنه من تحقيق اهداف المنظمه. تعريف مين ده يا جماعه؟ قائد. القائد. القائد. ممتاز. شفت يا جماعه التكرار يعلم الشطار ازاي؟ هم فريق العمل الذي يتبع القائد ويلتزم بتعليماته وفق النظام والاطار التنظيمي اهداف المنظمه. مين دول؟ خلينا نجاوب حاجه غلط كده، نقول المعنيين مثلا. نو بروبلم يو ستيل نيدنج ليرنينج، ويقول لي ايش الاتباع او المرؤوسين؟ اقول له ماشي كونتينيو. كل شخص يؤثر او يتاثر بنجاح المنظمه. من هم المعنيين؟ ركزوا معايا بقى يا جماعه. جهات حكوميه لها سلطه رقابيه كذا كذا. الجهات الرقابيه. لان انا اخطات قبل كده، فبيقول لي ايه؟ فجاب لي الاجابه. ده التعلم التكيفي بقى يا جماعه. فبيجيب لي السؤال اللي انا اخطات فيه. هم فريق العمل الذي يتبع القائد ويلتزم بتعليماته وفق النظام. كنا اخترنا المعنيين. لا، الاجابه الصح المره دي هم مين؟ الاتباع. شفتوا كده يا جماعه التعلم التكيفي؟ بعد كده ايه خلصنا؟ بيقول لي كذا ولا كذا، فانا اقول له كونتينيو. هنا بقى توجيه الاخرين نحو هدف ما بطريقه مختلفه بالتايبنج. هنا عايزني اطبع وجايب لي الحروف. توجيه الاخرين نحو هدف ما، ده تعريف ايه يا جماعه؟ تعريف ايه؟ القائد. لا، توجيه الاخرين نحو هدف ما القياده. ده تعريف القياده، صح ولا لا؟ فانا مش هختار الالف دي، هختار الالف هذه. القياده. عايزين القياده تاء مربوطه. حلو. انسر. انا نسيت الدال، فهو عدل لي. تمام. دقيق ما شاء الله. شخص له مهام اداريه وقياديه تتوفر فيه جدارات شخصيه. مين هو؟ القائد. عايزين نظبط بقى. القائد. فين الدال؟
ايوه صح. وهكذا يا جماعه يعطيني ايش. طب انا لو مش عارف الاجابه بقول له شو، يعني يعطيني كده هنت، يعطيني هنت. فبيعطيني الحرف الاول مثلا. فافترض ان انا افتكرت مثلا، فهقول له الايه الاتباع مثلا. ممكن اكتبها كده، ممكن اكتبها من عندي من على الكيبورد. بقول الاتباع او المرؤوسين. ماشي يا سيدي، كتر خيرك. وهكذا يا اخواني يا اخواتي. كمان بس كده لا، ده في كمان ايش، ماتش. ركزوا معايا. ها، شوفوا الماتش. شوفوا كده مثلا المعنيين. من هم المعنيين يا جماعه؟ كل شخص يؤثر او يتاثر في المنظمه. القائد، من هو القائد؟ شخص له مهام تتوفر في قدرات شخصيه. القياده، يعني ايه القياده؟ توجيه الاخرين نحو هدف. الجهات الرقابيه، جهات حكوميه. الاتباع شفتوا يا جماعه؟ شفتوا يا جماعه؟ احنا بس ما عملناش غير حاجه واحده بس، كتبنا التعريفات. هو كريت الجيم بشكل جميل زي ما احنا شايفين، وايه واشكال مختلفه. طيب في ايه كمان؟ في حاجه اسمها ليرن. تعالوا نشوف الليرن هذه، لسه التكمله في ليرن كمان. في ايه كمان؟ في حاجه اسمها تيست، اللي هو بقى متنوع، تيست كامل بقى. شوف كده، يلا ستارت تيست. شخص له مهام اداريه وقضيه تتوفر فيه جدارات شخصيه وجماعيه وتنظيميه تمكنه من تحقيق الاهداف المنظمه. مين هو؟ القائد. توجيه الاخرين نحو الهدف. القياده. كل شخص يؤثر او يتاثر. وهكذا يا جماعه. شايفين حاجه جميله جدا، يعني حاجه ممتازه. يعني كل التكرار او كثره التكرار تعلم الايش الشطار. وهنا سبميت تيست، ويعطيني ايه؟ ركزوا ركزوا. يعطيني ايه هنا يا جماعه؟ تقرير. بيعطيني تقرير، وبيعطيني يعني نقاط الضعف ونقاط القوه، وبيدربني عليها مره تانية. اوف، يا الله، ايه الاداه الجباره دي يا جماعه؟ كل ده واحنا عملنا حاجه واحده بس، كتبنا 5 بطاقات. بالله عليكم في احلى من كده؟ انا سعيد جدا بما تم عرضه وطرحه اليوم. كده احنا خلصنا المحتوى حق اليوم. ناتي الى مسك الختام، وهو التقييم البنائي، الفورماتيف اسسمنت. 15 سؤال على اليوم الاول واليوم الثاني، هنحلهم بشكل جماعي الان مع بعض. فضل لا امرا، استعدوا بجوالاتكم. شارككم اللينك على الشات بوكس، وايضا تقدر تعمل سكان للكود اللي ظاهر امامك الان. هذا هو اللينك على الشات بوكس. ايضا بشارككم اياه في البادلت. كما اعتدنا ان كل مواد الدوره موجوده على الحائط التفاعلي الالكتروني، اللي مشاركات باللون البنفسجي تبعي انا. مشاركات حضراتكم اليوم الاول ابيض، رابط تقييم بنهايه اليوم الثاني، واليوم الثاني مشاركاتنا فيه باللون الأحمر. وهنا حضراتكم مشكورين، بدأتم تدخلون، وكمان ممكن تطلب من المتدربين إن هم يعملوا سكان للكود اللي ظاهر أمامنا على الشاشة. هذا هو الكود، هذا تكبروا كده. في أكثر من طريقة للدخول. طبعا هنا نيفرز ليست ده أنا هحذفه لأنه ما دخلش باسمه، هيعيد يدخل باسمه مرة ثانية. ما تدخليش بنيك نيم، لأن أنت ما دخلت اسمك، فهو دخل اسم افتراضي. نشكر الاخ عبد الله على سرعته في الدخول. سوي سكان للكود اللي ظاهر امامك بجوالك بكاميرا الجوال، او اضغط على اللينك اللي موجود في الشات بوكس او اللي انا ارسلته الان على جروب الواتساب، واكتب اسمك بالعربي او بالانجليزي زي ما تحب، علشان نضغط على ستارت وتبداوا تجاوبوا على الاختبار. يلا يا جماعه، انتوا مستنيين ايه؟ انتوا مش عايزين تجاوبوا ولا ايه؟ خايفين؟ خلاص اكتب نيك نيم. اللي عايز يكتب نيك نيم يا جماعه يكتب نيك نيم، يلا. محرج يعني.
انه شيء نحن نستفيد. تفضل. ما حنحذف احد حتى لو دخلت ابنك اثنين. اوكي انا قابل. ماشي يا برنس، برنس البرانيس. ماشي يا اخ ثامر. اهلا دكتور الحربي. نايف. نعد 3 2 1 واضغط على ستارت وابدا. وتقدر تدخل او اي احد يقدر يدخل حتى بعد ما نبدا. 3 2 1 ستارت.
الله دكتوراه أريج والأخ ثامر خلصوا، والآن يلاحقهم برنس وعبد الله وبقية الزملاء. ما شاء الله جميل ممتاز. الله يعطيكم العافية ويبارك فيكم. أنا بترك الكويز شغال اللي حابب يستكمل، وبنشكر حضراتكم ونستثمر الدقائق الباقية على انتهائنا. إذا كان هناك أي سؤال أو استفسار من قبل حضراتكم الوقت متاح لنا فيما تم عرض وطرحه اليوم. يعطيك العافية يا دكتور ريج، يعطي العافية الجميع، وأنا سعيد جدا وإن كنا ضغطناكم اليوم، بس أتمنى أن يكون ما تم عرضه وطرحه كان مفيد. ونوعدكم إن شاء الله غدا وبعد غد وبعد غد بتطبيق عملي أكثر وتحقيق المستهدف أكثر. ونتمنى إذا كان في أي ملاحظات أو أي نقاط للتحسين والتطوير لا أحد يتردد بمشاركتها معي أول بأول. وحشارككم على الجروب فورم للتقييم أسمع فيه آرائكم وانطباعاتكم بكل شفافية وأريحية عما تم عرضه وتقديمه خلال اليومين هذه، حتى نأخذ التغذية الراجعة والمراجعات والتقييمات من حضراتكم، نأخذ الجد للتحسين والتطوير بإذن الله. أوكي؟ تفضلوا، اللي عنده سؤال عنده استفسار، أنا سعيد بالإجابة على أسئلتكم واستفساراتكم. والله يا أخ تامر أنا معك، ليش لا؟ الممارسة يعني خلال البث المباشر تقصر يعني مع بعض يعني، ولا تقصد أيام الدورة ولا إيش؟ بتقول إذا تعطينا وقت للممارسة أكثر أثناء الدورة، يعني أثناء التقديم يعني ال5 ساعات أثناء البث المباشر. حاضر، أبشر، بكرة نعطيكم وقت أكثر، أبشر ولا يهمك، ما طلبت شيء بإذن الله. حاضر، على عيني. إيه تاني يا إخواني يا أخواتي؟ الله يبارك فيك، الشكر لله أولا وأخيرا ولكم ولتفاعلكم وتحملكم معنا يعني ويعني والاستجابة ما شاء الله عليكم. تفضل يا أخ عبد الله، كأنك ودك تقول شيء. شوف اسمك متصدر الشاشة.